يعني هي بتبعث الامواج وبترجع وهكذا، بيصير عندي استطيع على سطح الدماغ اني اسجل هاي الامواج. الان اذا صار عندي انفعال عالي من نوعه، ما بيصير عندي امواج تصل لقشره الدماغ، وما بحصل عندي تعلم وتفكير منطقي. فمهم كثير هاي المعلومه. الان في الوات والواي رح نتكلم عن مؤخرة الدماغ. فهنا هذا الدماغ هنا في المؤخرة في عندنا المدخل البصري فقط، وهون في عندنا الأذن، ففي عندنا مدخل سمعي. دكتور بقيت دقيقتين. فعندي المدخل السمعي والمدخل البصري، وفي هاي المنطقة بصير عندي تكامل حسي، وهذا اللي بخليني أيضا يأخذ المعلومة إلى منطقة الإدراك وأعالجها. في منطقة مقدمة الدماغ زي ما احنا شايفين في عندنا كثير من الوظائف اللي مسؤولة عنها البريفرونتال كورتكس، هاي بسميها منطقة القيادة أو الإكزيكتيف. خليني مباشرة أقفز إلى تكنولوجيا نيورو فيدباك، لأنها يمكن يكون مصطلح جديد. في هاي التكنولوجيا بناخذ الأمواج بنوديها على الكمبيوتر عن طريق، أيضا بيكون في عندي يعني مضخم لهاي الأمواج، وبيتم معالجتها، وبيصير في عملية تعلم للدماغ. ما بنودي شيء على الدماغ. هاي الطريقة بنستخدم فيها طريقة علمية، بنقيس وبعدين بنعلم الدماغ، ما بنودي إشارات زي ما هو يعني في مسكونسبشن. وبعدين احنا ما بنعالج، احنا بنسوي اوبتمايزنج للبرين فانكشن. اللي بيعالج هو الطبيب، لكن هون احنا بنرفع اداء الدماغ عن طريق هاي التكنولوجيا. وهنا في عندنا قبل وبعد. ومع مين بنستخدمها؟ مع الناس اللي عندهم مشاكل، مع المدراء التنفيذيين اللي له مثلا 10 او 15 سنه بيشغل تحت ضغط، مع الرياضيين راح اوريكم امثله، مع الطلاب وفي عندنا امثله، وفي عندنا ايضا مع المبدعين في الفنيين. طبعا هذا العلم 1950 تاريخه، لكن هو حقيقه في 1916 عن طريق هانس بيرجر. وهنا في بينا كيف تطور هذا العلم. طبعا في ابحاث علميه هنا في الميد باب، في عندي تقريبا 785 بحث في ببلش. المنتخب الايطالي في 2006 5 لاعبين كانوا قد خضعوا للتدريب على هاي التكنولوجيا. في عندي بعض الحالات، في هنا لاعب طبعا في المنتخب الوطني في 2018 شخصناه كان عنده انزوميا، وطبعا كنا مش عارفين بالضبط شو مشكلته. كان المدرب على وشك انه يستغني عن خدماته، لكن بعد ما تم تشخيصه عرفنا بالضبط وحلينا المشكله. هنا ايضا هذا يسمى مخطط الدماغ، وببين عندنا مثلا في منطقه السي 3 او السي 4 كيف. اسفه لكن انتهى الوقت، وشكرا جزيلا عفوا. على عرض النموذجي والتقديم الشيق والهام. أتمنى استقبل أسئلة حول هذا الموضوع اللي قدمه للأستاذ المتميز الأستاذ جميل بابلي. هذا رقم تلفوني للشخص اللي بحب يتواصل معنا على الواتساب. شكرا لكم على هذه الفرصة، والتوفيق للجميع. شكرا جزيلا دكتور، ويعطيك العافية. عفوا، حياك الله. كيف يمكن استخدام هذه التقنيات؟ أوكي. شكرا جزيلا على هذا التقديم الرائع وعلى هذه المعلومات القيمة فيما يخص مجال نيوروساينس. والآن نمر مباشرة إلى الأستاذ الدكتور عبد السلام إسماعيل علوي، أستاذ دكتور في السيميو لسانيات. دكتور حاضر؟ نعم مرحبا. حاضر. نعم. صباح الخير دكتور. دكتور عبد إسماعيل علوي، أستاذ دكتور في السيميو لسانيات في جامعة قطر، أستاذ التعليم العالي بجامعة مولاي إسماعيل بالمغرب، حاصل على شهادة الدكتوراه في السيميو لسانيات التطبيقية. نشرت له مجموعة من الكتب والدراسات والأبحاث في اللسانيات والسيميائيات. شارك في العديد من الندوات والمؤتمرات الوطنية والدولية. تقلد العديد من المهام الإدارية الأكاديمية والعلمية، كما أشرف على العديد من رسائل الماجستير والدكتوراه والمشاريع البحثية.
ورقته تدور حول المكتبات الرقمية والتخطيط الشامل للتعلم، يتناول فيها تجديد سؤال العلاقة الوطيدة بين التكنولوجيا الحديثة والنهوض بالتعليم والبحث العلمي عموما، وتأكيد أهمية المصادر الإلكترونية وعلى رأسها المكتبات الافتراضية في ضمان ترى جودة أنا لمازال بعاني من الصوت، إن أنا مش واصل لي أي صوت. إلى تثبيت الحاجة إلى الرقمنة لضمان تيسير التعليم والتعلم لذوي الاحتياجات الخاصة. دكتور تفضل مشكورة ومشكور، وأود أن أنبهكم بالالتزام بالوقت من فضلكم. شكرا جزيلا. نعم، فقط نبهيني إذا اقترب ب3 دقائق. شكرا. بسم الله الرحمن شكرا. الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لكم دكتورة المحترمة، وشكرا لكل القائمين على هذا المؤتمر القيم، وعلى كل المشاركين فيه وكذلك المتابعين. سعيد أنا لأنني أشارك في هذا المؤتمر العلمي إلى جانب ثلة من الباحثين المتخصصين، لنؤكد حقيقة مفادها أن التخطيط لتطوير التعليم الشامل ليس أمرا صعبا لحد التهويل، كما أنه ليس سهلا لحد التهوين. ودخلت إذن كما تفضلت دكتورة هي دور المكتبات الرقمية في إنجاح التخطيط الشامل للتعلم. هدفنا من هذه المداخلة هو الإسهام في المناقشة العلمية طبعا لقضايا التعليم والتعلم في الوطن العربي، تجديد سؤال العلاقة الوطيدة بين التكنولوجيا الحديثة والنهوض بالتعليم والبحث بصفة عامة، وكما تفضلت إثارة الانتباه، وهذا المهم، إثارة الانتباه إلى أن المكتبات الرقمية يمكن إذا اعتمدناها بطريقة صحيحة أن تساهم في تطوير تعليم شامل. في سبيل هذه الأهداف أسوق مداخلتي في 3 محاور. المحور الأول من الوسيط التفاعلي إلى الوسيط الإلكتروني في التعليم والتعلم، وهو محور نعرض فيه بعض المفاهيم والمنطلقات التأسيسية بشكل سريع طبعا، لأن الوقت لا يسمح لبسط القول في كل هذا. في المحور الثاني نقف على الانتقال من المكتبة، كيف تم الانتقال من المكتبة التقليدية إلى المكتبة الإلكترونية أو الرقمية. والمحور الثالث، وهذا هو صلب المداخلة، دور المكتبات الرقمية في تطوير التعليم الشامل. في هذا المحور نريد تنبيهات لا بد منها لضمان تخطيط ناجح لنموذج التعليم الشامل. إذن لقد شهد العالم ثورة لم يسبق لها مثيل في مجال الاتصالات، وهذا معلوم، لدرجة أنه كاد يختزل عالمنا اليوم في ما حققته التكنولوجيا المعاصرة إلى انفجار معرفي أو ثورة معلوماتية. لقد حصل هذا كما هو معلوم بسبب الطفرة التكنولوجيا التي عرفتها مجالات الاتصال والوسائط بشكل عام، وقد كان لذلك أثره البليغ والمباشر في كل مظاهر الحياة العلمية والعملية وكذلك اليومية. إن الاستجابة الطوعية بشروطها الموضوعية والذاتية لهذا المد التكنولوجي الذي يجتاح العالم اليوم مثلت العامل الحاسم في تقدم المجتمعات والشعوب على كل المستويات، بما فيها مستويات التعليم. إذا المجتمعات تستجيب لهذا التطور حققت ريادة في هذا المجال. المجتمعات التي ما زالت متحفظة أو لديها خطوات متعثرة يعني أنها ما زالت في المؤخرة. وعليه فإن أي تقدم يحصل اليوم في المجالات الأكاديمية عموما مشروط وبالأساس بمدى اعتماد تكنولوجيا الوسائط الإلكترونية. ليس هناك من شك في أن أي عمل تعلمي لا يكاد ينجح اليوم دون مراعاة هذا الشرط التقني بالضرورة. لقد ساعد إدراج التكنولوجيا الحديثة في الأوساط الأكاديمية على تحقيق أفضل النتائج بأقل جهد وأقل وقت وأقل تكلفة، وذلك بتوفير وسائط إلكترونية كثيرة تيسر المهام وتضمن سرعة الأداء والدقة في النتائج. نعم؟ أنا آسفة بس الشرائح مش عم تتحرك. نعم؟ الشرائح تبع الباوربوينت مش بيتحركوا. ما تتحرك؟ لا. عجيب.
اوكي تمام. هكذا. ايوه نعم. تمام تفضل. الذي امامي يظهر فقط الشاشه. الان واضح؟ اي واضح دكتور تفضل. تفضل من فضلك. إذا قلت نحن بصدد موضوعنا، وليس هناك من شك في أي عمل تعليمي لا يكاد ينجح قلت إلا بهذا الاعتبار، والدليل على أن لاحظوا زمن الجائحة المؤسسات التي اعتمدت التكنولوجيا الحديثة استطاعت أن تواكب، والمؤسسات التي كانت متعثرة في هذا لم تستطع المواكبة وأغلقت الأبواب ولم يكن هناك أي تعليم. لقد صار اهتمامه في مجال التعليم والتعلم منصبا بهذا الاعتبار على ما توفر التكنولوجيا من وسائط إلكترونية، وعلى ما تطلع به هذه الوسائط من أدوار خدمة للعلم والرواد التعليمي والتعلمي. فأعدت المنصات والبرامج والمكتبات الإلكترونية والرقمية لتيسير هذه العملية. من الوسيط التفاعلي إلى الوسيط الإلكتروني في التعليم. تطلق الوسائط التفاعلية عادة ويراد بها كل ما يتوسل به من أدوات وأنساق لإنجاح عمليات التفاعل أو التواصل الاجتماعي بشكل عام، من خطابات ونصوص ومرئيات كالرسوم والبيانات والصور وغيرها. وبالإجمال كل ما من شأنه أن يشتغل وسيطا بين فاعل ومنفعل، هذا بصفة عامة. هذا وتطلق الوسائط المتعددة على التضافر الممكن بين هذه الوسائط، أي ليس وسيطا واحدا بل مجموعة وسائط. وهذا تمت إتاحته بالبرمجة الحاسوبية، هي التي مكنتنا من أن ندمج أكثر من وسيط في عمل تفاعلي واحد. إن ارتباط الوسائط المتعددة بالبرمجة الحاسوبية أفضى إلى ما عرف في تاريخ الوسائط بتكنولوجيا الوسيط، وعلى غرار تكنولوجيا المعلومات، وسيفضي بالتالي إلى ما سيعرف بالوسائط الإلكترونية. هذه التي فتحت الباب أمام آفاق جديدة للتواصل والتفاعل الإنساني بشكل عام. أما التعليم الإلكتروني فهو ما ارتبط بالوسيط الإلكتروني بحيث لا يتعين على الفاعلين سواء كانوا فاعلين أو منفعلين أو متعلمين أو معلمين أن ينحشروا بالضرورة في مكان ما، ولا أن يلتزموا بتوقيت ما أو زمن ما، لا مجتمعين ولا فرادى. كل ما هنالك أجهزة إلكترونية وبرامج داعمة وقواعد للبيانات والمعلومات والشبكات الاتصال محلية أو كونية. إن الوسائط الإلكترونية أتاحت الإمكانية للتعليم والتعلم بأساليب حديثة وفرت على الفاعلين مزيدا من الوقت ومزيدا من الجهد والتكاليف. فبالوسيط الإلكتروني صار أداء الفاعلين يتم في أسرع وقت ممكن وبأقل جهد وأقل تكلفة، وصارت إمكانيات التعلم متاحة وميسرة أكثر مما كانت عليه. من حسنات اعتماد التكنولوجيا في البحث العلمي إن اعتماد التكنولوجيا يسر عمل المعلمين والمستفيدين وعزز كفاءاتهم بتوفير المعلومات والمضامين وتنويع المصادر والمراجع، كما يسر عمل القيمين وكل المتدخلين في هذه العملية، إذ يمكن من المتابعة الدقيقة والمفصلة لكل الأدوار. ليس هذا فقط، بل إن من حسنات اعتماد التكنولوجيا في التعليم خلق فضاءات للعمل التعاوني والتفاعل الإيجابي بين المعلم والطالب أو المستفيد، وبين المستفيدين مع بعضهم، كما ساعدت على تجاوز بعض المعيقات والإكراهات التي قد تلازم حضور الذوات المتفاعلة في الزمن والمكان، ومنها معيقات ذوي الاحتياجات الخاصة، وذلك بالتحرر مثلا من الضغوطات الاجتماعية التي قد تفرضها المواجهة الفعلية لدى بعض هذه الفئات الاجتماعية، وكذلك التحرر من التزامات الحضور وجها لوجه في زمن ما في مكان ما. إذن بفضل التكنولوجيا لم يعد التعليم مقرونا بقرب ولا مرهونا بحضور، لقد أتيحت الإمكانيات للتعلم عن بعد. يكفي أن تكون على الخط أو على الشبكة، وكن حيثما تريد وفي أي وقت تريد، ولك أن تطلب من المعلومات ما تريد من أين تريد. هذا هو شعار التفاعل الإلكتروني أو التفاعل عن بعد. إن هذه المرونة أو الحرية في الاختيار
اختيار المادة والوسيط والمزود والزمن والمكان مثلت باعثا أو عاملا أساسيا لخلق فرص للتفاعل الإيجابي. إن هذه المرونة تشعر المستفيد بانتمائه ودوره الفعال، وتخلق لديه الحافزية للتعلم والاستعداد له والمشاركة الطوعية فيه، وتسهل بذلك على المعلم أصعب مهامه وربما توفر عليه بعضها. هذا إذا تعلق الأمر خاصة بذوي الاحتياجات الخاصة، في أوساط ذوي الاحتياجات الخاصة. إذن من المكتبات التقليدية إلى المكتبات الإلكترونية. إذن على غرار العوالم الافتراضية الإلكترونية والرقمية، يمكن الحديث عن مكتبات افتراضية أيضا أو رقمية. ففي مقابل ما يؤثث المكتبات التقليدية من مصنفات ورقية أو مطبعية، هناك ما يؤثث المكتبات الافتراضية من مصنفات رقمية، وهذه لا تخضع لقيود الوجود المادي، إذ لا يتطلب وجودها حيزا في الواقع أو في العالم الواقعي، ولا تتطلب الاستفادة منها أي حضور عيني. إن المكتبات الرقمية الافتراضية نظير مماثل للمكتبات الورقية الواقعية، يمكن الدخول إليها وعد كتبها تماما كما المكتبات الواقعية. الاختلاف الجوهري هو أن ما كان على ورق صار على شاشات رقمية. أما المكتبات الإلكترونية فأنت لا تجد فيها كتبا، كل ما هنالك صفحات على شاشة وخانات للإدخال ومحركات للبحث. تلكم هي المنصة وقوامها قواعد بيانات ومعطيات. إن المكتبة الإلكترونية مكتبة تفاعلية تدخل المستفيد في علاقة السؤال والجواب، فالمستفيد ليس مضطرا إلى معرفة منهج الترتيب ولا إلى قواعد التصنيف المكتبي، يكفي فقط أن يدخل الكلمات المفاتيح لموضوع أو موضوع البحث في خانة البحث، ويترك الباقي لمحركات البحث تستدعي له كل ما يتعلق بتلك المفاتيح مما تم تخزينه في قواعد البيانات الإلكترونية. ولعل هذا إذا سهل العمل على ناس عاديين فإنه أيضا سيسهل العمل على ذوي الاحتياجات الخاصة بشكل كبير. إن الإيجابي في المكتبات الإلكترونية يتجلى في كونها تعتمد محركات بحث تيسر للمستفيد مهمته وتوفر عليه جهده ووقته، وتمكنه فضلا عن ذلك من الوصول إلى أكبر قدر من المعلومات باعتماد الترابطات التشعبية والإحالة على قواعد بيانات أخرى ممكنة. إن المكتبة الإلكترونية ليست نسخة رقمية لمكتبة ورقية تضيق لضيقها وتتسع لاتساعها، إنما هي منصة تؤسس على قواعد بيانات قد تتسع لأكثر مما تحتويه أي مكتبة ورقية. ولما كانت المكتبات من أساسيات ما يقوم عليه التعليم والتعلم، فقد بات لزاما على كل الفاعلين العمل على تطويرها وتطوير النظر إليها. ولعل تاريخ البحث والتجريب يشهد ما بذل من جهود بهذا الصدد، منذ أول نماذج المكتبات التقليدية مرورا بتطويراتها المتواترة وصولا إلى ما بات يعرف اليوم بالمكتبات الإلكترونية. إن من أسباب تأهيل العملية التعليمية التعلمية تأهيل مصادرها وروافدها، وإن من أسباب تأهيل هذه المصادر حوسبتها. إن تأهيل هذه العملية للكفاية المطلوبة اليوم معناه أن نجعل المكتبة حمالة فكر مستوعبة لكل تطورات التفكير، متداولة علميا وعمليا، طيعة وميسرة في كل عمليات التسخير والاستثمار. وأكيد أنه لا أحد يشك في جدوى حوسبة المضامين في تحقيق تلكم الكفاية. لقد حظيت البيانات والمضامين التعليمية باهتمام كبير لدى رواد المعالجة الآلية للمعرفة البشرية، ولعل هذا يبدو واضحا في العناية التي أولتها الدول المتقدمة لما تعتمده من منصات وقواعد البيانات بهذا الاعتبار. وعلى الرغم مما حظيت به هذه المسألة من أهمية عند هؤلاء، فإن جهود العربية في هذا السياق ظلت خجولة ومحدودة إلى حد ما. هذا ولما صار التعليم والبحث العلمي عموما يراهن اليوم على ما توفر التكنولوجيا الحديثة من خدمات إلكترونية، فقد بات هذا يمثل باعثا أو مدخلا أساسيا لتثمين كل ما يبذل أو سيبذل من جهود لتأهيل مراجع علمية بهذا الاعتبار. لقد قامت الحاجة الآن وقبل أي وقت مضى إلى تسخير التكنولوجيا المكتبات واستثمارها من أجل مصنفات علمية مؤهلة ومؤهلة لمواكبة متطلبات التعليم والبحث بشكل عام. دكتور بقيت دقيقتين. نعم. من فضل. أسفة بقيت دقيقتين. إذن هي
في الخلاصة. نعم. إذن دور المكتبات الرقمية في التخطيط الشامل للتعلم. نحن في حاجة الآن إلى تخطيط شامل، وفي هذا السياق ورد هذا المؤتمر، ونشكر اللجنة القائمة عليه والتي نظرت في الحاجة إليه. إذن المكتبات الرقمية ضامن لتكافؤ الفرص. نحن الآن أمام شريحتين اجتماعيتين، شريحة عالية وشريحة ذات احتياجات خاصة. كي نضمن تكافؤ الفرص لا بد من هذه المكتبات الرقمية، لأنها تيسر الولوج إلى المراجع العلمية والمدرسية. لقد صارت مطلبا أساسيا لكل تطوير في هذا المجال. فمثلا مطلب الكتاب الإلكتروني نريده لسد الحاجة الحركية. ذوي الاحتياجات لا يستطيع الدخول والخروج والسفر إلى آخره، ولكن إذا كان لا يستطيع، يمكن الكتاب الإلكتروني أن يوفر عليه هذا الجهد. أيضا الكتاب المسموع اليوم لسد الحاجة البصرية، كثيرون ذوي هذه الحاجة، وصرنا نجد أن هناك كتبا الآن مسموعة، فما نحن في حاجة إلى جعل هذه النسخ أيضا في متناول الجميع وتعميمها على جميع الكتب. شكرا دكتور. مطبعة ثلاثية الأبعاد لسد الحاجة السمعية البصرية. هذا ما أردت قوله في هذه المداخلة. شكرا لاستماعكم وصبركم، مع كامل احترامي للجميع. شكرا جزيلا دكتور، وسعيدة جدا بتلقي أسئلة الزملاء والزميلات الذين يتابعوننا في هذا اليوم. هل من أسئلة؟ أنا عندي سؤال دكتور. بما أنني أشتغل مع ذوي الاحتياجات الخاصة، أريد يعني أتمنى إجابة لسؤال: كيف يمكن لذوي الاحتياجات الخاصة وتحديدا ذوي طيف التوحد أن يتعلموا عبر التكنولوجيا الحديثة، علما أننا وجدنا احنا صعوبات كبيرة وكثيرة في هذا المجال؟ ما هو الحل؟ ماذا تقترح علينا في مواجهة هذه المشكلة لذوي الاحتياجات الخاصة؟ نعم. معذرة دكتورة، سؤالك وجيه وقيم. نحن نتحدث عن احتياجات وليس حاجة. فتخصصي يسمح لي فقط بالحديث عن بعض الحاجات، ليس كلها. مسألة التوحد هذه تخرج عن مجال اهتمامي، وطبعا هي طرحت لنا مشكلا. ممكن يبقى ليش؟ لو سمحتي، الذي أستطيع التحدث فيه هو مجال السمعي البصري. وأنا أتحدث، مداخلتي كانت ركزت على هذا الجانب، بمعنى أنه ذوي الاحتياجات الخاصة على مستوى السمعي البصري الحركي تستطيع أن نجد في تخصصنا إجابة لهم. أما مسألة التوحد فلا أعتقد أنك ستجدين يعني إجابة شافية، فلهذا معذرة على سؤالك. شكرا، وأسفة على هذا السؤال الوجيه. شكرا جزيلا. ما فيش أسئلة من الحضور؟ أيوة دكتورة. هناك سؤال دكتورة. ألو معالي دكتورة. نعم دكتورة. ممكن دكتور سهيل معكم. دكتور سهيل. نعم. صباح الخير. صباح الخير. هلا دكتورة، كيف الحال؟ لدي سؤالين حقيقة دكتور، ويعني أبدأ من حيث ما انتهى الأستاذ الدكتور عبد السلام علوي، وأنا وضعته على الشات وربما لم تقرأ الدكتورة يمين السؤال. يعني الآن أنت يعني متخصص في المكتبات، هل من الممكن يعني أن توضح لنا تجربة المكتبة الرقمية في جامعة قطر في تسهيل ورقمنة الكتب والمقررات والمراجع الدراسية للطلبة ذوي الإعاقة، وخاصة يعني نحن مثلا في جامعة السلطان قابوس المحاضرة والكتاب هو معتمد، فيواجه الطلبة ذوي الإعاقة البصرية على سبيل المثال مشكلة في قراءتها، ويحتاجون إلى من يكتب لهم حتى يستطيعون قراءة من خلال الكمبيوتر الناطق أو من خلال البرايل. فهل هنالك تجربة بسيطة برقمنة الكتب، وخاصة فيما يتعلق بحقوق الطبع والنشر؟ يعني دور النشر العربي ما بتعطي كتب سوفت كوبي. شكرا.
نعم شكرا. أجيب دكتورة أم أنتظر؟ في يمكن أن أضيف أسأل سؤال سؤال آخر دكتور. على مستوى كيف يمكن تسخير أنواع الكتب المسموعة في قطر؟ نعم يمكن غالبا هو دكتورة سؤال ياسمين، إذا في مجال نخلي الأسئلة للآخر احتراما لوقت دكتور صابر. أوكي إذا في مجال. أوكي، شكرا لك. يعني في بقيت دقيقة، إذا ممكن يعطينا الإجابة أو نتركها إلى الآخر. نعم كما تشائين دكتورة. نعم أنا أفضل أن تعطينا الإجابة الآن، يعني طيب شكرا. إذا هما السؤالان في نفس السياق ذاته. والله صراحة لنتحدث بكل موضوعية. الجانب التقني، المكتبة الإلكترونية جامعة قطر أعتقد في العالم العربي من الجامعات الرائدة، من المكتبات الرائدة في هذا المجال. ولكن أنا كنت أتحدث عما ينقص، عما بقي، عن التوصيات التي يمكن أن نضيفها. ليس كافيا أن ننقل كتابا ورقيا إلى في صيغة رقمية بنسخه بتصويره، هذا لا يسد حاجة أبدا، فقط يمكن أن يوفر علينا جهد الانتقال. نحن نتحدث عن كتب يمكن أن نسمعها دون أن نبصرها. أنا توصيتي هي أنه إذا نشرنا كتاب نشجع نشر الكتب المسموعة، وحتى أيضا الطباعة ذات البعد الثلاثي، كي نغني المكتبة بهذا وكي نسد هذه الحاجة. هذا السياق الذي كنت أتحدث عنه. شكرا دكتور. والآن نمر إلى المتحدث الثالث. هل هو موجود؟ دكتور صابر عبد الغني عبد النبي. مع حضرتك دكتورة؟ موجود يا دكتورة مع حضرتك. شكرا دكتور. الدكتور صابر عبد الغني عبد النبي دكتور الفلسفة في التربية البدنية والرياضية، مدير مركز التميز للأفراد ذوي الإعاقة بجامعة حلوان، ومدرس منتدب بكلية التربية الرياضية جامعة الأزهر. سيتحدث عن قيم العمل لدى الأخصائيين العاملين مع الأفراد ذوي الإعاقة. الدكتور عبد الغني من جامعة مصر، كذلك تساؤلاته حول موضوع مهم، وهو هل يوجد فرق لدى الأخصائيين والأخصائيات العاملات مع الأفراد ذوي الإعاقة، وهل تؤثر الخبرة على قيم العمل لدى العاملين والعاملات أو الأخصائيين العاملين مع الأفراد ذوي الإعاقة، وهل يؤثر السن على قيم العمل لدى الأخصائيين العاملين مع الأفراد ذوي الإعاقة. تفضل دكتور مشكورا، ورجاء كذلك الالتزام بالوقت. شكرا جزيلا. شكرا لحضرتك معالي الدكتورة على هذه التقديمة الجيدة، وإن شاء الله ألتزم بالتوقيت المحدد. فكرة البحث اللي موجودة اللي هي معرفة قيم العمل اللي هي بتؤثر بشكل كبير. وأنا كان في اختلاف مع بعض السادة المذيعين أو اللي بيتكلموا المتحدثين إن كلمة احتياجات خاصة أو معاقين، هو المصطلح الأفضل هو المعاقين. المعاقين أما بيتعاملوا بيتأثروا من كافة الأنشطة. جامعة حلوان جامعة رائدة فيها حوالي 21 كلية من مختلف التخصصات. اتضح لينا ان في حوالي 465 طالب من مختلف الاعاقات، سواء حركيا او ذهنيا او بصريا او سمعيا. وبالتالي انا برضو شغال في في نادي الشمس مدير نشاط رياضي ومدير مركز نشاط رياضي في مركز شباب الجزيرة، وفي مجموعة من الأنشطة بتتقدم للمعاقين. الأنشطة بتؤثر بشكل كبير جدا عليها، ما بالك ما بين المدربين والاخصائيين اللي شغالين مع هذه الفئه. فكان فكره البحث ان احنا نعرف وهل المؤهل العلمي اللي بيتعامل معاهم بيختلف ولا لا. فتم تحديد عدد 50 فرد لمعرفه العمل عليهم مع حضرتك. في شرائح؟ نعم 50 فرد. ما في شرائح. اختيار 50 فرد عينه من العاملين او الاخصائيين والاخصائيات اللي شغالين مع الافراد ذوي الاعاقه،
وتم تحديد 3 تساؤلات ليهم. تم استخدام مقياس للدكتور علام واحمد زياد اللي هو مقياس رضا العمل، والمقياس ده بيحتوي على 7 محاور رئيسيه، كل محور بيحمل 9 عبارات. وكانت القيم اللي موجوده هي الفخر بالعمل او الاندماج في العمل وافضليه العمل والقيم الاقتصاديه والقيم الاجتماعيه والسعي للترقي والدفاعيه للانجاز. لما تم تطبيق البحث على كانت كانت الإجابة إن وتم اختيار ال50 اللي تم اختيارهم من الأفراد كان 6 مؤهل متوسط، 28 واحد بكالوريوس، 8 دبلومة، 4 حاصلين على الماجستير، 4 حاصلين على الدكتوراه. في نهاية التحليل والبحث لقينا إن بالنسبه لفروق الاخصائيين العاملين مع ذوي الاعاقه بجامعه حلوان ومركز التنميه الشبابيه ونادي الجزيره في القيم العمل واحده ومفيش فروق ما بينهم سواء كان اخصائي او اخصائيه. الفرد الثاني اللي هو كلما زادت رضا الاخصائيين كلما لما بيشتغلوا الخبره بتاعتهم افضل، لما بيشتغلوا مع العاملين كان كان الاتجاه نحو الدفاعيه للانجاز بيبقى اكبر. الفكرة الثالثة اللي كلما زاد عمر الفرد للأخصائيين كلما كان نحو قيمة العمل ليهم الفخر بالعمل. وده بيتضح ان كل ما الفرد ما بيكون كبير شويه وبيشتغل مع الفئه دي بيبقى عنده فخر بالتعامل مع الاطفال دي مع العينه من المعاقين دول. شكرا معالي الدكتوره، وده اكبر يعني تلخيص ملخص للبحث. شكرا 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 على هذا التلخيص. تحت حضرتك في اي اسئله موجوده. أنا أحاول أقرأ إذا فيه أسئلة في الشات. غير موجودة أسئلة. إذا فيه من عند الحضور أسئلة شفهية بدون شات. ما فيش أسئلة. دكتورة يمينة، الحضور لا يستطيعون فتح المايك بس على الشات. في بعض الأسئلة الدكتور جميل بابلي. شات. نعم، في بعض الأسئلة للدكتور جميل. أوكي. كيف يمكن ضبط العواطف الزائدة لدى الأفراد؟ كيف يمكن ضبط العواطف الزائدة لدى الأفراد؟ العواطف الزائدة عند الأفراد. وهل عن طريق الأغذية أم الأدوية؟ أنا أظن لا أعلم إذا الدكتور جميل موجود. دكتور جميل؟ أظن أن الدكتور جميل غادر. أظن أنه غادر الجلسة. دكتور جميل أظن أنه نعم. لا، الدكتور جميل غير موجود أظن. هل تمام. إذا حدا عنده أي أسئلة إضافية أرجو كتابتها في الشات. لم أجد أسئلة في الشات فيما يخص دكتور جميل. موجود؟ نعم. دكتور جميل؟ لا، هو غير موجود لأني كنت قرأت أنه دكتور. نعم، فيه أسئلة في الشات إلى دكتور صابر. الدكتور صابر هل تقصد سن العاملين مع ذوي الإعاقة؟ ما هي أدوات الدراسة؟ سؤال الآن، ما هي أدوات الدراسة؟ هل تقصد مين العاملين مع ذوي الإعاقة؟ المقصود عفوا في أوقات الدراسة اللي هم الخاصين اللي هم بتوع رعاية الشباب اللي هم بيقدموا الأنشطة الرياضية والاجتماعية والثقافية لهؤلاء الأفراد واللي بيكونوا مصاحبين ليهم في الجانب العملي.
والاخصائيين دولت بيبدا سنهم من 24 سنه، اللي هو بيبقى خريج بكالوريوس او خريج مؤهل متوسط. في بعض الانشطه اللي بتقدم ليهم، والاخصائيين اللي بيشتغلوا مع هذه الفئه من العمريه. احنا كلنا يعني انا البحث باني على الجانب العملي، جانب الانشطه، وده بيتجه للمذهب البراجماتي، ان احنا الاولاد اللي بيتعلموا الانشطه الرياضيه والاجتماعيه والثقافيه ازاي بنأثر فيهم، وهل انا بفخور بيهم ولا لا. وده بيبقى فيه ويفضل التبادل بيننا كمجلس كوطن عربي، ان يكون في تبادل الانشطه لهذه الفئه، لان دي اكتر انشطه بتأثر بيهم بشكل كبير جدا وبتعدل من سلوكهم. شكرا. دكتور جميل يطلب فتح المايك. نعم الآن موجود. فيه تفضل. نعم موجود. فيه سؤال: كيف يمكن ضبط العواطف الزائدة عند الأفراد؟ جميل. بالنسبة للعواطف الزائدة، زي ما حكينا احنا بنستخدم هاي التكنولوجيا في قياس أمواج الدماغ، وهي الأمواج في منطقة الأميجديلا، يعني على الصدغين في الجنب اليمين واليسار، على منطقة اسمها تي 3 وتي 4. إذا كانت عندي هناك قراءات أعلى من المعدل الطبيعي، يتم يعني تنظيم جلسات للطفل حتى نستطيع أن ننظم هاي المنطقة. أذكر في مرة من الحالات اللي اشتغلناها كان هناك طالب ثانوية عامة كان كثير عنيف جدا مع زملائه ومع معلمينه، فبعد ما التزم في برنامج تدريبي تواصلت مع والده بعد تقريبا شهرين أو ثلاثة، بقول له شو أخبار الولد، فحكى لي والله السنة الماضية كانوا يتصلوا علي المدرسة كل شهر 3 أو 4 مرات لأنه كان يحط نفسه في مشاكل. بحكي له الحين شو صار، بحكي لي والله خلص الفصل الأول ولا مرة اتصلوا. يعني هذا الطالب بالتحديد الآن بيكمل الجامعة في المدينة التعليمية. فنعم، للإجابة على هذا السؤال، نعم هناك حلول. للأسف لم أستطع أني أعرض نماذج من الحالات اللي ممكن نحلها، ذلك لضيق الوقت. شكرا دكتور جميل. هناك سؤال آخر أيضا: كيف يمكن استخدام هذه التقنيات في تشخيص الديسلكسيا وصعوبات التعلم بشكل عام؟ هو يعني نفس الإجابة. في الديسلكسيا بتكون المشكلة في منطقة التي 5، يعني خلف الأذن اليسرى، لأنها هاي المنطقة موجودة بتعالج اللغة المكتوبة واللغة المحكية على مستوى الاستيعاب، فبكون هناك بطء في الأمواج هذه، فبنسميها منطقة ABC 1 2 3. يعني في هاي المنطقة الدماغ بيعالج الكودز، الرموز. فإذا كان عندي بطء، الطفل اللي عنده ديسلكسيا ما بيستطيع انه بسرعه مثلا يفك رمز الحرف. الان لما ننظم له هاي الامواج وتصير سريعه عن طريق الجلسات، يعني لازم يجي في جلسات النيورو فيدباك، بيخضع لتشخيص، وايضا هذا التشخيص فيه تحليل، وبعد التحليل بتصمم له بروتوكول بيجي باخذ تقريبا من 20 ل 30 مرات، بترتفع ل 40 او 50 اذا كانت الحاله سيفير او كثير متاخر. جميل. في سؤال آخر: هل يمكن زيارة المدارس الثانوية وعقد ورشات للطلاب؟ والله ممكن. انا تركت رقم تلفوني، واللي بيحب يتواصل احنا حاضرين في نشر الوعي بمثل هاي الحلول في النيورو ساينس التطبيقيه او علوم الدماغ التطبيقيه. فرقم تلفوني تركته وهو 5508 3537. That's 5508 3537 للي حابب التواصل عن طريق الواتساب. دكتور في سؤال آخر: تفضل. تجارب دكتورة يمينة عفوا على المقاطعة، ولكن لأنه يجب أن نحضر مع الجلسة القادمة، فعفوا انتهى الوقت. شكرا للجميع. تواصلوا معي على الواتساب، تواصلوا إذا في أسئلة على الواتساب، هاي الرقم عندكم. شكرا لكم. إن شاء الله يعطيكم العافية جميعا. 5 دقائق استراحة، سنبدأ الجلسة القادمة في تمام الساعة 12 بإذن الله. شكرا للجميع. أنا موجود، إذا في واحد بده يتكلم في الاستراحة موجود أنا. أوكي. دكتورة أمينة، في عندك أسئلة حكيتي؟ إذا اللي بده يضلوا في الاستراحة موجود أنا. أتواصل مع حضرتك عن طريق الواتساب. عندي كثير أسئلة لأني أشتغل كثير مع الحالات المصابة بالحبسة. في الأفيزيا، بس يعني
جميل جدا. سأتواصل معك عن طريق الواتساب. يلا ما عندك مشكلة. طبعا المفتاح البلد 974 00974. سلام. شكرا دكتور جميل. شكرا دكتور جامعة. سلام. أهلا. وعليكم السلام. انا ماشي بقى صح حبيبي اسحاق ماشي سامع عليكم. Hello, everybody. I'm just doing a sound check. Can you hear me okay? Yes, Mike, we can hear you very well. We have 2 minutes to start the session. Can you hear me? Okay, just just let share me your know when we can presentation. start. Yes, please. Mr. Hab, can you hear me? Riyad, I think you need to turn your microphone up a little bit. I can barely hear you. مين فاتح؟ Please, can you... Mr. Hab, can you hear me? Sorry, Riyad? Can you hear me? Yes, yes. Okay. Okay, 1 minute, we'll start, okay? Okay, Rem, I'm going to start by, since I'm starting, I'm going to share my screen, okay? Yes, Mr. Mike. Okay, can you see my presentation? Do you see everything? Yeah, I can see it. Okay, so hello everybody. It's my pleasure to welcome you all to the work of the first Arab Universal Design for Learning Conference. But please, Mr. Mike, just before starting the session, please, can you just, I would just remind you to enable the closed captioning in your banner. Yes, Please, Mr. Mike. Yes, Mike. Can you see the I'm going to do a caption test. Can you see the Yeah, caption? okay. Yeah, and I would like, good. And I would like also to request from speakers to stick to the time identified in every session. And regarding attendees, please, you can drop your questions in chat box so I can refer all the questions to the speakers. And I want just to inform you that this session will be recorded. So now we will start first with Mr. Riyad, Mike. I'm sorry. Riyad, I'm sorry, just 1 minute. Mr. Musa, can you turn off your camera to leave space for the sign language people? Thank you very much. How about me, Mr. Hab? Can I turn it off also? No, you just turn it off when Mike starts speaking. Okay, so we will be first with Mr. Mike speaking about digital accessibility in Qatar. Mr. Mike Park, a consultant and trainer of digital accessibility services at Mada Center. His expertise and work are in IT accessibility, includes consultancy, training, and oversees the National IT Accessibility Accreditation Program. Mike has more than 35 years experience in information technologies as an IT trainer. Yes, Mr. Mike, you can start. That's great. Thank you. Thank you, Mr. Mike. Yes, I want to thank Qatar University for hosting this wonderful event, Universal Design for Learning Conference, and I want to thank Dr. Khalid for inviting us today.
to present. And I promise you, we have a very good presentation for you, because we're going to talk a lot about our work here in the last 10 years in Qatar, in terms of the work that's done around digital accessibility. So without any further delay, I will start. My name is Mike. I've been working with MADA for 10 years now, and I started here in 2011. And I started with MADA, in its accessibility initiatives for ICT mostly. I just post my email address here, so if if you have any questions, or if you have any if you have any comments about our presentation today, please feel free to drop me an email, and we're always listening, and we're here for you. So without any further delay, I'll get to the next slide. So MADA's vision is, is enhancing ICT accessibility for everyone in Qatar and beyond. And, when I say beyond, we're really looking to reach out, in this region, and that's where our new initiative and strategy is reaching out to. So we're very, very excited about that. Our mission is to empower people with disabilities and elderly people to participate and live independently through fostering the ecosystem of ICT accessibility. So basically, MADA is a nonprofit organization. We're under the umbrella of the Ministry of Information, Communication, Technology. We've been through many changes over the years, and when we were established in 2010, we were established as Qatar Assistive Technology Center, and it was created at the time by the Supreme Committee for Information, Communication, and Technology, and MADA's purpose was to evaluate people with disabilities, and try to determine what is the best technology in terms of hardware and software for the individual. So if you're blind, you could qualify for, refreshable braille display systems, brailing machines, screen reading technology, and MADA would provision these technologies for free, right, for residents and for Qatari citizens. MADA was created to connect people with disabilities to the world of information and communication technologies, assistive technologies. And the other half of the equation is really about the accessibility, because people can have these wonderful devices, but if there is if there's no infrastructure in place, if there's no government services in IT that are accessible, people with these technologies will have barriers. So this really comes right down to the the developers, the website designers, ensuring that that they build an ICT landscape that's going to be accessible. Because the reality is, if you do not create websites and mobile applications with accessibility, there's a good chance that these technologies will not be able to take advantage. And what happens in the end is that people with disabilities will not be able to use, the services here in the state of Qatar. So this is where we fill in the gaps. MADA fills in the gaps to give at the time, giving the technology to people and addressing the needs of accessibility compliance in the state of Qatar. So we continue to do this. Now, as of 2019, MADA has evolved and shifted its strategy to be more, more in the work, more in the line of work of accessibility compliance, and we're mostly dealing with the digital, front of accessibility. As many of you already know, when we talk about accessibility, we can also talk about architecture, transportation, and customer service. MADA specializes only in ICT, and we've really progressed over the last 10 years. And in this presentation, I would like to talk about our achievements
and our services and the work that we did over the last 10 years with all branches of government. So what is accessibility? Accessibility is access to information and services to everyone, regardless of their disabilities or limitations or inabilities. Similar interchangeable terms that are used are universal and inclusive design. And the main objective here from an IT point of view is to try to build something in terms of technology that everyone can use. And this means that developers are going to be forced to think a little bit outside of the normal and think outside of the box and think about people with disabilities and challenges and understanding the technologies that people use as well. A good friend of mine who's in a wheelchair once told me that in an accessible environment, a person no longer has a disability, because if everything around them is accessible, the stigmatization of disability disappears, and that is so true. And this is our main objective: is to create a landscape, an ecosystem in Qatar that's going to be accessible, and it does require a bit of effort on everyone's part and cooperation. And we're hoping that in the future, if there is a law or legislation around accessibility, it could it could have profound impact and changes in the state of Qatar and anywhere else in the world for that matter. So the question is, why do we want accessibility? More and more people with disabilities are using assistive technologies to access information and services online through websites and mobile technologies. And when you look at a blind person using technology, their first choice would be an iPhone, because the iPhone has an assistive technology already built in, and the screen reading technology gives them all kinds of freedom to send messages to people, stay in touch with friends and family, and and most important of all, to take advantage of government services using such applications. But again, the challenges are, out of the 60 plus applications that we've seen in the state of Qatar, many applications still need a lot of work in terms of accessibility and just general awareness. And again, I must say we've made a lot of progress, but there's still a lot that needs to be done in this area of accessibility. And of course, I'm going to welcome questions towards the end, and and I'm going to just ask everyone to take notes. And you have my email address. You're more than welcome to message me anytime. What I'm going to do now is I'm going to play this video. الإنترنت المصرفي، الأشياء الجديدة، التقنيات اللي سهلت على كثير من الناس الخدمات البنكية، من التحويل، إنشاء الحسابات، إنترنت بانكينج. لما ندخل الريجستريشن بالإنترنت بانكينج، required، لكن إحنا بالنسبة لي كشخص استخدم قارئ الشاشة ما أعرف إيش هذه الأشياء اللي هي required. مجرد حقول نص لا تعني أي شيء. المواقع الإلكترونية تحتاج أن يتم إعادة تصميمها أو تعديل تصميمها بحيث تكون متوافقة مع قارئات الشاشة وتكون قابلة للنفاذ قبل الأشخاص ذوي الإعاقات. I just wanted to apologize for the lack of captioning and subtitles. I think most people in deaf community preferred the captioning in the video, but I provided the next best thing. What I did was I provided a text transcript right next to the video, and I'm going to just try to explain, the challenges my colleague Mohammed has. He's totally blind, and many of you may already know him. He's actually a graduate of Qatar University, and I've known Mohammed for many years. He's a power user of assistive technologies, and he's a
power user of the screen reading technology in particular. So basically what Mohammed's saying in this video is that, internet banking websites are generally not designed to be compatible with screen reading technology. And, using this particular example, the everyday challenges blind people face here in the state of Qatar and in the region is just simply doing his banking. He's trying to log in to his banking site. And because the form field is missing labels, the user isn't able to understand what they're supposed to type. So basically the input fields are missing labels. So the screen reader just says edit. And usually, for a blind person filling out a form, when they hear the word edit, it's their cue to type something in, whether it's their username and password. So this is a common challenge that people who are blind face every day, just using technology. Just simply being aware of accessibility and just using labels from a developer's point of view can make a huge difference in a person like Mohammed, who's trying to use internet banking. And again, just using this as an example, we look at entire websites, right? And if the entire website is not usable to people who are blind using screen reading technology and keyboard, it prevents them from using the services. So this is the reality, everybody, that when you're building websites and mobile applications, you need to think about the accessibility requirements. And if you Google this subject, there's lots of information on this topic, and there's no reason why people should be able to incorporate these ideas and into their designs. So what do we do here at MADA? We conduct accessibility reviews. We do reporting, and we also assist organizations with action plans and strategies for making their websites or their IT initiatives more accessible. And we also help with organizational policies and procedures. We believe that this is very important because without policy and procedures, organizations will not be able to consistently, incorporate the accessibility into their products and features and all of their IT initiatives. MADA is also in a position to provide ongoing consultancy and support. We also run many training workshops, and web accessibility being our most popular workshop. And we've been providing this training for 10 years now, and to date, we've trained over 600 developers. And I'm going to talk a little bit more about the DARE Index Awards later on, and this is one of our crowning achievements here at MADA to show the international audience that Qatar has really stepped up and made all the ICT initiatives accessible. We still have a long ways to go. There's still a lot of improvement that needs to be done, but I'm going to talk a little bit about that later on. And most importantly, we also have digital accessibility accreditation. And I'm going to talk a little bit more about that later on too. And what we basically do is we through assessment and automated results, we accredit websites and mobile applications. Now, many of you already know about these statistics, but some of you who are new to accessibility, you're going to learn that according to the UN statistics, it is estimated that 15% of the world's population has some sort of a severe disability, and if you include age in this, the percentage of the world's population with disabilities grows to 18 to 20%, and that's estimated to be around 1 billion people. Give or take. In 2018, according to Qatar Planning and Statistics Authority, the number of Qataris with disabilities were registered at 8,530 versus non-Qataris with a number of 7,615.
So the total number of persons registered with a disability was at 16,145. We believe this numbers could be much higher because if you if you consider the cultural and security, not everyone is forthcoming and steps forward and says my family member has a disability. So this number we believe can be much higher. The 2018 statistics also indicate that the number of people in Qatar over the age of 60 is around 66,536. And the UN Broadband Commission estimates that more than 96% of the households in Qatar are now connected to the internet in one way or another, whether it's through a mobile device or through a website. That's a very high number, and and this entails a very well-connected society. And with the technology today, more and more people with disabilities are using iPhones and to connect and participate like everyone else. Just to give you a little bit more statistics here, if you look at the percentages of people, the highest percentage here in Qatar that are registered are intellectual with 20%, coming in second with multiple disabilities at 17%, physical being 16%, and we got visual, which is 10%, and hearing loss at 8%. Anyone can go and download these statistics. Many of you already know this, but some of you may not. For those of you who do not know, if you go to the Qatar Planning and Statistics Authority website, under people with disabilities, special needs, if you search for that area, you will find these latest statistics on people with disabilities. Those figures that I showed you are taken from this actual website. So if you go to www.psa.gov.qa, you will find such statistics delivered to you in PDF format. I'm going to talk a little bit about Qatar's policy on accessibility and all the international participations. And we're going to talk about the award later on. I don't know if you know this, but Qatar has signed and ratified on April 14th, 2008, on the Convention on the Rights of Persons with Disabilities. And followed by that, perhaps MADA was created in 2010. And in 2011, the Qatar's very first e-accessibility policy was published and created by the Supreme Council of Information, Communication, and Technology. And the e-accessibility policy includes, the W3C, WAI, the WCAG 2.0, A and AA standards for web accessibility compliance. These are international standards that all developers follow to ensure that the websites and the technologies comply to accessibility. And again, we've been doing this for over 10 years, and in a minute I'm going to show you some really great results and the work that we've been doing here. There's also two different frameworks that were released in 2016. In 2016, the website and e-services framework was released by the Ministry of Transportation and Communications. And again, we've evolved once again to becoming Ministry of ICT, where we were a part of the Ministry of Transportation and Communications. So as of 2016, this standard was this framework was released, recognizing the web content accessibility guidelines as a standard for web accessibility compliance in the state of Qatar. In 2017, the mobile services framework was released, also recognizing the web accessibility standard as a way to measure compliance for mobile applications. Again, the MADA team here takes these standards. We specialize in these standards. We provide training in it, and we also provide ongoing consultancy to many government organizations and key stakeholders in the state of Qatar, and of course, including Qatar University. Mr. Mike? Yes. Sorry for
for interruption, but I just want to inform you that you have 5 minutes just to finish this presentation. So just keep this in mind. Thank you. Okay, 5 minutes. Okay, thank you very much. I'll try to Thank move you, it sir. along a lot quicker. Okay, so basically, I just mentioned the standards. It's called the Web Content Accessibility Guidelines. This is the guidelines and standards that we use for web accessibility compliance. And again, this is at the highest level. When we go right down, we work with the developers and we go through, each guideline, and we ensure that websites are accessible according to these standards. And again, this includes, a lot of consulting sessions with developers until we meet the requirements. And I just wanted to, before I talk about the benchmarking and the progress that we've made over the last 10 years, I want to introduce you to this web accessibility monitoring benchmarking tool. This is basically an online tool that measures web accessibility compliance online of websites that are published online. And what this tool does is it goes in and it looks at the HTML code, and it determines how accessible websites are according to the HTML coding. And again, just recently in 2021, we launched a newer tool, and we have been benchmarking websites between 2013 and 2020. And we're going to just talk about the improvements that we made. And I'm just going to try to get through it a lot quicker because I was just reminded of my 5 minutes. So basically, for the last 10 years, between 2011 and 2021, MATA ICT Accessibility Services provided consulting, training, and awareness sessions to several key government, public, and private sector organizations. And when the tool came online in June 2013, we started benchmarking these websites. And with this tool, we found the overall average websites to be 67%. In terms of 67%, what that means to you, that number is very low. And today, our expectations are 90% better to see websites as being accredited and compliant. So in July 2020, the final score using this tool was 89%. So that was an increase of 22% between 2013 and 2020. That's a huge jump considering we're looking at over 50 different websites. And again, these are the websites belonging to the key ministries, public services, and public sector, private sector websites, including Qatar Airways, Ooredoo, and just to name a few, and Qatar University, of course. So as of 2020 in July, our combined government websites scored a 90%, which is actually really good, compared to 67% when we started this in 2013. Sorry, Mr. Mike. Here's just here's a graphical representation of where we started with 67 and ending with 89 and 2020. I'm just reaching my time here, right? Sorry, but you have 2 minutes to wrap up. Sorry, Mr. Mike. 2 minutes. Okay, great. Thank you. Thank you. So in June 2013, 0 organizations achieved a score of 100%. In 2013, 2 organizations achieved 95% or better. 3 organizations achieved 90% or higher in 2013. In July 2020, 7 years later, we've had 5 organizations achieve 100% in this tool. 41 organizations achieved a score of 95% or higher. 90 organizations achieved a 90% score or higher. You can see these numbers are just, there's a huge difference. And again, this is MATA's effort over the last 10 years and meeting with, government organizations, public sector and private sector organizations to achieve this. Before I wrap it up, I just want to talk about the new monitor tool that was just developed in 2021, just released in 2021. It's slightly different. It's based on the Lighthouse coding methodologies and algorithms, and it's something that's widely used in Google Chrome and as an add-on. Sorry,
You were going to say 1 something? minute. No, what? Just 1 minute. minute, Okay. Mr. Mike. Yeah. Sorry for that. Okay. I'm hoping to really finish this off with, the DARE Index ranking. I'm really proud to say that Qatar has ranked #1 in the world for its accessibility initiatives, support, and again, this is not possible without all of the organizations here in Qatar. With all the ministries, Qatar University, and the Ministry of Education, and the list goes on. Those numbers that you saw has an impact on the DARE Index. DARE Index is recognized by the UN Convention, and it was developed by G3CICT in cooperation with Disabled Peoples International. So the only place where we fall short and where we hope to improve, really improve, is in employment and education. And we're really hoping to work with the Ministry of Education in the coming years to improve in this area. Again, I'm sorry I ran out of time. If you email me, I can also I can tell you about the accreditation requirements. If you're a website owner, if you're currently a website owner, we can we can talk about the accreditation requirements. And to date, many websites are accredited, and we're really proud to to keep this tradition on. So thank you very much. Thank And you. I'm sorry, Thank you. I had to cut my presentation short. Thank you. Thank you, Mr. Mike, for the important facts you provided in this session, speaking about digital accessibility in Qatar. And you also spoke about MEDA's role and support in connecting people with disabilities to the world through providing technology and assistive technology. You also talked about challenges and that face people with disabilities, especially you focused on the blind people, and the solutions you mentioned from MEDA through making understandings with organizations and providing trainings, recommendations, and statistics. So thank you very much, Mr. Mike, for these very important facts and information. Thank you. So, You're very welcome. Thank you, everybody. Thank you, Mr. Mike. Thank you. Now we will be with Professor Musa Okla, speaking about assistive technology for special needs for teaching online-based during Corona 2019. Yes. 1 minute. Professor Musa Okla received his Bachelor Computer Sciences Engineering from Damascus University. Yes. And Master of Network and Computing Engineering MA from the Technical University of Freiburg. Currently, he is preparing for an in-depth PhD. He joined the Community College of Qatar as a Director of Teaching and Learning Center and as a lecturer in the Information Technology Department. His research interest lies in the area of emerging technologies usage in academic sector. You are welcome, Professor Musa, and you can start. Thank you so much. 1 minute. Thank you so much for your introduction. Actually, I missed to write that I already have the PhD, and this is here something regarding to the trends thing in the world now. What is regarding the teaching, learning, and development, the teaching methodology and philosophy. This is relevant to my work currently at Community College of Qatar. Actually, we are in the presentation. I shared the 1 minute. I think I already shared or not yet. It's not shared, Dr. Musa. Not yet. Screen. Where we have to share 1 minute, please. Here, let us to share screen. I will share the screen so that everything will be relevant. Yes, screen share. Screen is shared, right? Yeah, it's shared. We can actually see. I am in the presentation. Go ahead, Mr. Musa. Yes. First of thing, thank you so much for this amazing, really workshop and amazing conference, big conference, world. And thank you so much, MEDA, as well. That's my best friend in Qatar. We are working, and we are this. We are the baby for the. Really, we have to. That's the baby for MEDA, because supporting from MEDA amazing, and we have something here to release something regarding the MEDA what energy support us. Actually, I am with Dr. Maisel Khatib, but to base the time in the best way, we hopefully like this. Dr. Musa, I'm yes. sorry, but can you put the PowerPoint like slideshow, please? Yes, yeah. Thank you. Yes, no. But the thing is that keeping the time to be, inshallah, in the same time. Therefore, I will be the presenter for this. Dr. Musa Okla
Teaching Learning Center Directory, and Mais Al-Khatib is the faculty member at the Community College of Qatar in the Department of Math. We will present something regarding to our work. Introduction, just as you mentioned with in the presentation before, that our interesting area is the special needs student. Why actually this our interesting? Because as we need that the coronavirus is coming and online teaching learning becoming is released in wide range, and in Community College of Qatar we have around about 200 cases. The 200 cases actually it's not from any group. It's a very important group. This is the younger group. They are coming to study, and they will be later the leader for the a lot of things and market in Qatar. But we will not be able to address the whole problem that we can meet such a type of these people. I would like to tell you that's important things as well, that in Community College of Qatar, we have a special private sector or such a type of department or center is focusing in this specific people, or we call this a group in Community College of Qatar. There is two things. There is the vision problem, and there is something like the hearing problem and impairment, we told in the function, in the syntax of special needs or assistive technology. Now, our research will be the most important, as I told you, for the literature reviewing what we have from the tools, what available. Why is coming this reviewing? Because such amazing center like MEDA, they started to come to us and they need to help us and support us to find the solution for this group. And at least we would like to know what we have currently, what they can add to us for this regard. And as I told you before, there is a lot of a problem, but we summarize our things or our focusing in regarding to mathematics courses, Arabic courses, and the IT courses that I already investigate, because I am the faculty member for some courses as well. And moreover, we're looking for how we can solve this issue with this type of student by online, not face-to-face. Online, face-to-face later on after we have this lab supporting coming from MEDA. And finally, what we can do, we have in our program like tutoring program, the private classes for this student as well. We're still in the reviewing what we're starting in the currently work, as we know that, as I told, not only the Community College of Qatar becoming more interesting in these things, but I think in the whole world, we see that nowadays, any country can be scale its development in the education, in the revolution of education, in the economic. It's becoming this group effectively and working, they take place in every country or in the government, for example. Coronavirus, what happened, has been exchanged the whole thing of this regards. I mean, we have to rethinking about this group based on the corona, especially in the field of education. This is what we face us. Today, I'm coming here only to present what we have, what is our experience for this regards, and how becoming MEDA in the right way to help us, to investigate us, to achieve something amazing after they provide us with a lot of instrument technology, something can we use for this type of people or of this student. As we told here, as it's written exactly, the technology has become an integral part of education in any way, and very helpful for this type of student and this type of group. We told the assistive technology in very short syntax. The importance of the research that our current research lies in the importance of the group, which is the students. And there is a special case in CCQ, maybe I don't know all people know that. CCQ is not like other university in Qatar. We accepted our student, maybe we are not worried about the age. Maybe some of my student is in high level of management in Qatar Petrol, in all governmental, in high Ministry of Education, still in Qatar University, in Ministry of Interior, in the all. And some of this student is the special needs student. Then our student is actually employee in the all, and everywhere in Qatar, and becoming to resume to improve his
study grade, become from, for example, diploma to bachelor, from bachelor to engineering, and maybe later go to other university here, such as Hamad bin Khalifa, Qatar University. There is agreement, equivalence. But what about the important part of our research, the assistive technology student? We study our research in both parts. I'm sorry, maybe something going to something speed to achieve the time. But if you have any question, you can write in the message. Otherwise, I'm ready to answer. There's two parts, very important. One, theoretical parts, and the other one is the application side. Application, that means by using the teacher, what we have, the faculty member, Dr. Mr. Khatib, for example. There is another faculty member, Dr. Kamal Al-Magabla as well, but both of them, they are busy with the hearing us, but at the same time, they are busy with the program that they have some classes. And both of them, they do the experience in Arabic and in mathematics department as teaching, as well as tutoring program as well. The tutoring, that means some private classes for this. And from my side as teaching learning center, we're interested to reviewing the technical things, the techniques that we have, and we're starting from the available techniques, then we're looking what we need to improve based on or by supporting Mada Center. Because he's the leader for this issue in the state of Qatar. We have to be honest about this issue. And now becoming like Qatar University with the research, big research, the department, the interesting, and etc. Application sides, the results is benefit in charge of the developing the educational process. I mean the teaching learning process. How the faculty member dealing with this student, how now they can starting, because you know slowly Corona is a little bit, can the student coming back with everything with limitation, mask, whatever, and they're coming slowly to our lab, which lab you will see later in some picture about this. Moreover, from our side, from my specialized, because I do a lot of research, a lot of certificate courses by helping of Mada in the Finland, whatever in the other country, in USA as well. And now I'm specialized what the available free with coming with Apple Macintosh or Windows, all tools that can help of these people. Moreover, in very critical cases, we need the private, the payment, some instrument for hearing, for seeing, whatever of this limitation or problem. All of this coming in the lab. Then we identify the current stand, resources, ability what we have to give our student, analytical, and identify some cases in the impairment, in the visual or in the audio, sound problem or hearing or seeing a problem in same cases. Now, moreover, we go to try to implement some cases. That means bring the student, such a type of student, he has his official documents, everything is going well. They know in our CCQ with the student department registration, go through that. We have a special office, office is amazing. We have specialized people. Then these people will see these cases, register them, pass to us in the teaching learning center, coming for the faculty member that already trained. They know how to deal with that lab by training that we're getting from Mada, as well as what we have from my side as teaching learning center. I try to summarize, not based in what is already written in the presentation, but moreover what we already going and is already achieved in our cycle of this processing for this group of students. As I told, number of students with hearing impairment and VA impairments. Now, before Corona, it's normal. We do the private classes, but when it coming to the Corona, why we thinking? Why we thinking to be interesting in this issue and this research? After coming Corona, the problem is becoming bigger and bigger. Why? Because this student, they told us, okay, we have I told that to tell you, to be honest, we have the Microsoft Teams. I am as responsible for the
the online teaching learning and provide the faculty member and the student in CCQ. As I am a partner or a member in the online committee in CCQ, our resilience, that means going from offline to online, it was very smoothly. In 3 days, nothing exchanged. Classes is there online, but we have 3 options. Microsoft Teams from Microsoft, we have a Blackboard, and then we have Collaborate tools, and we have the WebEx that you use now. But you know, from the people, for our people that's assistive, maybe the 3 option is difficult. Now we need to train them about the tools that Teams supported. I see that, Mada. Thank you so much. In this point, I would like to tell this. Thank you so much, the high management in CCQ. Thank you so much, the high management with leader of Al Mansouri and the other people in Mada as well. Why? They provide us with some training, and I provide, from my experience, a lot of training for the faculty member and for this student as a private. Maybe in one session for 2 students sometimes. We achieved this issue in 2 weeks for only this group. But the normal education is going well. Then before Corona, there is no a big issue. It's going well. But after Corona, the problem, or during the Corona, I told you exactly what we do. Platform Microsoft Teams with all tools that provided for the disability. It's not enough. We go to the Blackboard and we go to meet the student face-to-face in a private by using the Blackboard, Collaborate, and WebEx tools and Microsoft Teams based on the student who is achieved easier. I give him the 3 tools. Which one you are familiar? I told this student, then we written this student with WebEx. The other one, the options, we give options. And all of these tools available, the tutorial, the handout, the everything in my video tutorial and in the web page as well. It takes 2-3 weeks, but after that, it's going everything. And in some critical cases, we bring the student into tutoring the program. This is, I told in the hearing, how we're dealing. In some cases, we do like virtual classes, and the teacher, Dr. Mais or Dr. Kamal or other people that trained with us, they go to the lab that our best friend, our best committee, Mada, provide us with this. This is what I told. You see here that I told that Dr. Mais is already provide me with these things. Focused on the mathematics course, I already spoke. Long term, she has long-term experience, deliver the classes for the both student normal, and she's like 6-7 years in CCQ and before that in Qatar University, and deliver for long term, especially for the special needs student, based in that she has a master in the sociology and social, how to deal with such a type of student from Germany. Therefore, she brings something in my foundation math, algebra, how we dealing online or face-to-face in the lab as well. All of these things were in Community College of Qatar. Maybe people didn't know Community College of Qatar. The CCQ in short logo. It's based in Qatar, Doha, from 2010. Now we are 10 years. And moreover, we have 5 locations in Al-Khisa, in Searing, male, female, with around about 8,000 students and 22 program from diploma, baccalaureate, and engineering. And like this. You see what I told here? She do for the student, sorry, back here, digital textbooks, how with some animation, mixed media, audio, video, whatever, and touch screen, of course. All of this, as I told, in a classroom environment, otherwise in teaching learning center, otherwise in the lab that our best friend we told. Blackboard system as well. I mean, we use all things that I'm reviewing what exactly happened with powerful tools. And this is here what we would like. Please, this is the picture in the opening before relays to use. But the time, it's not enough for that. We till this is here. We have one lab. We're going to be planning to have second lab. This is for female. The other lab will be for female now, after maybe in this very short futures. And in the new building of CCQ, we will build with the partner of Mada, the big center for technology assistive. And maybe in the future, this center will be
for training and for achieving some graduated or some academic courses. We have a plan. Where you find us, as I told you, Mr. Rukla or Maisel Khatib, or forget the names, you can just Community College of Qatar CCQ. This is my email. Just send me an email, or you can get my mobile as well. You are welcome anytime. I will be not worried to 666-05141. We are 7 days, 24 hours, 365 office, 365 days for you. You are welcome. Thank you so much. Thank you, Professor Musa. Thank you very much for your presentation and for the important facts you provided in this session, and speaking about assistive technology for special needs for teaching online-based during Corona 2019. In this session, you mentioned the importance of using the assistive technology for students with disabilities. And you also showed the differences between face-to-face classes for this and the distance learning classes for the students with disabilities. And you talked about the differences between the two styles. Okay, the distance learning after COVID-19 pandemic. So I would like to thank you so much for your presentation. Here I'm checking the chat box. Yes. Okay, Please, sorry. Based on my time, I'm missing a lot of important things. We have some videos, for example. It looks like we have the approval from the student. We see how is the processing in the life, realistic, how it's comparing face to face, because we have now the tutoring program as well. Tutoring normal, tutoring for such a type of this student. It's a bit different. And we have our specialized people in the office for assistive technology, as well as for the faculty members, such a type, as I told Dr. Mr. Khatib, Dr. Kamal, and we have a big support from high management, CCQ, and Meda Center, our great partner in Qatar. Thank you. Thank you for a clarification, Dr. As you are now leader, you become leader for education of this issue, leader for research, and it's a big Qatar university as well. Thank you so much. Thank you, Professor Musa. Now I'm checking the chat box. Actually, all the messages I received from attendees are like thankful letters for you, for Mr. Mike, for Professor Musa. They thank you a lot for your presentations. You did really great job. This is the only thing I have in the chat box. So thank you. And since we don't have questions from attendees except like thankful letters, so I would like at the end of this session, I would like to thank you for your participation and your contribution to enriching this conference so much in technological and scientific aspects, and that we have had really the honor to host you with us in this conference, and inshallah hoping to meet you in the future conferences. Thank you, really. We are so proud to hosting you, Dr. Musa and Mr. Mike. If you anyone have interesting to do any research, Teaching Learning Center, it's open free. We will collaborate with Qatar University. Thank you, the high management of Qatar University. It's on behalf of Dr. Dirham, Hassan Dirham, and the Vice President. Thank you so much, CCQ, as well, on behalf of Dr. Mohammed Al-Naili, the President, and the Vice President, Dr. Khalid Shams Abdul Qadir. Thank you, Meda. Thank you, the organization here. A lot of names. Fatima Al-Kawari, I'm respect for the name with Dr. Mr. Raid Ayash, and all you as well. Your name, please. Just I would like, because there is your Dr. Mr. Faisal and the all people. Really, thank you so much. I'm very happy to see the light for research about this issue. Thank you so much, and sorry for the time. Thank you, Professor Musa, for your great efforts. Thank you. You did a really great job. Thank you very much, and thank you also, Mr. Mike. And hope to see you, inshallah, in the future with the new conferences. It's really honor for us to host you. Thank you very much. And now, inshallah, we will move. Now we will take a 10 minutes break, and then inshallah we will go to the next session. And سنأخذ الآن 10 دقائق استراحة. then inshallah سنعاود الجلسات بعد 10 دقائق إن شاء الله. ستبدأ الجلسات القادمة الساعة 1. And the session time for the next the time for the coming sessions will start at 1 o'clock.
ليش فاتحة الكاميرا بعد؟ بس فيكي تفتحي الكاميرا. أنا عندي تمام دكتور أحلام. أهلا أهلا. أهلا وسهلا فيكي. البريزنترز تبعونا دكتور جون موجود، بس جنيد كأنه لسه. دكتور جنيد still not here. We'll check دكتور. إن شاء الله نحن at 1 رح نبلش. أوكي إن شاء الله. How are you دكتور؟ Hi, hello there. How are you? Fine, Hi. fine. The background is so beautiful. Yeah, you know, right? You've seen that, Yes. right? Every day. I have a request. I have Yes. to. I am on a tight schedule. I have to leave exactly at 1:45. How is So this do you possible? want me to present you first before Dr. Junaid and you finish your presentation? Yep. Okay. All right. But That's in good. this case, we will allow you like 3-4 minutes for questions because you will leave Okay. after we All right. leave. All right. Yeah. Okay. That And would be just perfect. please, yeah, if you stick to the time in this case. Yeah. Like How much do I 17 have? minutes. 20? 17 minutes. 17. So that we Okay. have 3 minutes for questions. 3-4 All right. minutes for questions. Okay. Just remind me 2 minutes before Of course I time, will. Of course I so will. I can stop quickly. All right. Yeah. Thanks, Reem. I really appreciate your invitation and your team's invitation to me. Reem is with us. Oh, sorry. Reem, my name is Ahlam, Ahlam. sorry. Ahlam. Dr. Sorry. Ahlam. Ahlam, sorry. You're welcome. You I are mixed it most up. welcome. I have today with me Reem, right? Reem, are you with me today in the session? Yes دكتور أحلام. حبيبتي Reem, you Sorry. did a very good job. ما شاء الله. يعني ما شاء الله. I don't know what to tell you. شكرا كثير دكتور. شكرا تسلم. Sorry, I mixed up. Hi Dr. John, how are you? Hello there. Thanks for the invitation. Thank you for your coming. Dr. Junaid, he will come at 1 sharp. Okay, so you start at 1. Okay, inshallah. Okay. But Can I start? as Dr. John said, that we will introduce him first. We will introduce his talk first because he needs to leave after like 45 minutes, right? Yes. Okay. I And have really after a tight that, we will deadline. allow like 3-4 minutes for questions to him, and then we will take our time with with Professor Junaid. Thanks so much. Thanks, Dr. Ahlam. Thanks.
يعطيكم العافية دكتور نبيل وأستاذة رحاب. شكرا دكتورة أحلام، بس حبيت أنوه للجميع إنه في ترجمة للغة العربية ولغة الإشارة من خلال الرابط اللي في صندوق المحادثات. Dr. John, there will be translation into Arabic through the link below if anybody interested. Direct translation? Yes, live translation, ترجمة فورية للجميع. Very good, ما شاء الله. Can I do a quick trial sharing? Yes, please. Yes, Dr. John, go ahead. Uh-huh. Yikes, how does it work? Yes, it's working. Work? Yes. There you go. It's really scary when it when it doesn't show up. There you go. Good, good. Right. I will unshare now. Should we start, Ustadha Reem? How do I... Yes, Dr. Ahlam, go ahead. Okay. Hello and welcome. I hope that you enjoyed the conference, where it's becoming clearer that it's a multidisciplinary conference, putting people together from multiple disciplines, actually having multiple actors in this conference, academics, practitioners, even students are taking part in this conference, and also focusing on multiple factors relating to social, cultural, environmental, technical, and all of these kind of sociological even robots. Yes, even and this is why I'm saying technical factors, yes, because I would like now to invite you to a very intriguing session where we have two speakers talking about the horizons of educational technology and digital access. In Arabic, it's آفاق تكنولوجيا التعليم والنفاذ الرقمي. We will have two perspectives. Dr. John will talk about the children with autism and the special needs, and Dr. Junaid will talk about engineering education. So allow me to introduce our first speaker, who I can't wait to listen to his presentation. Actually, I can't wait to listen to the presentations of both presenters today. Dr. John Kabibihan received a PhD degree in bioengineering with specialization in biorobotics from Scuola Superiore Sant'Anna, Italy. He is currently an associate professor at Qatar University. Dr. John is an patent families and has over 140 publications. His work has been focused towards social robotics for the therapy of children with autism, bio-inspired tactile sensing, human robotics, touch and gestures, surgical robotics, construction robotics, and emergent materials. He will speak to us today about predicting unwanted behaviors in children with autism spectrum disorders through wearable sensing, machine learning, and social robots, which I think that it's a very important and hot topic that we are intrigued to listen to. Just to as a small reminder, Dr. John, we will unfortunately and remind you after 17-18 minutes to wrap up the presentation to allow for some questions, like 3-4 minutes questions. Also for our audience, please, if you have any questions, just insert them in the chat. If we have time to answer the questions, we will answer them directly. If we don't have time, we will find a way to report you the answers of the questions later on. Please start with Dr. John. Thank you so much. I'm really happy and pleased to be part of your event. Thanks
Thanks to the introduction, Dr. Alam, and to Rim, and to everyone else in the team. Thank you so much for all these organization and for the invitation, of course. You're welcome. Most welcome. We're waiting, Dr. Joe. We can't wait, actually. Let's hope it works. Okay, there you go. I hope it works now on your side. Yeah. Can you see it? Yes, Can you see we the can. screen? Yeah. Yes, All right. Good, yes, good. we can. Yeah. So now the focus areas are the focus area are children with autism spectrum disorder, or children who might have aggressive tendencies in the classroom or in the special needs center, or might or possibly even at home. So we in this work I will show you our very recent work on wearable sensing, machine learning, and social robots, and how these three technology components or technology elements are working together to make predictions on unwanted behaviors. So let me quickly go into a quick video. Sound or no sound doesn't really matter. Oh, there's a sound. So this is a depiction of Temple Grandin. I'm not sure if you heard about her. She is now a professor. She has autism. She was born with autism, of course. And then this was a depiction of what she did, what was happening when she entered the room. The stimulation, the visual simulation was just like that. It's just like that. It's just the the fan blowing, and then she went out, and look at what happened, what she did over here. So this is a true to life depiction. I found it on HBO. So she asked her aunt or her mom, I think. Yeah, I think that's her mom. She went to this machine of constraining her, because that actually made her feel comfortable. All right, so there's a touch aspect of that, and that's through that mechanism. So in the university, she replicated that machine and did something like this. That's not for her neck, no, but that's for her for the side constraints on her body, which makes her feel comfortable. Okay, so now we take a look at some of the published. This was in the Walsh Snyder lab, and they did an imaging analysis of Temple Grandin's brain. That's her now, and the other one's an actor only. Then the control, so a neurotypical participant. So as you can see, the magenta one is, these are the tracts with brain with outlines, and the magenta ones is the motor. The motor to visual is 10 times normal. That's for her, for Temple Grandin. However, the visual auditory naming is 0.1x as normal. So this is neurotypical, and her as pronounced motor to visual. So here we see that when possibly the interpretation of this is that when there's a stimulus in the environment, in the ambient, in the environment, yes, there can be something that might be aggressive, or there can be a challenging behavior. And it manifests in many things. Aggressive behaviors can be self-injurious behavior, repetition. And some of the manifestations are harming, kicking objects, unusual play with objects, throwing objects at others, banging on objects with the hand, aggressiveness towards others. So there's a high prevalence of this one. It goes up to 94% of those with ASD, as per published data. And in our work, we look at so the one track of this is neurotypical normal behavior. The other one is challenging ones. So for challenging, we look at hitting or banging oneself, and for others, it's kicking, hitting, or throwing objects. This is one example of what happens. There's a service pet on the side to calm down the child. Okay,
she's on an aggressive self-hurting behavior at this time. And in some countries, they have service pets to help calm children down. So essentially, in our work, we're building robots, we're developing stuff, we're suggesting technologies for special needs centers or similar. So for developers like us, it is important that our technology should not be used for hurting others. That's our main concern. If we develop a robot, and I have several robots on my side, will that robot, can that robot be hurt? Can that robot hurt the child? Or maybe if you're running if you, in your special needs school, for example, or in your classroom, there are children who might have tendencies like this. Those devices around that are sharp, that are hard, that might possess danger when they see that, when they get into an aggressive and when they get into a challenging state. So we've seen robots and how they are being used now for therapy. And the reason why they are effective are these. These are some of the samples of the robots. And they are helpful for imitation, eye contact, joint attention, turn-taking, emotion recognition, among others. So we published this in 2013. And some of the immediate work that we have there is replicating gestures. So as I've said, robots are being used for as a trainer, as a tool to help children replicate gestures. So that's me replicating various gestures. And what we've done here is that we passed those gestures to instructions for robots that can be interpreted by children and others. So clapping, of course, like this, obviously for us, it's we recognize those kinds of gestures. Handshaking like this, we know what's happening. Hugging and saying yes, saying no, all of these are gestures, and we found them. We found the list of what those gestures are. We passed those, we programmed those gestures to robots, and we trained them. These are this is in Hong Kong. We trained them to repeat those gestures, and they were able to replicate some of the gestures that were taught to them, even if it's not physical robot, even if it's just a video like this animation. So that one is that child is shaking hands and so on. In terms of data, we found goodbye as these are training phases, and phase 2 is repetition of the gesture, and phase 3 is repetition in the proper context. So goodbye like this, this shows it's almost 100%. They can copy that and they can repeat that in context. What do you say when your friend leaves the classroom? Then they do that. They say goodbye, and that's 1 point in the experiment. And angry, let's say, so some of these are expressive and they use that to communicate. Some are for instructions. You can say stop or yes. And for some robots, humanoid robots can help. Of course, we're developing our own technology. So we have this smart train has been approved for patent already. And this is to provide, so this can be a cookie or a candy or whatever it is that the child likes, and it can, if the training was successful, there's a reward system in this one. There can be bubbles and so on to entertain the child. So what we really want is depicted by what's happening is depicted by this framework. And this is the normal behavior state. If there's no stimulus, if the stimulus has no effect, it's just the child goes in normal behavior state. However, if the stimulus has a negative effect, the child goes into an unwanted behavior state, and that would need the therapist or parent intervention to remove that stimulus, whatever. It might be a light, maybe a change in temperature. It can be a different person
a stranger coming into a room, it can be whatever stimulus is there. Then if the intervention has been effective, the child goes to normal behavior state. Using technology, what we want is the sensor picks that state, the high anxiety state, and we want to bypass the unwanted behavior state by reporting whatever's happening to the child through the wearable sensors. And then hopefully that the parents can remove the source of anxiety so that the child does not go into to the unwanted behavior state. Also, we can do that with robots as a backup, let's say. This can be reported by mobile phones, it can be reported by large screens in the room, and so on. So these are signatures of what's happening. So that there's a bubble, there's an event where a child is presented with bubbles. And over here, the bubbles was removed. And as you can see from the electrodermal activity sweat rate, the sweat on the wearable, and the heart rate, blood volume pulse, it's related to heart rate. There are activities there, and then we process this signature, and we will see later on as we go. I will just skip this one. Yeah, so this is throwing objects. This is one part. We quantified what is the effect on a person, a dummy's head when an object is thrown, and gladly for the sizes that we chose, with serious, of course, tissue injuries can go from 2 to 5 millimeters deep, but then there's no head concussion that can occur. So I will run you through some of the works. I have a few minutes, 5 minutes. Some of the works that we have done in sensorizing objects inside the room so that we know what's happening when the child interacts with the object. So here we did an experiment where the object, the robot, is dropped or hit somewhere or lifted up or shaken or thrown away. So we can get signatures of that through the sensors inside the object. And I'll just go quickly. So in short, the dropping, like an object is dropped, that can be detected. These are the detection rates. These are the results, wherein the highest is 1. So an object is dropped, the object can pick that up. The sensors can detect that. So an object is shaken, the sensors can pick it, can get that. The object is thrown, yeah, that's close to 100% detection. All right, so that's the other one. The last study that we did is this one. Is in cooperation with QU, Kendi, Step by Step School, and CUHK in Hong Kong. And again, so this is the focus of the investigation. I'm almost done, 3 minutes more. And we tested it on children, and we gave them various toys to play with, and then they were wearable sensors were fitted on their hands. So these are the variables that we can pick up. This is a commercially available sensor, by the way. So this sample of the session, again, as you saw a while ago, child was playing. There's a wearable sensor there. And the bubbles, this is the experiment that I described earlier. The bubbles were shown. It was removed. We didn't expect what will happen at that time. We did not expect that. And that bubble toy was removed. And again, this is repetition. And this, I will go a little bit slow on the next one. So I'll describe the interface. The one on top is the prediction of the panels, the 4 panels. Videos were collected around the child. And on the top is non-challenging, on the bottom is challenging behavior. So these are the predictions. These are the algorithms that were used. These were the signals. And let's take a look at
what is happening. This is the session. So over here in the red is the real-time prediction relative to the entry of the video. So let's speed up a little bit. The bubbles was removed. Yeah, that's red already. Yeah, start of the removal of the bubbles. Let's go back a bit. Oh, the bubbles was removed at this time. And as you can see, when the bubbles the bubble toy was totally removed, as you can see, the red is predicted. It's challenging already. The child is anxious already. The child is moving frequently with arms moving, hands moving. Yeah, you see the hands there, and you see challenging behavior can be predicted. All right, so that's how we, yeah, I think I should end there. Let me have more questions. I think I'll entertain more questions at this time. And I'll stop over here with the technical aspects. Yeah, so we use those over here. What's important on this one? Well, you can combine them. That's helpful. But then the interbeat interval is important. It's related to heart rate, and then heart rate also. So these are two variables that are needed. And with that, I end quickly. So these are what we're doing right now. So we can detect signals. We can do real-time detection of aggressive behaviors. And of course, at this time, it's very early for that to be deployed, but we are, of course, open to collaboration to our friends and colleagues here in the university, inside the university, and elsewhere in the country and overseas. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Dr. John. As expected, it was really intriguing. I liked the videos very much because they really put us in the mood. We felt what the problem was. Just to wrap up, Dr. John talked about how the robotics are our robots are very important for therapy and how they are experiencing or experimenting how to use them for children for autism and the problems. And they started to prove effective because they can replicate gestures and predict behaviors and other types of things. So it's clearly a multidisciplinary subject again, because it needs lots of collaboration between different disciplines, medicine, bioengineering, robots, and all of these kind of things. Now we welcome a couple of questions, if any have any questions, because I think Dr. John needs to leave a little bit early today. So if there is any questions in chat, I can't see any questions. If there is anyone who has any question, yes. We have one question. Yes. Somebody's asking about statistics for how many children were able to involve in such activities with robots, and are there any social consequences for autism children of imitating such virtual technology? Two questions. I think that's two. Those are two questions. Disparate. Dr. John, you're on mute. I'm sorry, we cannot hear you. No, I can hear him actually. Yep, I'm here. Yeah. First question was the number of children for experiments, right? Was that the first question? I got that right? Yes, yes, Dr. John, yes. Yeah. Those data were done pre-COVID. That was 2016. And then because the project was running 2019, 2020, last year and this year, it's not really possible to do more than 10 than what we had in 2016. So that's the first case. We wish we can do more. Maybe we'll apply for for the second question was sorry, what was that again? Ms. Hannah, if you repeat the question again, the second question. The second question was about the consequence, the social consequence. Yes. Yes, the social for autism children of imitating such virtual technology. Right. As a baseline, okay. So first, the children
are the children that has been, if I'm not mistaken, the children that were recruited in our experiment that I showed you were non-communicative. So this opened up. That's why many parents are looking into technologies like this, because for some they're not really non-communicative, and this mediator, let's say, this mediator allowed them to open up a bit and then try communicating and then making self-expression. And that's where our job as roboticists start or end? End, I think. The reason I agree with that question. If that gets prolonged and the gestures, the communication in general does not translate and not generalize to the family members at home, then the problem can arise from that. So that requires more investigation, I would say, on the long-term influence and impact of a gesture training system like what you saw. But in context, please note that we're jumping from non-communicative to some communication, especially with important ones, yes and no. So these are, I don't want any food. I don't want that person. So it's very basic things like this. Dr. John, I had a question in mind, and also it's similar to the question that has been posed, and similar to another question posed, I think, by Dr. Suhail. He is asking in general, let me make the question short, how do these experiments pass the ethical approval? Is there any problems? Because you know, these things have lots of consequences and lots of problems. I understand. For the first one, the one that was, so we were invited by the Special Needs Center for basic experiments. That's right, because they're open to these technologies. And then then the parents gave consent and so on. So essentially the approvals came from their side. For us, we use data collection and testing of the devices afterwards. So that's the idea. And I understand if we go long term and if we go full publication and so on, IRB is our important partner to help us in this kind of work. Yeah. That's very good. Especially for this time, we didn't even touch that. That's why I said all our data were done in the past. Of course, we have multiple questions, but we wanted to tackle the most important ones, and then we'll find a way to send the other questions to Dr. John to be able to answer them. Now there is another intriguing talk also to me, and it's like a contemporary one, hot topic. Will be done by Professor Junaid Qadir about student primer on how to thrive in engineering education during and beyond COVID-19. Allow me to introduce Professor Junaid Qadir. He's a professor of computer engineering at Qatar University. His research interests include human beneficial artificial intelligence, ICT for development, and engineering education. He has published more than 150 peer-reviewed articles at various high-quality research venues. He was awarded the highest national teaching award in Pakistan, the Higher Education Commission's HEC Best University Teacher Award. He's a senior member of both IEEE and ACM, and an ICM Distinguished Speaker, mashallah. So he's speaking to us today about a hot topic for the previous couple of years that is warning us a lot, which is the engineering education during and beyond COVID-19 from the point of view of digital aspect, the digital access as well. So please, Dr. Junaid, Professor Junaid, start. We will have also to stop you, unfortunately, after like 22 minutes, after which we will allow like 3 minutes for questions. So if you can start, please. Thank you very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Can you please confirm that you can hear me and also see the slide? Yes, we can hear you and we can see the slides. Okay.
So I'm really happy to be here to present our work on how students can not only survive, but also thrive during tumultuous times such as COVID-19, which has really made it very important for students to take ownership of their study, because in the last 2 years, we have seen a major disruption in the way usual education was done. And in this way, the techniques I'm going to talk about are mostly timeless techniques. They're always important, but their importance became more prominent because of the COVID pandemic. So this is work actually done in collaboration with Dr. Ala Al-Fuqaha, who is at Hamad bin Khalifa University. And at the time I wrote this paper, I was at Information Technology University of Pakistan. And we came up through our own consensus and a synthesis of existing literature with 7 techniques that students can use to thrive in engineering education. And although our focus is more on engineering education, but most of you would see that these things also apply in other fields, not only in engineering. And you can find parallels that you can also use in your own field. In fact, when we published this paper, this was one comment we got from the reviewers, that most of these things are quite general. So we did try to go into more depth about how these apply to engineering. But luckily, these apply more generally. And if we invest our time in learning these techniques, they can help anyone. So with that said, there are 7 techniques. I will be talking about them at a high level. If you want to see more details, you can see the paper. I will be mostly giving you a big picture of why this is important. So the first thing is, let me come back to this slide. The first thing is to begin with the end in mind. So for engineering students, you need to know, for instance, when you come into university with a degree in mind, what is it that we want to achieve at the end of our degree? In fact, educators are also focused on this, and that's why they have learning outcomes and all of those things. But if the students also pay focus on that, they will know what is important and they can focus more of their energy on that. The second thing I would talk about is how we can upgrade our metacognitive skills, which is basically how we can learn how to learn, and we can learn the techniques that will help us every time we are learning. We can better regulate our learning. Thirdly, I will talk about holistic learning. Knowledge is not single dimensional. It is not. It does not belong to just one department or one college. So all knowledge is actually multidisciplinary, and we have to look at things in a holistic fashion. And when it comes to learning, we can learn from others. This would be covered in this step 4, becoming coachable, and you can get better at learning yourself. This would be taking ownership of your learning. Step 6 would be developing authentic skills. Many a times people, they only focus on passing a course. And while this may help them sometimes, but it defeats the purpose of education, and such people are also negatively impacted when they go on to the industry and they find they are lacking authentic skills. So we will talk about how you can focus on developing authentic skills. And finally, we will talk about how education will never be, or learning will never be completed in the 4 years we are at the university. So we must learn how to learn beyond university. So if we practice this during the 4 years, the chances are good that we'll become good at learning, and we can use that whichever industry or whichever job we go into. So the first thing I want to talk about is to begin with the end in mind. This is, in fact, people who have studied the 7 habits of Stephen Covey, they know that this is also one habit he emphasizes. He says, and this is going to be a style of his presentation, that we are going to quote many authors so that you know what are good references to read further. He says that to begin with the end in mind means to start with a clear understanding of your destination. It means to know where you're going, so that you better understand where you are now, and so that the steps you take are always in the right direction. It's very interesting that
He was talking generally about effectiveness, but it applies in various fields, including in learning. You need to know what you want to achieve, what you currently know, and where you can chart a suitable strategy for going forward. In the paper, for every step, we talk about 3 concrete things that you should do. For instance, we say that this means for engineering education students that you should know the educational objectives and learning outcomes. The educational objectives are really long-term things that we want to maybe achieve after you graduate. In the long run, these are the things we want. The learning outcomes are those skills, knowledge, and attitudes we want people to have when they graduate. So if you know this, and people take a lot of pains to articulate this, this is needed for engineering accreditation. In course outlines, we specify what the students should be able to do. So all of the students should look at that and know this is what is important. This is what people have figured out, that this course must teach the students this. And that is where you should be focusing your attention. You should be aligning effort with goals, objectives, and outcomes. This is true also for the instructors. Our curriculum, our assessment, our lectures should all be aligned. And this is also true for students. If they know that they want to achieve certain outcomes, they must be ensuring that they are spending effort. Some of these outcomes are purely cognitive. Some of them require working with the hands, particularly for engineering students, hands-on knowledge. And depending on the goals, you have to chart a suitable strategy. And it's also important that we work on motivation, self-efficacy, and learning how to prioritize, particularly in modern times when the distractions are too many. This is an example of how objectives and outcomes work in engineering. You have vision, mission, and objectives for the university at the high level. Then for every degree, you have educational objectives, which are things people should be able to do 4 or 5 years after they graduate. Maybe it's in entrepreneurship. Maybe it's in making your own companies. Maybe it is becoming a researcher. The learning outcomes or the student outcomes are things we should know at the end of each course. So in fact, the student outcomes are at the end of the degree, and the course learning outcomes are things to be achieved at the end of the course. So it's important to have a look at this, because otherwise we are just floating, and we would be pushed in whatever direction chance takes us into. It is better to be proactive. Another theme from Stephen Covey's book. So step 2 is to upgrade your metacognitive skills, where metacognition can be defined as the process of reflecting on and directing one's own thinking. So you're not only learning, but you know how you're learning, what things work for you, what things do not work for you. And a lot of work has been done on this. People have, especially people who specialize in the learning sciences and the educational sciences, they have differentiated different kinds of learning. For instance, within your course outlines as well, you will see references to Bloom's taxonomy. You can focus on very basic learning, such as memorization. However, it will not really give you a good conceptual understanding of things. If you want to be able to create things, you must have an appropriate education for that and sufficient opportunities to do things that involve creation. If you're only taught and assessed at the level of memorization or maybe just understanding, you will not be able to apply, analyze, evaluate, and create. And therefore, this is something that the educators and the learners should both be focusing on. In our previous work, we have written papers about learning mistakes. This is a paper I published in IEEE Potentials in 2015. This is hopefully a very easy read for students. So I recommend that you find this paper online. And I talk about various learning mistakes people make. Sometimes they fail to manage their time. Sometimes they fail to be
they fail to realize that making mistakes is part of learning. So they try to remain, they try to steer away from all mistakes, and because of this, they do not really go into challenging things. They fail to leverage the expertise of people, or they do not learn how to learn from different sources. So these are some of the things I talk about here. In another part, I talk about Learning 101, which is a positive way of articulating. In the paper I am showing, I was saying that these are things you should not be doing. In the other paper, we talk about things that you should be doing. In fact, there are now many courses on this on various online sites, which teach you how to learn, which is something which is very important in modern time, because the half-life of education is very less now. By the time you graduate, maybe 50% of the things you have studied might become obsolete very soon. So you need to continuously learn. And as the lifespans of people is also increasing, you must get into the habit of learning. So we basically have to learn all our lives if we want to progress. For step 3, I want to talk about the importance of being well-rounded, knowing the main ideas in a variety of fields. As an engineer, you need to know some of the big ideas in economics and psychology, in other fields, because like I've mentioned, all of education and all of knowledge is interconnected. So people talk about becoming a systems thinker, because if you have knowledge from a variety of fields, you can apply multiple models at the same problem. And in this way, you can look at the same thing from different vantage points. And this helps you see the picture more completely. And you don't have just single-sided vision of things. So people who work in this area, they have shown that using multiple models is actually very useful in all kinds of learning. Machine learning also makes use of ensembles and looking at different things. We have this idea of crowdsourcing as well, which highlights the fact that relying on a single model is often the wrong step to take. It often helps to look at things from multiple vantage points. Step 4 is to become coachable. Your purpose in university should not only be to get a grade, and even for getting good grades, it helps to be invested in your own learning. So every time you get a grade, do not just focus on the grade, but also ask your instructors about how you can improve. This is known as formative assessment, and this is where you are actually learning. Step 2 is to think like an assessor, so that you can self-assess your learning. And this self-assessment is actually linked to high performance. If you know where you are, you can take strategies to improve yourself. Many a times, students are poor learners because they are bad at assessing themselves. They might think they are very poor at something, or they might think they're very good at something, but that's not really the case. So you need to look at how you can become better at assessing yourself where you are. And John Hattie is a person who has worked on education and learning, and he says that when students become their own teachers, they exhibit the self-regulatory attributes that seem most desirable for learners. And if you can learn how to self-monitor, self-evaluate, self-assess, self-teach, you are well on your way to becoming a lifelong learner. Step 5 means taking ownership of your learning, because things will happen. I mean, COVID is a very extreme scenario, but you will not always have good teachers to teach you. You may not have everything aligned with you. You have to take ownership of your learning. So you must learn how to leverage whatever is existing. And currently we have a wealth of resources. We have so many massive open online courses online. We have so many books that are available, and so many people who are ready to share their knowledge. So if we just know where to look, we can definitely, and this is going to be especially important in the 2020s and beyond, because
we live in an interconnected world. There are so many people we can access, even if they live in different continents. We can contact them online, and we can leverage and benefit from collaboration. And a related idea that is now being promoted in universities is entrepreneurship, which is taking initiative, trying out different things, being active, not only waiting for people to tell you what to do, but if you want to reach out, you can reach out to authors of books, you can reach out to professors. And the worst thing that would happen is that they won't reply to you, but there is no harm in trying. So you need to take ownership of learning and think like an entrepreneur. And this is particularly important for engineers because this is a mindset. If you have this mindset, you will be able to see problems everywhere and you will be able to improve the world. Step 6, and I'm cognizant that I have to finish in 2 minutes. So step 6 is to develop authentic skills, which is the idea that sometimes people may have an A grade, but they know nothing about the subject. After 2 years, if you ask them, they don't even know the author of the book. They don't even know which book they have read. So that is very fragile learning. You need to be authentic to your own self. A is nothing if you don't really learn something. So you need to develop an understanding of the big ideas of a field. And you should always remember that, even if it is 5 years after you've taken the course, you should be focused on transfer of learning, which is in Bloom's taxonomy, this is called application. So if you learn something, you should know how you can apply it in a new setting. If you learn something in one course, you should know also the same idea in a different course. So with this, it helps to focus on uncovering ideas rather than covering course and focusing all on that. So this is what educationists tell us. Biggins and McTeague are very famous authors who highlight how you need to learn the big ideas related to a field, and why transfer, the ability to learn one thing in one context and apply it in a different context, is so important. And the last step is obviously, like I mentioned, you will not be able to finish all of your learning that needs to be learned, even in a narrow field. So even if you take a subfield of electrical engineering, there is so much to learn. You can spend all your life on it. So you must develop a mindset that enjoys learning, that enjoys surmounting challenges, that is okay with failing, but as long as you're learning through that something. We should learn the instrumental knowledge for lifelong learning. For instance, learning how to write, how to read. These are skills that will help you whatever subject you go into. And you should develop by practice the skills for lifelong learning. And I will finish with a quote by Albert Einstein, who says that life is like riding a bicycle, and to keep your balance, you must keep moving. So that is true for learning as well. And these things, they are more prominent in the times of COVID, but even beyond COVID. That's why the title is During and Beyond COVID. So with this, I come to the end of the presentation. These are the 7 things, and I am open to any question that you have. My email address can also be found on the internet. My name is Junaid Kadir, and I'm a professor at the Computer Science and Engineering Department. Thank you. Thank you very much, Professor Junaid. This is very interesting. Now you answered the big question that is in the title, how to thrive, really. It's not only how to go ahead with it, but also how to thrive in engineering education through these 7 very important steps. I had a small question, but I think also because of naming them steps and if they should be in sequence. In this sequence that you put them, but also we have, while you are answering this question, Professor Junaid, we have Asim Hassanin, Professor Asim Hassanin. He's saying that he would like to add a little bit from his experience as a senior academic advising in College of Engineering. If he's with us, can you unmute yourself, Professor Asim? Until he is able to talk, if you can answer this question, Professor Junaid,
you call them steps, which means that they should go in a specific sequence. Yeah. So is there any alternative sequences? Is there any alternative naming for these steps or stages? Yeah. I mean, step is arbitrary. It does not mean here that these things are going one by one. However, we have tried, the sequence do mention about, I mean, beginning with the end in time is perhaps what you should start with. But I don't think these are steps in that way that they must follow each other. These are 7 things that we must do simultaneously. Yeah, so maybe we can call them habits like Steve Covey did, steps or anything of that stuff. Yeah, this is very interesting. Is there any other question? Because I can't see if there is any. If you still have like 2 minutes to post any question if you would like, because I think that it's really intriguing how I think COVID inspired us to look at this very unique perspective on how to thrive in engineering education. So, and I'm looking at these stages or steps as you call them, and I find them really interesting when we talk about metacognitive skills, holistic learning, becoming coachable, ownership of learning. Really, the titles of each of these steps are unique in a way that makes you think and think more of what they include inside them. So really, it was really intriguing, and it's really a very important subject and a contemporary hot subject for us, especially that you were smart enough to add the word COVID to it, because really it's a very, very hot topic during these couple of years. Professor Asim, he can't unmute himself. So I don't know if there is any help that you could provide, Ustadha Hana. I'm sorry, Dr. Ahlam. He can write it on the chat box because we are unable to let him speak. Oh, okay. Professor Asim, if you could, because we have like a couple of minutes left for this presentation, if you would like to write anything, if you have any other questions for this session, please provide us with any comments or any questions that you have. I actually found this session really intriguing to me because they talk about the educational technology and the digital access from 2 totally different perspectives. The first one was the children with autism and other special needs by Dr. John, and the other one about engineering education during and after COVID by Dr. Junaid. I would like to thank you a lot, and I would like to remind our audience to please do the evaluation form for this session, complete it if you can, and you will find any translation needed for this session because it was all in English. You will find the whole translation on the link attached by الأخت رحاب. So if there is no any other questions, we would like to thank everyone, thank Dr. John and Professor Junaid, and thank the audience for being in this session. Thank you very much, everyone, for attending, and we look forward to seeing you again in other sessions. Thank you very much. We will have like 8 minutes break to come to the following sessions, inshallah. Thank you, Dr. Ahlam. Thank you so much.
مرحبا. دكتور ميشيل. دكتور ميشيل سامعاني؟ سمعتك. بس دكتور 5 دقايق وإن شاء الله بنبدأ. أكيد، بس عم بتأكد إنه الصوت مسموع وكل شيء منيح. مسموع دكتورة، شكرا لحضرتك. شكرا. على الواتساب؟ ابعتي لها، قولي لها بس إنه بليز تحكي. فين دقت لها؟ من لبنان. سهيل السلام عليكم ورحمة الله. لا سهيل اهو. أخت رحاب، واضح الصوت والكاميرا وكل شيء؟ سامعين حضرتك. طيب الشير أشوف بس أعمل هيك تيست. اتفضل حضرتك. طلع الشير عندكم؟ نعم. دكتور سهيل منور. الله يسلمك دكتور أحلام. واضح الشير دكتور. طيب أوكي. بس عفوا دكتور، دكتورة وداد هتقدم مع حضرتك؟ لا أنا اللي بقدم إن شاء الله. دكتور سهيل 5 دقايق بإذن الله هنبدأ بعد إذن حضرتك.
السلام عليكم. نرحب بالدكتورة ميشيل أسمر من جامعة القديس يوسف. تفضل دكتورة ميشيل. شكرا. أهلا وسهلا في الجميع. يسرني أن أترأس هذه الجلسة حول تطبيقات التصميم. مش سامعينك دكتور ميشيل، مش سامعينك. مش سامعيني؟ الفوليوم. وهلا؟ نو؟ هلا؟ عم تسمعوني؟ هلا عم تسمعوني؟ هلا عم تسمعوني شيء؟ نعم نسمعك دكتورة. اوكي. واضح الصوت، تفضلي دكتورة. اوكي، شكرا بعتذر. أهلا وسهلا للجميع، ويسرني أن أترأس هذه الجلسة حول تطبيقات التصميم الشامل للتعلم تجارب الجامعات العربية. سنبدأ مع أول محاضرة حول واقع ممارسة أعضاء هيئة التدريس في جامعة السلطان قابوس مبادئ تصميم الشامل للتعلم. ويسرني أن أقدم الأستاذ دكتور سهيل الزعبي، أستاذ التربية الخاصة المشارك بقسم علم النفس في جامعة سلطان قابوس، حاصل على درجة الدكتوراه في التربية الخاصة من جامعة العلوم الماليزية. أسس قسم التربية الخاصة بجامعة نجران بالمملكة العربية السعودية، وله ما يقارب 50 بحثاً منشوراً في مجلات عربية وأجنبية، وتتركز اهتماماته البحثية على صعوبات التعلم واضطرابات الانتباه والنشاط الحركي الزائد والموهبة والتفوق والجودة والاعتماد الأكاديمي. شارك في العديد من المؤتمرات العربية الدولية. دكتور صعبي تفضل، معك 15 دقيقة، وإذا بتحب نترك السؤالات لآخر السيشن. شكرا. كل الشكر دكتورة ميشيل أسمر، وحقيقة أنتهز هذه الفرصة لكي أتقدم بجزيل شكري وعظيم امتناني إلى جامعة قطر على تنظيم هذا المؤتمر. ويعني حقيقة الدكتورة ميشيل هي عضو في اللجنة العلمية واللجنة التحضيرية لهذا المؤتمر، وأنا أترأس اللجنة العلمية لهذا المؤتمر. وأيضا شكري وتقديري موصولين للحضور الكرام من مختلف أرجاء الوطن العربي الكبير. ومع مسك الختام حقيقة مع زملائي الذين سيقدمون أوراقهم العلمية، دكتور حسين من جمهورية مصر العربية الشقيقة، ودكتورة أيضا صافية من جمهورية الجزائر الشقيقة. موضوعنا حقيقة يتناول واقع ممارسة أعضاء هيئة التدريس في جامعة السلطان قابوس لمبادئ التصميم الشامل للتعلم من وجهة نظر الطلبة ذوي صعوبات التعلم. حقيقة واضح الآن دكتورة ميشيل؟ نعم، واضح. المحتويات البرزنتيشن سيتضمن حقيقة مقدمة وطريقة وإجراءات ونتائج، وأخيرا التوصيات. حقيقة بأن الزملاء والدكتور ماجد سالم من جامعة الملك سعود قد تناول بشيء من التفصيل حول التصميم الشامل للتعلم، وأيضا الدكتور محمد الطراوني والزملاء الذين كانوا في الجلسة الافتتاحية. ويعني كل ذلك يدور حول مفهوم إطار شمولي، توفير بيئة من عملية التعلم والتعليم لدى الطلبة العاديين والطلبة ذوي الإعاقة. هذا المفهوم تكمن فلسفته بأن يعني يكون هنالك نوع من المواءمة ما بين علوم القائمة على الدماغ وعلى النيوروساينس واستخدام التكنولوجيا بالإضافة إلى الهندسة المعمارية. هذا كله ربما يكمن حقيقة في المبادئ اللي ستتضمنها هذه الورقة العلمية إن شاء الله
من قضية الريبريزنتيشن، وهو أول مبدأ من مبادئ التصميم الشامل للتعلم، والأداء والمشاركة. وربما يعني حقيقة نحن كمدرسين وكأعضاء هيئة التدريس في الجامعات أو في مؤسسات التعليم العام لابد حقيقة أن نوظف هذه الجلسات العلمية في الاستفادة من توظيف المبادئ للUDL في تدريس أبنائنا الطلبة، سواء كانوا من الطلبة العاديين أو الطلبة ذوي صعوبات التعلم أو الطلبة ذوي الإعاقة. حقيقة كما تشاهدون أنه هذه المبادئ اللي أيضا أشار إليها الدكتور ماجد سالم أمس، وهي أيضا في اللغة العربية، كيف عملية الانجيجمنت أو المشاركة في أول اللون الأخضر، وكيف أنه أنا أستطيع أن أوفر بيئة داخل الفصول الدراسية لمشاركة الطلبة، كيف أني أستخدم نوع من التعاون، كيف أوظف الأساليب السلوكية، أساليب التعليم القائمة على المنهج السلوكي أو المنهج المعرفي أو المنهج الاجتماعي، من خلال تعلم تعاوني، من خلال الكوتيشنج، التدريس التشاركي، وإلى غير ذلك من هذه الأمور. طريقة عرضي أنا كمدرس، سواء كنت في التعليم العام أو في التعليم الجامعي، كيف أنه أنا أستطيع أن أوصل هذه الكلمات وهذه المفردات وهذه الرموز إلى الطلبة بطريقة سهلة، ويستطيع هؤلاء الطلبة أن يكونوا من خلال محاضرتي أو من خلال هذا المقرر على امتداد فصل دراسي بنية معرفية يستطيع هذا الطالب أن يوظفها فيما بعد في حياته الجامعية أو خارج أسوار الجامعة. قضية الأداء والتعبير، كيف الأكشن والإكسبريشن مهم جدا حقيقة، إنه إحنا كأعضاء هيئة التدريس كيف نوظف استراتيجيات متعددة، كيف إنه نعمل مجموعة من الأسايمنتس أو التمرينات أو الأنشطة في مناهجنا التعليم العام أو التعليم الجامعي، نستطيع من خلالها أن يعني نقحم هذا الطالب في عمل جماعي، بروجكت معين، مشاريع، يعني أعمال بحثية قائمة على المشاريع الجماعية أو الفردية بشكل يعني خاص. فحقيقة هذا يقودنا للحديث عن الطلبة ذو الإعاقة بجامعة السلطان قابوس. حقيقة بأنه جامعة السلطان قابوس كما تفضل الدكتور محمد الطراوني أمس، وهو عضو من الأعضاء المساهمين في صياغة الاتفاقية الدولية لحقوق الأشخاص ذوي الإعاقة، يعني استجابت سلطنة عمان وأقرت قانون رعاية الأفراد ذوي الإعاقة من خلال قانون، وانعكس هذا القانون على توظيف برامج تعليمية ومنها جامعة السلطان قابوس. وحقيقة في عام 2009 بدأت جامعة السلطان قابوس باستقبال هؤلاء الطلبة في مختلف كليات الجامعة وأقسامها، وبدأت حقيقة بالطلبة ذوي الإعاقات الجسدية، الحركية، الصحية، الإعاقة البصرية. والحمد لله يعني كنت أنا عضو في اللجنة على مستوى الجامعة في عمل اتفاقية لاستقبال طلبة من ذوي الإعاقة السمعية، والحمد لله الآن لدينا طلبة يدرسون في بعض الأقسام في كليات الجامعة من ذوي الإعاقة السمعية. طبعا هذا النظام وهذا القبول لهؤلاء الطلبة لابد أن يكون هنالك حقيقة قسم تابع لعمادة شؤون الطلبة وقسم شؤون الطلبة ذوي الإعاقة، هذا من خلال يعني علاقات الشخصية والأكاديمية والبحثية معهم. أرى بأنه يقدم خدمات حقيقة لتحسين جودة الحياة لدى الطلبة ذوي الإعاقة من خلال توفير المساكن، توفير الخدمات الصحية، توفير الخدمات التعليمية. حتى لدينا كلية ربما تكون هي نموذج للكليات، هي كلية الآداب التي حقيقة أمن الأقسام بداخلها ومبناها، وهذا يتوافق مع دكتورة أحلام ومع العمارة، وكيف نطور تسهيل البيئة والبناء لخدمة الطلبة ذوي الإعاقة.
هذه الكلية حقيقة تسهل حتى لغة برايل للدكتور مكتوبة على كل باب، دكتور في لغة برايل، حتى يستطيع الطالب ذوي الإعاقة البصرية يستدل على الدكتور في أقسام هذه الكلية. فهذا القسم حقيقة يقدم مجهودات يعني يشهد لها القاصي والداني في جامعة السلطان قابوس. واليوم كان لدينا تقديم ورشة في لغة الإشارة للطلبة لأعضاء هيئة التدريس وللطلبة الملتحقين في كلية التربية من ذوي الإعاقة السمعية. حقيقة هذا الأمر يقودنا للحديث عن واقع التصميم الشامل للتعلم في التدريس الجامعي. حقيقة أنه أنا أرى، وهذه وجهة نظر شخصية، بأنه التدريس ما زال الطابع التقليدي هو المحاضرة، وهنالك كتاب ومقرر في التعليم الجامعي وليس في التعليم الدراسات العليا أقصد هنا. وبالتالي يعني الطالب مقيد في كتاب، الطالب مقيد في منهاج، الطالب مقيد في اختبارات تكون من ضمن included من هذا التكست بوك. فيعني على الطلبة العاديين، أقصد الطلبة الغير من غير ذوي الإعاقة، هل نحن كأعضاء هيئة تدريس في هذه الجامعات ننظر إلى مبادئ التصميم الشامل للتعلم ونوظفها قبل هذا المؤتمر؟ حقيقة أنا من خلال خبراتي أجد بأنه وجود كتاب والتزام عضو هيئة التدريس في تدريس هذا الكتاب وأيضا في الاختبارات، هذا ربما يعني يقود إلى النظام التقليدي في التدريس والمتبع في أغلب جامعاتنا العربية. هذا الطلبة الجامعيين العاديين، فما بالك في الطلبة ذوي الإعاقة؟ وأنا من خلال يعني وجود عدد على مر السنوات في جامعة السلطان قابوس وفي جامعة نجران، حقيقة كان هنالك عدد كبير جدا من الطلبة ذوي يعني يلتحقون في مقررات اللي أنا بدرسها بحكم التخصص طبعا أولا، وثانيا انه اجد ان هنالك معاناه. وكنت اليوم قد تحدثت مع الدكتور الذي قدم عن المكتبه الرقميه وقلت اين المكتبات العربيه في جامعاتنا التي تعمل على رقمنه هذه الكتب وهذه المناهج لكي تكون هذه الكتب في متناول الطلبه بطريقه سوفت كوبي. يتعذب الطلبه ذوي الاعاقه البصريه في الحصول على برامج تستطيع ان تحول البي دي اف او الايمج تو وورد مثل الكونفرتر الموجود في اللغه الانجليزيه. طبعا احنا الطريقه والاجراءات لا اطيل عليكم. كان هنالك تعاون مع قسم شؤون ذوي الاعاقه في جامعه السلطان قابوس، ووزعنا الاداه التي تضمنت مبادئ التصميم الشامل من خلال ما يسمى بالمنهج الوصف المسحي الذي استهدف جميع الطلبة ذوي الإعاقة في جامعة السلطان قابوس. هذه طبعا صور لخريجين من جامعة السلطان قابوس حققوا الدرجة الجامعية الأولى. المجتمع تألف من 74 طالب وطالبة ملتحقين بالجامعة للعام الدراسي هذا طبعا. وبينما العينة كانت بأسلوب ما يسمى بالconvenience sampling أو ما يسمى بالعينة المتيسرة، يعني استطعنا أن نرسل الأداة لكل الطلبة بالتعاون مع قسم شؤون الطلبة، لكن حقيقة لم يعني يستجيب على هذه الأداة سوى 39 طالب وطالبة، وهذا هو بأسلوب العينة المتيسرة وليس هنالك أسلوب آخر غير هذا الأسلوب لأنه كانت الأداة إلكترونية. هذا يعني جدول ووصف بسيط ومختصر خلينا نقول المتغيرات التصنيفية من الذكور والإناث، وهو يمثل ويجسد واقع وجود الطلبة ذوي الإعاقة في أقسام وكليات جامعة السلطان قابوس. في نوع الإعاقة لدينا ذوي الإعاقة السمعية والبصرية والجسمية والصحية. وحقيقة بأنه لدي الآن في أحد المقررات طلبة من ذوي الإعاقة البصرية وطلبة من ذوي الإعاقة الفيزيكال ديسابيليتيز وفي طلبة عندهم أمراض مزمنة موجودين معي في مقرر. طبعا ربما تستغربون انه يا هل ترى معقول في يعني هنالك طلبه ملتحقين؟ نعم ملتحقين في الكليات العلميه ولا يقتصر على الكليات الانسانيه.
هذا يعني كل الزملاء تدرجوا وتذكر يعني تحدثوا فيه. الدكتور اليوم كان في عن النيرو ساينس وعلم النفس، علم النفس، وكيف عملية توظيف التكنولوجيا في الكشف عن بعض خلينا نقول الاشياء المعرفيه من ذاكره وادراك وانتباه والعمليات النفسيه الاساسيه لدى الانسان وعمليه التفكير اللي يعني كان يقودها الدكتور بتصور جميل في المحاضره في وقت الظهر بتوقيت عمان. هذه الأداة حقيقة تضمنت ثلاث مجالات، وهي التمثيل والتعبير والمشاركة، الأكشن اكسبريشن والريبريزنتيشن والانجيجمنت. وكل يعني مجال من هذه المجالات تضمن 6 فقرات وبمجمل 18 فقرة وزعت حقيقة بالتساوي. يعني عرضنا هذه الأداة على زملائي في كلية التربية في جامعة السلطان قابوس، وتحققنا من هذه الأداة على الطلبة العاديين بعين بايلوت ستدي كما هو موجود أمامكم في النقطة الرابعة. وهذا يعني دايجرام أو يعني خلينا نقول شكل يوضح توزيع الفقرات وفق مبادئ التصميم الشامل للتعلم، وهي موزعة بالتساوي على المشاركة والأداء والتعبير وأيضا التنفيذ. دكتور زعبي أعتذر دقيقتان. ايوه، فيعني التصميم كان على جوجل درايف وكان باستخدام مقياس ليكرت الثلاثي، ومن اجل حكم هذا الادوات تم استخدام المدى يعني طول الفئه اعلى قيمه 5 ناقص ادنى قيمه 1، وقسمناها على 3 مستويات. طلع طبعا هذا المستوى كما ترونه امامكم. ويعني حقيقه النتائج يعني كانت السؤال الأول: ما واقع ممارسة أعضاء تدريس المبادئ التصميم الشامل للتعلم من وجهة نظر الطلبة ذوي الإعاقة في جامعة السلطان قابوس؟ كانت في المعدل طبعا. يعني أنا يعني راضي عن هذا، لأنه الموضوع من وجهة نظر الطلبة ذوي الإعاقة يعني عبروا، وهذا وفق تقديرات هؤلاء الطلبة كان في الوسط يعني. وأنا أعتبر هذه يعني ناحية إيجابية من أجل نشر الوعي لدى الطلبة لدى أعضاء التدريس كذلك في التصميم الشامل للتعلم. لا توجد هنالك حقيقة فروق تعزى للمتغيرات التصنيفية من جنس ونوع وإعاقة. وأكتفي في التوصيات حقيقة، وهذه التوصيات يعني مهم جدا أن نعقد ورش تدريبية ونشجع أعضاء هيئة التدريس على تطبيق مبادئ التصميم الشامل للتعلم. كل الشكر والتقدير، وأعتذر إن كان هنالك إطالة، لكن أمامي على المونيتور 14 دقيقة و35 ثانية. شكرا دكتور زعبي للمعلومات القيمة وهالبرزنتيشن والوقت وعلى احترام الوقت كمان. شكرا. أود أن أذكر الحاضرين السؤالات إذا بتحبوا بالشات بوكس نتمكن من النقاش من بعد الورقتين التاليتين. سأقدم الآن الدكتور صابر عبد الغني. دكتور ميشيل، أنا آسفة بس دكتور صابر عنده مشكلة بالدخول، يمكننا الانتقال إلى الدكتورة صافية إلى أن يستطيع الدخول. أكيد. سأقدم دكتور صفية تنسوت، هي أستاذة محاضرة في جامعة الجزائر 2، حاصلة على شهادة الدكتوراه علوم في الأورتوفونية من جامعة الجزائر 2. عملت كمعلمة للأطفال متلازمة داون المدمجين في المدارس العادية بأقسام خاصة التابعة للجمعية الوطنية للإدماج المدرسي والمهني للمصابين بالتريزومية. قامت بنشر العديد من المقالات في مجالات وطنية والمشاركة في تنظيم ملتقيات وطنية ودولية، والمشاركة بمداخلات في ملتقيات كذلك وطنية ودولية. ستتكلم عن التعليم الافتراضي في التدريس الجامعي بين إيجابياته وسلبياته في جامعة الجزائر 2 كنموذج. تفضلي دكتورة. دكتورة مش عم نسمعك الصوت.
دكتورة صوت المايك شغال؟ إيه، صوت مسموع بس إذا في مجال بس تعلي لنا إياه شوي إذا بتريدي. فوليوم. شكرا. بس البرزنتيشن بطلت عم نشوفها، عملي معنا. واضحة؟ نعم تفضلي. الصوت واضح؟ نعم دكتور إذا تفضلي. في مجال تعمليها سلايد شو لو سمحتي للباوربوينت حتى تقدر تبين بشكل أوضح. مظبوط. شكرا. باوربوينت واضح؟ نعم واضح. تفضلي دكتور. شكرا دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أشكر كل الطاقم القائم على فعاليات دكتور صفية بعتذر منك بس الصوت بعيد كتير. كرمال الحضور يقدر يسمعك مظبوط. حاول أعلي صوتي. تمام؟ صوتي هكذا مسموع؟ أحسن أكيد. أحسن. شكرا. إذا أمر مباشرة لعرض ملخص عن الدراسة التي قمنا بها من خلال دراسة ميدانية عن التعليم الافتراضي في التدريس الجامعي بين إيجابياته وسلبياته جامعة الجزائر 2 نموذجا. إذا خلال السنوات الأخيرة تطور ميدان تكنولوجيا المعلومات والاتصالات تطورا مذهلا مما أثر على التعليم فازداد المهتمون به. ومع هذه التغيرات والاتجاهات العالمية نحو التعلم الذاتي والتعليم المستمر توجهت الأنظار إلى أشكال وأنماط أخرى من التعليم مثل التعليم عن بعد، التعليم الإلكتروني، التعليم المفتوح والتعليم الافتراضي. كافة الوسائل التكنولوجية نقصد بالتعليم الافتراضي الوسائل التكنولوجية بمختلف أشكالها المتاحة بنظم تكنولوجيا المعلومات والاتصالات عبر شبكة الإنترنت في نقل وتوصيل وتبادل المعلومات والآراء والأفكار بين الأطراف المشاركة في العملية التعليمية في أي وقت وفي أي مكان في أقصر وقت ممكن وأقل جهد وأكبر فائدة وأقل تكلفة. هذا النوع من التعليم يلغي جميع المكونات المادية للتعليم كالمباني الجامعية والصفوف الدراسية، إنما يعتمد فقط على وسائط التعلم التكنولوجية كالدروس الافتراضية والكتاب الإلكتروني والمكتبة الافتراضية والمجموعات الدردشة والنقاش وغيرها من الوسائط المعتمدة. نقصد إذن أيضا بالجامعة الافتراضية هي الجامعة التي تعتمد عن التدريس عن بعد، تقوم بتوفير فرص التعليم العالي للطلاب مستخدمة بذلك تكنولوجيا المعلومات والاتصالات لتوصيل خدماتها وبرامجها ومقرراتها ومدهم بالتعليم الأكاديمي أيضا. أكثر ما يميزها أنها بيئة مرنة للتعلم تتخطى حدود الزمان والمكان، يجلس فيها المتعلمون أمام أجهزة الكمبيوتر في أي مكان يناسبهم، يدرسون مقررات على الخط المباشر بالويب من خلال مواقع محددة، وكما تتميز بالسرعة الفائقة والقدرة العالية على الاتصال. إذا من أنواع التعليم الافتراضي لدينا التعليم الذاتي أو التعلم الذاتي. يكون هذا التعلم إذن عن طريق الاعتماد على المدرب بالدخول إلى برنامج معين تم تصميمه لأغراض معينة والتدرب عليه وأداء كافة التمارين والنشاطات المطلوبة لإنجاز مهمته. أما التعليم الغير المتزامن نقصد به هنا تنزيل الطالب للدروس من موقع المؤسسة التعليمية ويحصل على دورات أو حصص وفق برنامج دراسي مخطط ويشارك في المنتديات والمناقشات عن طريق البريد الإلكتروني في الوقت الذي يريده. أما التعليم المتزامن أو المقصود به هو التعليم المباشر أيضا، وهو تبادل المعلومات إما صوتيا أو مرئيا بين الأستاذ والطالب في نفس الوقت الفعلي لتدريس المادة. وأخيرا التعليم المدمج هو أو يسمى أيضا بالتعليم المختلط، وهو التعليم الذي يشمل على مجموعة من الوسائط يتم تصميمها لتكمل بعضها البعض، ينتج فيها بين التعليم
في الفصول التقليدية والتعليم غير المتزامن والمتزامن. من أهم طرق التعليم الافتراضي لدينا تقديم المحتوى، التفاعل والتطبيق. بالنسبة لتقديم المحتوى، تعتمد طرق تقديم المحتوى على المحاضرة الإلكترونية، وهي ملفات صوتية، فيديو أو ملفات نصية يمكن تحميلها على الجهاز الشخصي للطالب على روابط يضعها الأستاذ ذات فائدة للطالب. لدينا أيضا العروض الإلكترونية، وهي وسائط بصرية لشرح الحقائق يقوم فيها الأستاذ بأداء مهمة محددة أو حل مشكلة معينة. أما التعليم المبرمج الإلكتروني فهي عبارة عن برامج تحتوي على وحدات تعليمية مجزأة إلى صفحات مترابطة على الشبكة تحدد فيها مسارات متعددة للتفاعل. التعلم التعاوني الإلكتروني، ونقصد به هنا يتمكن الطالب من خلاله من تحقيق هدف تعليمي محدد، وتنظم النقاشات عن طريق لوحات المناقشة أو الدردشة أو البريد الإلكتروني للوصول إلى تصور نهائي للبحث أو للمشكلة. بالنسبة لطرق التفاعل، لدينا مجموعة من طرق يستعملها أيضا تستعمل في التعليم الافتراضي. لدينا ما يسمى بالمناقشة الجماعية الإلكترونية، هي إحدى التفاعلات التي تسمح بتبادل الأفكار داخل سياق واحد مقدم عن طريق الأستاذ الذي يقوم بدور المسير. لدينا أيضا العصف الذهني الإلكتروني، وهو أسلوب في التفكير الإبداعي يهدف إلى إثارة التفكير وابتكار الأفكار واقتراح الحلول، وهي تقنية يستخدمها مجموعة من الأفراد لإيجاد حل مشكلة ما لجمع الأفكار التي تخطر ببال أفرادها بصورة عفوية. أخيرا، لدينا أيضا الندوة الإلكترونية، وهي عبارة عن مناقشة صغيرة من طلبة يقوم كل عضو بدراسة جانب معين من الموضوع، وبعد إعداد الدراسة يعقد أعضاء المجموعة ندوة أمام الفصل كله، وفيها يعرض كل عضو ملخص للدراسة التي أعدها. بالنسبة لطرق التطبيق، لدينا طريقة حل المشكلات، وفيها تطرح مشكلة بحثية على الطلبة، حيث يطلب الأستاذ من الطالب توظيف ما تعلمه لحل المشكلة، ولكن بشكل فردي، ومن ثم يمكن للطلبة مناقشته بواسطة البريد الإلكتروني أو الدمج. لدينا أيضا طريقة لعب الأدوار إلكترونيا، وهو أسلوب حديث في مجال التدريس وفعال، حيث يجعل الطلبة يفهمون جيدا انفعالات وأحاسيس وسلوكيات الآخرين في مواقف معينة، ويتضمن هذا الأسلوب استخدام سلوكيات حقيقية في مواقف تخيلية. هذه المواقف مرتبطة بالحياة الواقعية. لدينا أيضا دراسة الحالة إلكترونيا، وهو تقديم الأستاذ حالات حقيقية، إما عرضا حيا مباشرا أو مكتوبا أو مسجلا صوتيا أو الصوت والصورة معا، يتم من خلالها تحديد مجالات محددة لبعض المشكلات بغرض مساعدة الطلاب على فهم أساليب حل المشكلات واتخاذ القرار. أيضا طريقة الواجبات الإلكترونية، يحدد من خلالها الأستاذ واجبات شهرية تحدد فيها الأنشطة المطلوبة من الطالب القيام. نعرج بكم إلى التعليم الافتراضي في الجامعات الجزائرية. إذا بغرض تحسين نوعية التكوين في الجزائر، تم إطلاق المشروع الوطني للتعليم الافتراضي عن بعد، والذي يهدف إلى استعمال التكنولوجيا وشبكة الإنترنت لتحسين مستوى التعليم وتحقيق النوعية. وقد شرعت وزارة التعليم العالي والبحث العلمي منذ سنة 2003 في تجهيز كل المؤسسات الجامعية بالمعدات المتخصصة لتحقيق هذا المشروع، وقد تم توسيع هذه الشبكة في بداية الدخول الجامعي 2009-2010، حيث تم تزويد الجامعات بمخابر افتراضية وقاعات تدريس متعددة الوسائط موصولة بالشبكة الإنترنت. وعد أيضا التعليم الافتراضي في الجزائر كسند للتعليم الحضوري، حيث يدعمه ويقويه. لعل أهم جامعة في الجزائر هي جامعة مسيلة محمد بوضيان،
وهي خير مثال عن التعليم الإلكتروني في الجزائر، حيث تصدرت حسب آخر تصنيف للموقع الأسترالي الشهير يونيراك من حيث مدى شهرة المواقع الإلكترونية للجامعات التي نالت الاعتراف أو الاعتماد الأكاديمي، حيث احتلت المرتبة الأولى والمرتبة الأولى وطنيا والمرتبة 26 إفريقيا. نعود بكم أيضا إلى جامعة الجزائر، هي مكان البحث والدراسة الداعمة. أنشئت جامعة الجزائر بمقتضى المرسوم التنفيذي المؤرخ في 22 أكتوبر 2009، كما تم إعادة تسميتها باسم الأستاذ الدكتور أبو القاسم سعد الله في نوفمبر 2014. تألف من 4 كليات ومعهدين ومركز لتعليم اللغات، وهي كلية العلوم الإنسانية، كلية العلوم الاجتماعية، كلية اللغة العربية وآدابها واللغات الشرقية، كلية اللغات الأجنبية، معهد الآثار، معهد الترجمة، مركز التعليم المكثف للغات. حرصت جامعة الجزائر على المزج بين النوعين من التعليم بصورة تجمع بين مزايا النظامين معا، أي استخدام التعليم عن بعد كجزء مكمل ويقع في قلب التعليم. تستعمل جامعة الجزائر بلاتفورم لتحقيق التعليم الافتراضي. إذا من أهداف هذه الدراسة هو التعرف على إيجابيات وسلبيات التعليم الافتراضي من خلال وجهة نظر طلاب وأساتذة جامعة الجزائر. استعملنا في هذه الدراسة المنهج الوصفي التحليلي، والذي يهتم بدراسة الظواهر أو المشكلات العلمية من خلال القيام بالوصف بطريقة علمية، ومن ثم الوصول إلى تفسيرات منطقية لها دلائل وبراهين تمنح الباحث القدرة على وضع أطر محددة للمشكلة، ويتم استخدام ذلك في نتائج البحث. تمثلت عينة الدراسة في 80 طالبا من مختلف التخصصات في جامعة الجزائر، 40 أستاذ تم اختيارهم بطريقة. بالنسبة للجنس اخترنا كلا الجنسين ذكر وأنثى، بل الطلبة كانت مستويات الطلبة مستويات الليسانس والماستر والدكتوراه. بالنسبة للأساتذة كامل الأساتذة كانوا متحصلين على الدكتوراه بدرجة أستاذ عالي أو درجة أستاذ محاضر صنفة أو صنف. دكتورة صفية 3 دقائق عملي معروف. نعم 3 دقائق. نعم. تمثلت وسيلة الاستبيان من إعداد وسيلة الاستبيان هو من إعداد الباحثة الجزائرية تونس عباسية سنة 2013، يحتوي على 3 محاور أساسية، وهي مهارات أساتذة التعليم العالي والطلبة في استخدام الإعلام الآلي والإنترنت. ثانيا المحور الثاني يتمثل في اتجاهات الأساتذة والطلبة نحو التعليم الافتراضي. أما ثالثا وأخيرا فهو محور حول المعوقات التي تواجه الأستاذ والطالب عند تطبيقه للتعليم الافتراضي. تم توزيع الاستمارة على العينة المختارة عشوائيا، وتم استعادة الاستمارة وتفريغ البيانات في الجدول. تمثلت النتائج فيما يلي: درجة امتلاك مهارة استخدام الإعلام الآلي والإنترنت كانت كبيرة لدى الأساتذة والطلاب إلى حد سواء، كما أن لاحظنا من خلال النتائج أيضا موافقة الأساتذة عموما على التوجه على تطبيق التعليم الافتراضي في التعليم الجامعي بنسبة 47%. أيضا لاحظنا تقبل الطلاب فكرة استخدام، كما توجه الأساتذة إلى وجود معوقات في تطبيق التعليم الافتراضي بنسبة. الطلبة فقط كانت لديهم قناعة بوجود معوقات في تطبيق التعليم الافتراضي بنسبة 48%. في الاستنتاج العام، في الاستنتاج الأخير، استنتجنا في الأخير امتلاك طلاب وأساتذة جامعة الجزائر مؤهلات في التعليم الآلي والإنترنت تمكنهم من الخوض في التعليم الافتراضي في الجامعة. كما استنتجنا أيضا تقبل فكرة التعليم الافتراضي كتعليم موازي للتعليم التقليدي بالنسبة للطلبة والأساتذة إلى حد سواء،
ولكن ليس كبديل للتعليم لعدة معوقات أيضا تحول دون الوصول إلى بالتعليم الافتراضي إلى ما يجب عليه أن يكون، قلة التكوين وعدم توفر على شبكة الإنترنت بشكل مستمر ودائم مع زيادة العبء التدريسي. وأخيرا عدنا ببعض التوصيات المهمة، وهو ضرورة توعية الطلبة والأساتذة على أهمية التعليم الافتراضي بتنظيم دورات تكوينية وندوات تحسيسية وتوجيهية في مجال استخدام تكنولوجيا التعليم الافتراضي ومتابعة المستجدات الحاصلة فيها. أيضا الاهتمام بتطوير وصيانة البنى التحتية للتكنولوجيا المستخدمة في الجامعات الافتراضية وتوفير التسهيلات اللازمة للخدمات الإلكترونية المقدمة فيها. أخيرا ضرورة حرص الجامعة الافتراضية على توفير بيئة تفاعلية تتوفر فيها جميع العوامل الجذابة للطلبة والأساتذة مع توضيح الأدوار المطلوبة التي عليهم أداؤها ضمن منظومة الجامعة الافتراضية. أتيت إلى نهاية هذا الملخص، أشكر الجميع على حسن الإصغاء. أستاذتي رئيسة الورشة، أعيد إلى حضراتكم الكلمة وشكرا. شكرا دكتور صفية على هذه التقديم القيم. سنناقش السؤالات مثل ما قلت بالأول بآخر الجلسة. راح تفضل أقدم هلا دكتورة نجوى جبالي بن عبد الكريم. صار في تغيير صغير بالبروجرام من وراء مشهد تقني بفتكر مع الدكتور حسين. إذا بتسمحوا لي أقدم دكتور نجوى جبالي بن عبد الكريم. هي أستاذة تربية خاصة وأستاذة مساعدة في المعهد العالي للتربية المختصة جامعة منوبة تونس، حاصلة على شهادة الدكتوراه في علوم التربية، ولها أبحاث عديدة حول العلاقة إدماج التلاميذ في وضعية إعاقة سماعية بالمدارس العادية بمفهوم الذات المدرسية لديهم، وعلاقة تملك المعلمين لمنهجية التدريس، مفاهيم التربية السكنية بالاتجاهات السكنية للمتعلمين في السنة السادسة من التعليم الأساسي. دكتورة نجوى تفضلي. دكتورة نجوى الصوت من معروف. دكتورة نجوى عم تسمعيني شيء؟ تسمعونني؟ اي نعم دكتورة نجوى. اوكي شكرا. شكرا. إذا بتريدي دكتورة نجوى بس البرزنتيشن تحطي لنا اياها باوربوينت فورمات. عرفته غير معروف؟ ممكن تودعيها سلايد شو دكتورة، بس حتى نبين عندك لو سمحتي. نعم؟ سلايد شو إذا بتريدي، يعني وين ما أنت هلا على إيدك اليمين في مش الأيقونة اللي دغري من بعد ما أنت واقفة عليها 3 أيقونات، نزل الكرسور لتحت مكتوب يعني كومنتات. بطريقة العرض دكتورة نجوى تنعرض عرض. اوكي دكتورة نجوى إذا بتنزلي وين ما مكتوب كومنتار تحت بالكرسور على الأورنج على اليمين، نزول غريبة كان لباس. دكتورة نجوى نعم روحي على ميلة اليمين، انزلي على ميلة اليمين على كعب البرزنتيشن، على اليمين. نعم أنا نزلت. راح الشير سكرين من عندك. اوكي go ahead please share screen again. اوكي سأعيد. اوكي هلا اوكي نعم. بس السلايد شو برزنتيشن اذا في مجال، يعني وين الفوليوم؟ ايه مزبوط. تمام. اوكي شكرا. ثانك يو فيري ماتش. سوري. تفضلي. شكرا دكتورة. شكرا دكتورة على هذا التقديم. أحاول أن أختصر نظرا لضيق الوقت. إذا البحث هو عنوانه درجة توفر الخدمات الجامعية للطلبة ذوي الإعاقة في التعليم العالي التونسي ومدى نجاعتها من وجهة نظرهم، أي من وجهة نظر الطلبة الذين زاولوا تعليمهم في الجامعة. هذا البحث
هو مشترك مع طالبة عندي ماجستير بحث اسمها الأستاذة خولة الجبري. مخطط العرض كالتالي: ينقسم إلى نجد فيه الإشكالية وأسئلة البحث، الإطار النظري فيه تحليل المفاهيم، الدراسات السابقة، الفرضيات والمتغيرات، ثم الإطار التطبيقي، أداة البحث، عينة البحث، تحليل النتائج ومناقشتها. إذا انطلق البحث من إشكالية كبيرة، وهو أن التعليم العالي أصبحت له أهمية كبيرة في القرن ال21، حيث يسعى إلى تحقيق أهداف استراتيجية في مختلف الاختصاصات، وأمام تواجد عدد كبير من ذوي الإعاقة الذين تحصلوا على شهادة البكالوريا في تونس وانضمامهم إلى الصفوف في الجامعة، أصبح من الضروري دمجهم في مؤسسات التعليم العالي وتكييف البيئة الجامعية لتقديم أفضل الخدمات لهم، كل حسب حاجاته ونوع إعاقته، وذلك تحقيقا لمبدأ المساواة وتكافؤ الفرص، إلا أن هناك العديد من الصعوبات التي تواجه من ذوي الطلبة من ذوي الإعاقة خلال فترة تعليمهم العالي، حيث تحتاج هذه الفئة إلى مجموعة من الخدمات التي تتناسب مع قدراتهم وتسهل دمجهم في الفضاء الجامعي. أمام تواجد هذه الفئة في الجامعة، إذن طرحنا الأسئلة التالية لدراستنا، وهي: ما هو واقع دمج الطلبة ذوي الإعاقة بمؤسسات التعليم العالي التونسي؟ ما مدى توفر الخدمات الجامعية للطلبة ذوي الإعاقة في مؤسسات التعليم العالي التونسي؟ هل تختلف درجة توفر الخدمات الجامعية حسب متغير نوع الإعاقة ومجال الخدمة الجامعية؟ ما مدى فاعلية الخدمات الجامعية للطلبة ذوي الإعاقة في مؤسسات التعليم العالي؟ هل تختلف فاعلية الخدمات الجامعية هنا حسب متغير نوع الإعاقة ومجال الخدمة الجامعية؟ إذا نريد من خلال هذه الدراسة التعرف على واقع دمج الطلبة ذوي الإعاقة بمؤسسات التعليم العالي التونسي، التعرف على واقع الخدمات التعليمية المقدمة للطلاب ذوي الإعاقة، والتعرف على درجة نجاعة هذه الخدمات. نجد في المفاهيم ذوي الإعاقة المدمجين، وهم نجد ذوي الإعاقة السمعية، ذوي الإعاقة الحركية، وذوي الإعاقة البصرية. ثم أيضا شرحنا ما معنى الخدمات الجامعية. هنا الخدمات الجامعية حسب كل نوع من الإعاقة. الفرضيات والمتغيرات كانت كالتالي: توجد فروق ذات دلالة إحصائية على مستوى درجة توفر الخدمات الجامعية تعزى لمتغير نوع الإعاقة، وفي نفس الوقت درسنا درجة فاعلية هذه الخدمات أيضا حسب متغير نوع الإعاقة. إذا هنا درسنا حسب متغير نوع الإعاقة درجة توفر هذه الخدمات ثم درجة فاعليتها. أيضا درسنا درجة توفر الخدمات الجامعية حسب مجال الخدمة الجامعية، ثم درجة فاعلية هذه الخدمات الجامعية حسب مجال الخدمة الجامعية. عينة البحث تتكون من ذوي الإعاقة السمعية، الحركية، والإعاقة البصرية. كانت أداة البحث كالتالي، وهو استبيان موزع على ذوي الإعاقة التي بأصنافها التي ذكرتها في السابق. هنا الاستبيان كل إعاقة أو كل صاحب إعاقة له استبيان خاص به حسب ما يتطلبه من تكييفات خاصة به. نجد أيضا البيانات الشخصية. ثم القسم الثاني في الاستبيان هي الخدمات الجامعية، قسمناها في 6 محاور: الأدوات والوسائل المساعدة كل حسب إعاقته، الخدمات الإرشادية الأكاديمية، البرنامج الدراسي، المدرسين، المباني وقاعات التدريس، ثم المكتبة أين يدرس الطلبة ويحصلون على البحوث. إذا تحليل النتائج ومناقشتها. بالنسبة لسؤال البحث الأول، وهو: ما مدى توفر الخدمات الجامعية للطلبة ذوي الإعاقة في مؤسسات التعليم العالي التونسي وما مدى فاعليتها؟ نجد درجة توفر الخدمات الجامعية تراوحت بين قليلة وغير متوفرة، حيث توفر أغلبية الخدمات لفئة الطلاب ذوي الإعاقة البصرية. إذن في المرتبة الأولى نجد ذوي الإعاقة البصرية هم من لهم خدمات متوفرة أكثر ثم تليها الإعاقة الحركية، ثم نجد الإعاقة السمعية في المرتبة الأخيرة من حيث درجة توفر الخدمات في المؤسسات في مختلف المجالات. بالنسبة لدرجة توفر الخدمات الجامعية بمؤسسات التعليم التونسي المقدمة لهذه الفئة فهي ضعيفة في مجال الخدمات. يعود ذلك ويفسر ذلك بعدم تأهيل المباني والقاعات والممرات وعدم مطابقتها للمعايير والمواصفات المنصوص عليها في كراس شروط البناء بالرغم من وجود جامعات حديثة البناء.
عدم تجهيز مؤسسات التعليم العالي بالأدوات والوسائل المساعدة للطلبة ذوي الإعاقة، افتقار نسبة من المدرسين والإطار الإداري للخبرة الكافية للتعامل مع الطلبة ذوي الإعاقة، تجهيز مؤسسات التعليم العالي يتطلب تكاليف كبيرة تثقل كاهلة الدولة، مما يصعب عليها تقديم مثل هذه الخدمات. نأتي الآن إلى النتائج الفرضية الأولى. هنا على مستوى توفر الخدمات الجامعية ومدى فاعليتها حسب متغير نوع الإعاقة، نلاحظ أن درجة توفر الخدمات مثل ما بينت على مستوى نجد هنا متوفرة في مجال المدرسين، مجال المنهاج، مجال المباني والقاعات، ومجال الخدمات الإرشادية فقط لصالح ذوي الإعاقة البصرية. وفي مجال الأدوات والوسائل المساعدة كان متوفرا أكثر لذوي الإعاقة الحركية، أما مجال المكتبة فهو متوفر لذوي الإعاقة السمعية. ويعود هذا التقسيم إلى أن ذوي الإعاقة البصرية قد وفرت لهم مؤسسة المنظمة التونسية للدفاع عن حقوق الأشخاص ذوي الإعاقة مؤسسة خاصة، مركز خاص بهم يدرسون في العلاج الطبيعي. إذا أغلب ذوي الإعاقة البصريين يذهبون إلى هذا التخصص وهو العلاج الطبيعي نظرا للظروف التي توفرها هذه المؤسسة. ثم توفر مسعد بالبناية وتواجد القاعات التدريسية بالطابق الأول، تفهم الإدارة لاحتياجات الطلبة وامتلاك الخبرة الكافية للاستجابة لها. أغلب المدرسين في هذا المعهد هم من ذوي الإعاقة البصرية أيضا. يستطيع الطلبة من ذوي الإعاقة الحركية والسمعية الدراسة في المكتبات العمومية دون توفير خدمات خاصة لهم، على عكس الطلبة ذوي الإعاقة البصرية فهم يحتاجون إلى الكتب بطريقة برايل أو حوسبتها. إذا هناك تهميش كبير للطلبة ذوي الإعاقة السمعية مقارنة بذوي الإعاقة البصرية والحركية من حيث درجة توفر الخدمات ومدى فاعليتها. بالنسبة للفرضية الثالثة والرابعة وهو درجة توفر الخدمات الجامعية ومدى فاعليتها على مستوى مجال المنهاج، إذا نسبة وعي قليلة لدى المدرسين والإطار الإداري باحتياجات وخصوصيات الطلبة ذوي الإعاقة، غياب التوعية من قبل المؤسسة الجامعية حيث أجمع أغلب الطلبة ذوي الإعاقة على عدم إعلام المدرسين من قبل الإدارة بتواجد طالب بفصولهم الجامعية. أغلب الخدمات المقدمة للطلبة غير مرتبطة بالإعاقة حيث تقدم لجميع الطلبة دون مراعاة الاحتياجات الخصوصية لهذه الفئة. افتقار مؤسسات التعليم العالي لمختلف الخدمات التي يحتاجها الطلبة ذوي الإعاقة لمزاولة تعليمهم بها نظرا لعدم توفر الأشخاص ذوي الخبرة بهذه المؤسسات. التوصيات الآن على مؤسسات التعليم العالي التونسية العمل أكثر على دمج الطلبة ذوي الإعاقة وذلك تحقيقا لمبدأ المساواة وتكافؤ الفرص وفقا لما نصت عليه القوانين والتشريعات الدولية والتونسية، مثل إعادة تأهيل ما بين المؤسسات التي تتبع وزارة التعليم العالي، تنظيم دورات تكوينية للموظفين والمدرسين الذين على علاقة مباشرة بذوي الإعاقة، توفير منهاج في أشكال مناسبة. وشكرا. شكرا دكتورة نجوى على هذه الورقة التي ناقشتنا فيها وقدمت لنا نتائجها المثمرة. النقاش مفتوح للأسئلة. عندنا سؤال لدكتور سهيل. ايه مظبوط. بدك انا اقدمها ولا بتحبي تقدميها حضرتك؟ تفضلي دكتور، تفضلي. اوكي. دكتور سهيل، في سؤال مطروح عن اضطراب طيف التوحد، هل الأعداد نادرة أم لا دروس لهذا الأمر في دراستكم؟ وفي تمني كمان إعطاء فرصة لذوي الإعاقة العقلية لدخول التعليم العالي. كتبتهم دكتور أنا حقيقة واطلعت عليهم وحاطهم عندي من ليث الإسلام ومن الدكتورة خلود الجاسر، أنا اطلعت عليهم وحطيتهم عندي كملاحظات. حقيقة بأنه موضوع الاضطرابات طيف التوحد ما زال في منطقتنا العربية يعني حديث النشأة، وحتى في الدي اس ام 4 والدي اس ام 5 أو الدليل التشخيصي للاضطرابات اللي عم بيصدر من الامريكان سايكاتريك اسوسيشن، الجمعيه الامريكيه للطب النفسي، هنالك عم بيتكلموا عن 5 فئات للاوتيزم سبيكتروم ديسوردرز او اضطرابات طيف التوحد. جاءوا في النسخه الخامسه من الدي اس ام 5 وحكوا لنا انه متلازمه تريت ومتلازمه التوحد شلناهم وظل عندنا متلازمه اشبرجر بالالماني واسبرجر بالانجليش، متلازمه اسبرجر بالعربي،
وأيضا متلازمة الطفولة والاضطرابات النمائية غير المحدودة. الآن إذا اشتغلنا على DSM-5 أو المقياس التشخيص الخامس أو الدليل الصادر عن الجمعية الأمريكية للطب النفسي، فئة الطفولة واضطرابات النمو الشامل غير المحدودة هاي تترافق مع إعاقات عقلية أو إعاقات فكرية، بينما أشبرجر أو أسبرجر هي متلازمة. يعني خلينا نقول حسب المقاييس عنده مشكلات في السوشيال سكيلز، المهارات الاجتماعيه، شويه مشكلاتهم في اللغه، ما عم يعني بشكل مشكله في الاعاقه الاعاقه العقليه، يعني ما عندهم زي الفئات الاخرى. فهؤلاء الطلبه نستطيع ان نستقبلهم كفئه من الفئات الجديده في جامعاتنا، لانه اوريدي ما في مشكله في خلينا نقول في الجانب الاي كيو او الذكاء. فلكن حقيقه نحتاج الى وجود قاعده بيانات عربيه، قاعده بيانات على مستوى كل دوله في العالم العربي، خلينا نقول مراكز متخصصه عم بترصد لنا هذه الحالات، لانه حقيقه يعني طفل اسبرجر وعم بتقول دكتور سهيل طبيعي قدراته العقليه، لكن عنده مشكله في عمليه التواصل الاجتماعي او اللغوي. بقول لك نعم، هو طفل وممكن ان يكون من المبدعين. هذه الفئه نستطيع ان نستقبلها. اما الفئات الاخرى اللي كانت سابقا متلازمه ريت او خلينا نقول التوحد الكلاسيكي، هذا من الصعب جدا انه لانه يتلازم في نوع من خلينا نقول الكوموربيديتي بين الاوتيزم و خلينا نقول الانتلكتشوال ديسابيليتي، ففي نوع من يعني التقاطع بيناتهم هذول. فهذا يعني جميل جدا ان نستقبل هؤلاء الطلبه، وربما ان هنالك طلبه متواجدين داخل جامعاتنا هم من اضطراب الاسبرجر. السؤال الثاني، انا اتمنى يعني كل جامعاتنا طالما وقعنا على اتفاقيه دوليه لحقوق الاشخاص ذوي الاعاقه، وهنالك حقوق تربويه على المستوى التعليم العام والتعليم الجامعي، ان يعني هذا سؤال ل يعني الدكتوره خلود الجاسر حقيقه، أن ننظر يعني إلى عملية قبولهم وأن نهيئ البيئة الجامعية لاستقبال هؤلاء الطلبة. شكرا دكتورة ميشيل، ويعني هاي إجاباتي. شكرا دكتور زعبي. في سؤال كمان من هل من ناحية التدريس، بفتكر هذا توضيح مطلوب كمان دكتور بطريقة مختصرة عن المعروف، هل من ناحية التدريس أم من الداخل الناحية الإدارية، وما المقصود بها الصعوبات هذا السؤال لي دكتورة. تفضلي. شكرا دكتورة، شكرا، ميرسي، عايشك. إذا بالنسبة للخدمات الجامعية تتمثل فيما يقدم لكل طالب حسب إعاقتهم، حسب المدرسين هنا حسب المجالات. إذا نجد المدرسين، نجد الأدوات والوسائل المساعدة. مثلا من هذه الأدوات تلائم الإضاءة طلبة ذوي الإعاقة في جميع مرافق الجامعة. مثلا توفر الجامعة مركز مصادر لمتابعة الطلبة من ذوي الإعاقة. شيء آخر مثلا تقديم الجامعة برامج تعليمية تتناسب مع ظروف الطلبة. إذا المباني على مستوى المباني والقاعات، على مستوى الخدمات الإرشادية. مثلا من المشاكل الحاصلة في الجامعة، وأن أدرس بالمعهد العالي للتربية المختصة ويتخرج منه مربين مختصين، أن عندنا طلبة ماجستير معناها فاقدي البصر، عندما يتم تنزيل النتائج لا يتمكن الطالب من الاطلاع على نتائجه، وهو شيء خاص به، وإنما يضطر إلى أن يعرض نتائجه على أشخاص آخرين لقراءة هذه النتائج. إذا هنا هذا أيضا تعتبر خدمات خاصة لذوي الإعاقة، لابد من توفيرها كل حسب إعاقته. شكرا دكتورة نجوى. أعتقد أنه وصلنا على ختام الجلسة، وأود قبل ما أشكر الجميع إذا فيني أختتم بكلمتين، هن إنه من خلال كل الأوراق اللي تقدمت اليوم نرى إنه في خبرات
كثير جيده البلاد العربيه ببلادنا المختلفه، وفينا نبني عليها اذا نبدو الخبرات بين بعضنا، وكلنا عم نعيش ذات الصعوبات. يعني بكل الجامعات عم نكون العوائق تقريبا هي ذاتها، هي فيها تكون بفتكر كلكم حكيتوا فيها بالريكومنديشنز تبعولكم عن التكاليف، عن التريننجز، عن تأهيل البيئة المناسبة، عن دمج اللي هو مبدأ مساواة. وبفتكر إذا بلشنا من هون بنكون كلنا ماشيين بالطريق الصحيح. وبس قبل ما اختتم كمان كلمة، نحن كجامعة جامعة القديس يوسف عندنا خبرة اختبرنا بروجرام صغير لذوي الإعاقات الذهنية ضمن الجامعة، وخرجنا أول جروب من حزيران الماضي، وهلا ماشيين بالتو كوهورت. إذا حدا بيحب أكثر من هيك فينا نتبادل برات هذه الورشة، نحكي بالموضوع، بيكون هالشيء أنا بيسرني أتبادل هالخبرة. وعلى هالنقطة رح أشكر الجميع المحاضرين، أولاً دكتور سهيل، دكتور صفية، دكتور نجوى، شكراً جزيلاً. الحاضرين لوجودكم وتبادل الأسئلة، وبذكركم بتقييم الجلسة إذا بتريدوا اللينك محطوط على الشات. وأشكر كمان دكتور ريم وكمان الترجمة اللي عم تكون وكبتنا بخلال كل هالفقرة. شكرا لكم، وبتمنى لكم تكملة بهيدا الكونفرنس، وشكرا لجامعة قطر اللي قامت بجهد كبير تنكون كلنا مجموعة. شكرا دكتورة ميشيل على الإدارة المتميزة والناجحة حقيقة. شكرا دكتورة ميشيل، شكرا، يعطيكم العافية ونلتقي بعد دقيقتين إن شاء الله. شكرا لكم جميعا. شكرا أستاذ نور الدين على لغة الإشارة. السلام عليكم جميعا. شكرا ليم. ثانك يو. ان شاء الله كانت الجلسه على ذوقكم وكل شيء منيح. ثانك يو فيري ماتش. ثانك يو.
دقائق وسنكون معكم بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا دكتور مؤيد. سامعيني الآن؟ سامعينك. الله يعطيكم العافية. الإخوان المشاركين موجودين؟ موجودين دكتور، تفضل. أوكي. أرحب بالدكتور مؤيد مقدادي من جامعة اليرموك. تفضل رئيس اللجنة، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. شرف لي إخواني الكرام أن أنضم إلى هذه الثلة من أساتذة الجامعات في الوطن العربي الكبير. لو سمحتم اللي فاتح الصوت يسكر الصوت من عنده، لأنه صار يعمل إيكو صوت. في هذا المؤتمر العربي أو في هذه الفعالية العربية الضخمة التي تنضم فيها مجموعة من الجامعات العربية في تنظيم هذا المؤتمر الذي تنظمه إحدى أعرق الجامعات العربية، جامعة قطر في دولة قطر العربية الشقيقة. هذا المؤتمر حقيقة من أهم المؤتمرات ومن أبرز المؤتمرات التي عنت بالتعليم الشامل أو تصميم التعليم الشامل وفي جودة التعليم الشامل، وبالتالي كيف يمكن أن نضمن إيجاد بيئة تربوية تنسجم مع التوجهات التربوية الحديثة في دمج جميع فئات الطلبة على اختلاف قدراتهم في المنظومة التعليمية المختلفة. في هذه الجلسة حقيقة والتي تتمحور حول خدمات الدعم للطلبة ذوي الإعاقة في الجامعات العربية، سيكون معنا خلال هذه الجلسة عدد من الأساتذة الفضلاء من جامعات عربية مرموقة، وهؤلاء باحثون ومختصون ضمن هذه المجالات. في البداية معنا الدكتور سالم بن سليم الغنبوصي، أستاذ مشارك في قسم الإدارة وأصول التربية في كلية التربية جامعة السلطان قابوس سلطنة عمان العربية الشقيقة. الأستاذ الدكتور لديه اهتمامات بحثية في إدارة التعليم العالي وقضايا الجودة والاعتماد وقضايا الطلبة، ولديه العديد من الأبحاث العلمية المنشورة وكتب وفصول دراسية، كما قام بالإشراف على العديد من شهادات الماجستير والدكتوراه ضمن هذا السياق، وحاصل على العديد من المنح البحثية. ورقة الدكتور سالم بن سليم الغنبوصي بعنوان خدمات ذوي الاحتياجات الخاصة في التعليم بجامعة السلطان قابوس كمدخل للتصميم الشامل في التعليم، دراسة تحليلية. نرحب بك دكتور سالم، ونذكرك بأن وقت التقديم لهذه الورقة هو 15 دقيقة، راجيا من حضرتك الالتزام بذلك. تفضل دكتور سالم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صوت واضح؟ نعم واضح دكتور. أشكر الدكتور مؤيد على هذا التقديم ولإدارة هذه الجلسة، ويسعدني أن نرافقها فيها من خلال هذه الورقة العلمية التي أعددتها
لتعبر عن الخدمات التي تقدمها جامعة السلطان قابوس لذوي الاحتياجات الخاصة أو لذوي الإعاقة في الجامعة. والورقة كما يعني كيف ممكن تشاركوني إياها ولا أنا يعني من عندي العرض؟ من عندك تستطيع مشاركة البحث في عندك شير. نعم. دكتور سالم راح نعرض لك الشرح. طيب تفضلوا. إذا هي مش متوفرة عندك دكتور دقيقة ونعرض عليك. طيب أنا عندي شاركة بسم الله الرحمن الرحيم. عموما عشان لا الوقت يعني، فالورقة تتحدث عن الخدمات المقدمة لذوي الإعاقة من جامعة السلطان قابوس كمدخل للتصميم الشامل، وجاءت كدراسة تحليلية للواقع الذي موجود في الجامعة من خلال الخدمات التي تقدم. وطبعا لم تأتي هذه الخدمة من فراغ، إنما جاءت يعني عبر 50 عاما من عمر السلطنة في عهد جلالة السلطان المغفور له جلالة السلطان قابوس حفظه الله، الذي بدأ هذه النهضة المباركة في عام 70 وبمقولة مشهورة: سنعلم أبناءنا ولو تحت ظل الشجر. فظلت هذه الرؤية رؤية يعني انتشار التعليم ولجميع الفئات خلال هذه النهضة المباركة التي امتدت ل50 عاما. وجامعة السلطان قابوس يعني عفوا يمكن أقول أن تتلخص المشكلة في ما الخدمات التي تقدمها جامعة السلطان قابوس لذوي الاحتياجات الخاصة كمدخل للتصميم الشامل، وهذا هو السؤال الذي تجيب عليه هذه الورقة. طبعا الخدمات التي يعني قد تقدمها الجامعة تقدمها من خلال 3 وحدات إدارية، ومن ضمن هذه الوحدات هي عمادة شؤون الطلاب التي يعني تقدم نموذجا مثاليا لبرنامج الدمج الطلاب ذوي الاحتياجات الخاصة في حياة الجامعية، بما يضمن لهم المشاركة الفاعلة في المجتمع الجامعي لصقل قدراتهم والاستفادة من فرص الحياة الجامعية خلال تقديم مجموعة متنوعة من الخدمات الأكاديمية والاجتماعية. فالجامعة تتمثل يعني العمادة تتمثل خدماتها في التالي: دعم أعضاء هيئة التدريس، وهي عفوا ممكن نبدأ بالتسجيل، وتقدم لهم فرص للطلاب فرص متساوية للتسجيل المواد المقررات الدراسية وقبولهم في بداية العام الدراسي من كل عام دراسي. ثم يتم تهيئة المواد الدراسية التي ممكن لهذه الفئة أن تسجل فيها وأن يعني تتوفر لها الإمكانيات الأكاديمية واللوجستية لهذه الفئة. كذلك دعم أعضاء هيئة التدريس من خلال تبسيط الإجراءات ومن خلال توضيح يعني أنواع الحالات الموجودة وتهيئة هذه الفئة من أعضاء هيئة التدريس لتدريس هذه الفئة والتعاون معها. طبعا أيضا تقدم الإرشاد الأكاديمي لهؤلاء الطلاب من خلال التنسيق مع الأكاديميين في الأقسام المختلفة. الإرشاد والتوجيه الوظيفي كذلك تقدم لهم ما هي التخصصات وما هي يعني الفرص الموجودة في سوق العمل، فتوجههم وظيفيا عند بداية دخولهم إلى الجامعة. تقدم لهم كذلك العمادة خدمات صحية من خلال عيادة العمادة التي يعني يتقدم لها، فأي حالة صحية يعني تتعرض لها هذه الفئة فهم يعني تقدم لهم أيضا هذه الرعاية بشكل مستمر ومتصل وفي أي وقت يشاءون. معاملة التقنيات المساندة كذلك تقدم هذه التقنيات وهذه المساندات سواء عن طريق الفنيين أو سواء عن طريق الأجهزة والمعدات. التقنيات المساعدة كذلك تقدم يعني أدوات يعني إلكترونية تمكنهم من يعني الحضور محاضرات حتى ولو كان يعني افتراضيا. الخدمات الاجتماعية من خلال السكن ومن خلال النقل ومن خلال الرعاية الاجتماعية لهم. كذلك هناك خدمات في الأنشطة الرياضية والترفيهية من خلال قسم الأنشطة الطلابية في عمادة شؤون الطلاب. إذن هذه الخدمات كلها تقدمها عمادة شؤون الطلاب لهذه الفئة، فئة ذوي الإعاقات. وكذلك الجامعة ممكن أن تقدم خدمات يعني أيضا إرشادية من خلال مركز الإرشاد الطلابي، وجامعة السلطان قابوس ممثلة في مركز الإرشاد الطلابي يقدم لهذه الفئة أيضا ما يحتاجونه من برامج التوجيه في أثناء وجودهم في الجامعة، ويكون هذا عن طريق الإرشاد الفردي أو الإرشاد الجمعي.
فهناك أساليب للتعامل مع هذه الفئة، سواء إذا احتاجت الظروف أن يوجه هذا الطالب بإرشادات قد تكون على انفراد، أو من خلال في الحالات التي قد تكون مشتركة، وهموم الطلاب المشتركة يتجمعوا ويتم تجميع مجموعة من الطلاب وتوجيه هذه العملية أو هذه الخدمة من خلال الإرشاد الجمعي. كذلك البرامج التوجيهية، وتنفذ لهم برامج توجيهية في كل فصل دراسي، والمقدمة لهذه الفئة، وتضمن البرنامج الإنمائي والإرشاد الممتد والجلسات الحوارية وورش العمل وغيرها. فهذه أيضا خدمات تقدم لهذه الفئة حتى تتمكن من التأقلم وتتمكن من التكيف مع الحياة الجامعية أثناء وجودهم في جامعة السلطان قابوس. كذلك الجامعة من خلال وحدة الطلبة ذوي الاحتياجات الخاصة أو ذوي الإعاقة تهتم بهذه الوحدة. أخت فاطمة لو سمحت دكتور، بس نمشي في السلايدز. نعم دكتور تفضل، بعتذر. واضح. وهناك وحدة تطلق عليها وحدة طلبة ذوي الاحتياجات أو ذوي الإعاقات في الجامعة، وهذه الوحدة طبعا مدعومة بأجهزة ومعدات من القطاع الخاص، موجودة بشكل مستقل أيضا في كلية الآداب والعلوم الاجتماعية، وتقدم خدمات مختلفة، وهذه تحقيقا لأهداف الجامعة طبعا رفع جودة التعليم الجامعي لطلبة ذوي الاحتياجات ذوي الإعاقة. ويتم تقديم الخدمات الإرشادية لتدريس ذوي الإعاقة البصرية والحركية، وتتمثل تلك الإرشادات في إرشاد تتعلق ببيئة قاعات التدريس، وأيضا أثناء تقديم المحاضرات والقراءة وتدوين الملاحظات والحلقات النقاشية. فهذه أيضا كلها خدمات تقدم وتدعم بها هذه الفئة لتكون قادرة على التعلم وتلقي المحاضرات والمعلومات، وأيضا اكتساب المهارات المختلفة. بهذا نرى أن جامعة السلطان قابوس حقيقة تقدم خدمات لوجستية وخدمات إرشادية وأكاديمية واجتماعية وترفيهية، هذه كلها تصب في صالح هذه الفئة، ولتتمكن من مواصلة دراستها وأيضا التكيف مع الحياة الجامعية. وطبعا جامعة السلطان قابوس خلال 3 سنوات، طبعا من 3 سنوات بدأت تقبل هذه الفئة، وأيضا قبولا طبعا كان أيضا مشروطا لبعض الفئات، وهي الفئات التي هي لديها العجز الحركي الكلي بالأطراف العليا، أو العجز الحركي الكلي بالأطراف السفلى، أو العجز الحركي الكلي بالأطراف العليا والسفلى. وكذلك في قبول فئة التي هي لديها إعاقة بصرية. طبعا خرجت الورقة من خلال دراسة هذا الواقع وهذه الإمكانيات بالتوصيات التالية: التوسع في قبول طلبة ذوي الإعاقات كالإعاقة السمعية واضطرابات الكلام واللغة والتواصل، والإعاقة العقلية بما فيه المتضمنة الجوانب النفسية. وكذلك التوصية الثانية: تهيئة الكوادر الأكاديمية والإدارية والفنية للتعاون ورعاية فئة ذوي الإعاقة. أيضا يعطى طلبة ذوي الإعاقة الأولوية في تسجيل المقررات الدراسية خاصة في فترات الحذف والإضافة. كذلك أن الجامعة الورقة ترى لابد من مراعاة ذوي الإعاقة في نوعية الواجبات التي يتم تقييمها من قبل أعضاء التدريس. هذا باختصار حول هذه الورقة، وشاكر لكم استماعكم ومشاركتكم، وعلى استعداد للإجابة على أي استفسار حول هذه الورقة. الصوت دكتور. كل الشكر والتقدير للدكتور سالم الغنبوصي الذي أدى هذه الورقة العلمية بكل حرفية، وقدم العديد من المعلومات الهامة والخبرات الغنية المرتبطة بجامعة السلطان قابوس. هل هناك بعض أسئلة؟ في البداية دعوني أتحدث بشكل مختصر عن هذه الورقة. طبعا هو الدكتور سالم غطى الخدمات التي تقدمها عمادة شؤون الطلبة في جامعة السلطان قابوس وبعض المراكز الأخرى للطلبة ذوي الإعاقة، وحقيقة جوانب هامة جدا. والمهم عندنا هنا أن هذه الورقة
قد أوصت بالتوسع في قبول هؤلاء الطلبة وعدم جعل الإعاقة سببا في رفض الجامعات لقبول الطلبة ذوي الإعاقة. الموضوع الهام جدا دكتور سالم هو تزويد الكوادر الإدارية والكوادر التدريسية في الجامعات بالمعلومات الهامة في طبيعة هؤلاء الطلبة وسماتهم وخصائصهم وكيفية التعامل معهم، إضافة إلى بعض الجوانب الإدارية المرتبطة بإعطائهم أولوية في التسجيل ومراعاتهم في أداء بعض المهمات التي ترتبط بالمساقات مثل الواجبات البيتية. هل هناك أي تساؤلات من الحضور الكرام الذين نشرف بهم؟ يبدو أن الجميع يشكر الدكتور سالم على هذا التقديم، وبارك الله فيك دكتور سالم وكل الاحترام والتقدير. الدكتور صابر موجود معنا؟ الدكتور صابر؟ للأسف دكتور صابر عنده مشكلة تقنية لم يستطع الدخول. نعم. إذا ننتقل إلى الورقة الثانية، وهي من الورقة الثالثة ستقدمها الأستاذة هناء الخليلي والأستاذة رحاب درغام. طبعا الأستاذة هناء الخليلي هي أخصائية احتياجات خاصة أول، مركز الدعم والدمج ودعم ذوي الاحتياجات الخاصة جامعة قطر، حاصلة على درجة الماجستير في الإدارة التربوية، خبرة في العمل مع الطلبة ذوي الاحتياجات الخاصة في التعليم العالي في مجال الدمج والنجاح الطلابي والدعم الأكاديمي للطلبة من ذوي الحاجات الخاصة. بالإضافة إلى ذلك فقد شاركت بالعديد من الورش التدريبية والندوات والمؤتمرات حول سبل الدعم الأكاديمي للطلبة ذوي الإعاقة وسبل تمكينهم ودعم استقلاليتهم. يشاركها في هذه الورقة الأستاذة رحاب درغام، وهي أخصائية تكنولوجيا مساعدة في مركز الدعم ودعم في الدمج ودعم ذوي الاحتياجات الخاصة في جامعة قطر. حاصلة الأستاذة رحاب على درجة الماجستير في إدارة الأعمال. يركز عملها على تقييم الطلبة ذوي الاحتياجات الخاصة وتزويدهم بحلول التكنولوجيا المساعدة المناسبة وتدريبهم عليها، وذلك بهدف تمكينهم وضمان استقلاليتهم وتحقيق الدمج في الصفوف الدراسية. بالإضافة إلى ذلك شاركت الأستاذة رحاب درغام بالعديد من الورش التدريبية والمؤتمرات حول التكنولوجيا والمساعدة والنفاذ الرقمي. تقدمان الأستاذتان الكريمتان ورقة بحثية بعنوان تحديات التعلم عبر الإنترنت للطلبة ذوي الإعاقة، حلول النفاذ الرقمي والتصميم الشامل للتعلم. أستاذة هناء وأستاذة رحاب، الله يعطيكم العافية، وأتمنى لكما التوفيق في هذه الورقة الرائعة طبعا. وأذكركما بأن الموعد أو الوقت هذه الورقة هو لا يتجاوز 18 دقيقة. تفضلي أستاذة هناء. لا يوجد صوت أستاذة هناء. أستاذة هناء الصوت. شكرا دكتور مؤيد على التقديم. اليوم حابة نحكي لكم على البحث الذي قام به فريق مركز الدمج ودعم ذوي الاحتياجات الخاصة أثناء أزمة كورونا في بداية الأزمة عن تحديات التعلم عبر الإنترنت للطلبة ذوي الإعاقة. في البداية كما نعلم جميعنا كانت الجائحة أثرت علينا في جميع دول العالم، أدت إلى إغلاق المدارس، الجامعات، أثرت على أكثر من مليار طالب. هذا الانتقال السريع لإيجاد حلول للتعلم عن بعد واجه الكثير من الصعوبات، من أهمها ضعف الاتصال مع الإنترنت، نقص المحتوى التعليمي المتوافق مع المناهج الوطنية عبر الإنترنت، وكذلك كما نعلم جميعا ضعف استعداد وجاهزية المعلمين والطلاب لهذا الانتقال السريع والغير متوقع والغير مخطط له. بالطبع نحن في جامعة قطر لم نكن استثناء، فكان علينا حماية الطلبة والموظفين من الجائحة، كما كان علينا أيضا مواجهة القضايا التقنية. جميع الطلاب والمعلمين ليس لديهم خبرة في هذا المجال،
كيف سوف نقوم بالبحث عن أفضل الممارسات في نقل المحاضرات، الامتحانات، المناقشات، الاجتماعات، كل هذا سوف ينتقل إلى الفضاء الإلكتروني. هذه التغيرات المفاجئة فرضت انتقال المحاضرات المتزامنة إلى المنصات الإلكترونية، كما فرضت الاعتماد على أدوات التعلم الغير إلكتروني. الطلبة لم يكونوا معتادين على ذلك، مثل البريد الإلكتروني، الدكاترة لم يكونوا معتمدين على تسجيل المحاضرات، مقاطع الفيديو، العروض التقديمية أونلاين. أيضاً اضطرنا ذلك إلى نقل اجتماعات الهيئة التدريسية ومناقشة الأطروحات والمشاريع التخرج كلها انتقلت إلى الفضاء الافتراضي. كذلك انتقل المجتمع الجامعي ككل إلى منصات إلكترونية مثل بلاك بورد، برامج زوم، ويبكس، والاجتماعات على مايكروسوفت. لذلك قمنا بهذا البحث، وكان الهدف، هناك العديد من الأهداف لهذا البحث. أول شيء التعرف على التحديات التي واجهت طلبة ذوي الإعاقة في التعليم عن بعد خلال هذه الجائحة. أيضاً إيجاد الحلول العلمية وحلول النفاذ الرقمي لمواجهة هذه التحديات في مؤسسة التعليم العالي بما أننا في جامعة قطر. وثالثاً استخدام إطار التصميم الشامل للتعلم لتقديم مقاربة شاملة للتعلم المتعدد الأوجه بشكل أن نضمن الاستفادة من التكنولوجيا المتاحة لدينا. لدينا تكنولوجيا مساعدة متاحة لدينا، ولكن لم نستفيد منها من قبل، وجاءت الجائحة لتساعدنا في ذلك. فقمنا بعمل استطلاعات مع الطلبة من ذوي الإعاقة، قمنا باعتماد المنهج النظري في مراجعة الأدبيات، راجعنا أكثر من 70 مرجع لنرى كيف واجه العالم هذه الجائحة في الدول المتقدمة، ونستفيد من هذه الخبرة لنشر المعرفة لدى الأكاديميين العرب، لأنه في البداية لم يكن هناك العديد من البحوث في الوطن العربي في هذا المجال. واستفدنا من هذه الدراسات لمعرفة كيف نواجه التحديات التعلم عبر الإنترنت لدى طلاب جامعة قطر. أسئلة الدراسة كانت 4. أول شيء التحديات أو الآفاق المستقبلية للتعلم عن بعد بشكل عام لجميع الطلاب. ثانياً تحديات الطلبة ذوي الإعاقة في التعلم عن بعد. ثالثاً مزايا التعلم عن بعد للطلبة ذوي الإعاقة. ورابعاً وهو الأهم الحلول العلمية والعملية التي يوفرها التصميم الشامل لتحديات التعلم عن بعد. أولاً الآفاق وتحديات للتعلم عن بعد. الآفاق كما نرى، أصبحنا نرى الآن أن هذا التعليم سوف يتجاوز حدود أزمة الجائحة، بحيث سوف يصبح هذا النوع من التعليم أحد أشكال التعليم الرئيسي، التعليم الجامعي في القرن ال21. وهذا يدعم فكرة مركزية المتعلم أو التعليم الذاتي كمحور لتعليم مستمر مدى الحياة، بمعنى أن يصبح الطالب هو محور العملية التعليمية. ومن هنا برزت التحديات. فإذا كان تحديات التعلم في العالم الافتراضي، فمثلا إذا كان شكل التعلم متزامن بمعنى أن يكون الطالب والمتعلم متصلين في نفس الوقت بالإنترنت، هنا تظهر مشاكل، تحديات وضوح البث المباشر، المناقشات، أداء الامتحانات. كما لاحظنا هناك العديد من الدول ليس لديها خدمة الإنترنت متوفرة بشكل مباشر. هناك العديد من الطلاب الذين لا يستطيعون المشاركة بشكل مباشر، وبالتالي لا يستطيعون إبداء آرائهم بشكل مباشر في المحاضرة. أما الشكل الثاني مثلا التعليم غير متزامن، بمعنى أن تتوافر المادة الدراسية في جميع الأوقات وحسب وقت الطالب، أو أن تتوافر المادة العلمية. هنا تظهر مشكلة تحميل هذه المادة العلمية إذا كانت المادة العلمية كبيرة، وأيضا نرجع على مشكلة الإنترنت وكيفية تحميلها وكيفية تفاعل الطالب مع المعلم إذا لم يكن هناك تزامن في المادة الدراسية. إذا من التحديات التي وجدتها الدراسات أكثر 5 تحديات واجهها الطلاب: العزل الاجتماعي، ضعف الاتصال بشبكة الإنترنت، القلق العام، المخاوف المالية، والحفاظ بشكل عام على جدول منتظم. ثانياً سألنا ما هي أبرز التحديات الطلبة ذوي الإعاقة؟ يمكننا أن نقسمها إلى قسمين: تحديات النفاذ الرقمي وتحديات التواصل بين أطراف عملية التعلم. النفاذ الرقمي كما هو معلوم لدينا ضعف إمكانية الوصول إلى مواقع الويب، أنظمة المقررات، ضعف الوصول إلى المواد السمعية، تحديات الحصول على الملاحظات والمقررات الدراسية، الصعوبات الفنية لدى الطرفين الطالب والمعلم. كلا الطرفين لم يكن مستعد لهذه الإعدادات وهذه التقنيات، فهناك صعوبة في تحديد الواجبات، إدارة الأنشطة، إدارة النقاشات الصفية. النقطة الثانية من تحديات الطلبة ذوي الإعاقة كانت تحديات التواصل. نحن
دائما نسعى في كل تاريخ الأشخاص ذوي الإعاقة نسعى إلى الدمج، وجاء الآن الجائحة لتعيدنا إلى العزل، لتعيدنا إلى تعزل الطلاب، وهذا العزل أثر على الطلاب من ذوي الاحتياجات الخاصة. فنقطة أساسية من تطور الطلاب من ذوي الاحتياجات الخاصة هو التواصل بين المعلم والطالب، وتصميم هذا يستدعي تصميم المساق بحيث يستطيع المعلم تقديم التواصل الجيد مع الطالب. أيضاً المشاركة بين الطالب والمعلم لها أهمية كبيرة في تحسين النتائج التعليمية، وقد وجدت الدراسات أن عندما لا تكون هناك تغذية راجعة مباشرة من المعلم للطالب أثناء المحاضرة يؤثر على علامات الطالب وعلى استبقائه في الحياة الجامعية. كذلك والنقطة الأهم التفاعل الاجتماعي، الطلاب من ذوي الاحتياجات الخاصة شعروا بالعزلة. التفاعل الاجتماعي يساعد الطلاب في إغناء حياتهم الاجتماعية، خبراتهم الحياتية. آخراً أبرز المزايا للتعلم عن بعد طبعاً كما لاحظنا جميعاً المرونة، الطالب يستطيع الوصول إلى المادة التعليمية في أي وقت في أي زمان، سواء كان يعمل، سواء كان لديه أسرة، سواء كان لديه نوع من الاحتياجات الخاصة. أيضاً الوقت الذي كان يستهلكه الطالب بين المحاضرات أصبح يستغله الآن في المنزل، ولاحظنا ذلك لدى الطلاب من ذوي الإعاقة الحركية بشكل خاص. أيضاً التحكم في الآثار الجانبية للأدوية والعلاجات، لاحظنا هذا الخاصية لدى أو هذه الميزة لدى الطلاب من الاضطرابات النفسية. أيضاً وهو الأهم تجنب الوصمة الاجتماعية. العديد من الطلاب دكتور صابر وبالتالي في وجودهم في التعلم عن بعد أصبح لديهم مزية. وآخر شيء التمكن والاستقلالية، الآن الطالب يستطيع أن يستخدم التكنولوجيا لكي يقوم بواجباته بنفسه. شكرا لكم. الآن أقوم بنقل الدور للأستاذة رحاب. تفضلي أستاذة رحاب. شكرا أستاذة هناء. أنا آسفة أستاذة رحاب. ننتقل الآن إلى السؤال الأهم، وهو السؤال الرابع للبحث حول الحلول العلمية والعملية التي يوفرها التصميم الشامل للتعلم والتصميم الشامل للتحديات التعليم عن بعد. طبعا أول حلول هي تكنولوجيا المساعدة والنفاذ الرقمي، بالإضافة إلى التصميم الشامل والتصميم الشامل للتعلم عن بعد. قبل التحدث عن هذه الحلول يجب أن نشرح ما هي التكنولوجيا المساعدة وما هو النفاذ الرقمي. التكنولوجيا المساعدة هي أي أداة أو جهاز أو منتج يستخدم لزيادة القدرات الوظيفية للأشخاص من ذوي الإعاقة. فمن الضروري التأكيد على أن التكنولوجيا المساعدة لا تقتصر فقط على الأجهزة والبرامج الإلكترونية، فقد تكون أدوات بسيطة مثل المكبر أو قلم التظليل أو النظارات الطبية. والاهتمام بالتكنولوجيا المساعدة لا يعني رصد موازنات ضخمة في المؤسسات التعليمية، فهي في أغلبها أدوات وبرامج موجودة في بنية الأنظمة للأجهزة الذكية والحواسيب، ولا يحتاج الكثير منها إلا للتفعيل. فهناك العديد من الحلول متوفرة بالمجان في العديد من التطبيقات مثل الهواتف الذكية كالآيفون، وكما شاهدنا في الجلسات السابقة للمؤتمر مع شركات جوجل ومايكروسوفت، واليوم في جلسة بلاك بورد كان هناك العديد من الحلول والمزايا التي يمكن يتم استخدامها وتفعيلها وهي متاحة بالمجان. بالنسبة للنفاذ الرقمي فهو تصميم المنصات الرقمية مثل المواقع الإلكترونية، تطبيقات الأجهزة المحمولة، المحتوى الفيديو الرقمي، كل هذه بحيث تكون قابلة للوصول والاستخدام من قبل الأشخاص من ذوي الإعاقة. إذن السؤال الأهم، ما هي أبرز حلول التكنولوجيا المساعدة والنفاذ الرقمي للتعلم عن بعد؟ فمثلا هناك العديد من برامج قارئ الشاشة والتي تقوم بقراءة صوتية لكل ما يعرض على شاشة الكمبيوتر والهواتف، لتجعل كافة المواد الدراسية الإلكترونية المصممة بناء على النفاذ الرقمي قابلة للوصول للطلبة ذوي الإعاقة البصرية والطلبة من ذوي عسر القراءة. أيضا برامج الإملاء الصوتي وخاصية التصحيح الإملائي قدمت العديد من الحلول للطلبة من ذوي الإعاقة الحركية وعسر الكتابة واضطراب نقص الانتباه وفرط الحركة والإعاقة الحركية، حيث تساعدهم على كتابة المهام الدراسية باستقلالية تامة. وهناك أيضا لوحات المفاتيح وأجهزة الفأرة البديلة للأشخاص الذين لديهم إعاقات حركية، بالإضافة إلى تكنولوجيا تحويل المواد الدراسية إلى صيغ إلكترونية ممكنة الوصول، والتي أتاحت إمكانية استقلالية الطلبة في تحويل موادهم الدراسية بالصيغ التي تناسبهم. والآن
دعونا ننتقل إلى حلول التصميم الشامل والتصميم الشامل للتعلم. أولاً، ما هو التصميم الشامل؟ وما هو التصميم الشامل للتعلم؟ نشأ مصطلح التصميم الشامل في حقل الهندسة المعمارية، وهو تصميم المنتجات والبيئات لتكون قابلة للاستخدام من قبل الجميع وليست فقط الأشخاص من ذوي الإعاقة. فمثلا السلالم في المباني والمرافق تشكل حاجزا أمام الأشخاص من ذوي الإعاقة الحركية، ولكن إن تم استبدالها بمنحدر أو مصعد فذلك سيخدم بالإضافة للأشخاص ذوي الإعاقة فئات كثيرة من المجتمع مثل كبار السن والأشخاص الذين يتسوقون ويستخدمون عربات التسوق. ولقد انتقل هذا المفهوم من العمارة إلى الحاسوب والهواتف الذكية والمواقع الإلكترونية، فالهاتف الذكي مثلا يحتوي على العديد من الخصائص يمكن الجميع الاستفادة منها، مثل خاصية لمس الشاشة والتي تخدم الجميع ولا تقتصر فقط على أشخاص من ذوي الإعاقة الحركية. فتم تطبيق فكرة التصميم الشامل على المناهج الدراسية، ومن هنا جاء إطار التصميم الشامل للتعلم، وهو الإطار المثبت علميا لتوجيه الممارسات التعليمية ليحقق المرونة في طرق تقديم المعلومات وطرق استجابة الطلبة، وأيضا طرق انخراط الطلبة مع عملية التعلم، كما أنه يقوم بتقليل الحواجز التعليمية ويتيح المساندة الأكاديمية للجميع وليس فقط الطلبة من ذوي الإعاقة. ويعمل هذا الإطار على 3 مبادئ رئيسية: توفير وسائل متعددة للمشاركة والتفاعل، توفير وسائل متعددة لتقديم وعرض المعلومات، وأخيرا توفير وسائل متعددة للأداء والتعبير. والآن دعونا نستعرض معكم أبرز حلول التي يقدمها التصميم الشامل للتعلم عن بعد. يجب أن يكون هناك تصميم واضح لمنصة التعلم عن بعد بحيث يتيح سهولة الوصول إلى المعلومات وتصفح مواقع المقرر. أيضاً يجب أن يتم تقديم المحاضرات الدراسية بصيغ نصية وصوتية، وأن يكون هناك دائماً خيارات إضافية للطلبة كالمرونة في الوقت ومرونة في تسليم الواجبات الدراسية ومرونة في أداء الاختبارات عن بعد إلى ما ذاك. وأن يكون دائما هناك عند استخدام فيديوهات أن يكون مصاحبة بتعليقات نصية حتى يستطيع الطلبة الاستفادة منها، وأيضا توفير شرح المصطلحات الجديدة من خلال القاموس الإلكتروني المبني داخل صفحات المقرر الإلكترونية، وذلك لسد فجوة الحصيلة اللغوية. ودائما من الضروري إتاحة تراجع عن الخطأ، وذلك في الاختبارات عن بعد، حيث يستطيع الطالب دائما الرجوع للأسئلة السابقة لتعديلها. أما الآن بالنسبة لحلول التصميم الشامل للتعلم في التعلم عن بعد، سنستعرض الحلول بناء على كل مبدأ. فالمبدأ الأول توفير وسائل متعددة للمشاركة والتفاعل. يجب تصميم المقرر الدراسي عن بعد بطريقة تستجيب إلى العوامل الانفعالية لدى الطلبة لجذب الطلبة إلى موضوع المساق، فالرغبة في التعلم قد تكون الرافعة الرئيسية لكل ما يحمله المقرر من مهارات ومعلومات، وبدونها فإن عملية التعلم قد لا تكون فاعلة. إذن فمن الضروري تحميل نبذة عن المقرر الدراسي على منصة التعلم، بحيث الطالب يعرف ما هي الموضوعات الرئيسية وما الأهداف وما طرق التقييم في المادة، وذلك لتهيئة الطلبة وجذب اهتمامهم للمساق. وأيضا ضروري إعلام الطلبة عن مجموعة الأنشطة المطلوبة منهم ومجموعة الواجبات الدراسية ومشاركتهم في صفحات المناقشات على منصة التعلم عن بعد والإجابة عن استفساراتهم. كما يجب تصميم الوحدات الدراسية بحيث أن تكون مناسبة ومرنة لأوقات الطلبة. بالنسبة للمبدأ الثاني وهو توفير وسائل متعددة لتقديم وعرض المعلومات، يجب توفير خيارات للفهم والإدراك وتوفير خيارات للغة والمفردات وتوفير خيارات للفهم الشامل، ويؤدي ذلك إلى زيادة قابلية الفهم والإبداع للمتعلمين. من المهم أيضا تقديم المحتوى الدراسي في مجموعة واسعة من الصيغ كالكتابية والسمعية والمشاهدة، استخدام شرائح عرض، أفلام وثائقية، فيديوهات قصيرة، وتكون مصاحبة بالتعليقات النصية ليتم تطوير معرفة الطلبة وتنمية المعلومات المرجعية، بالإضافة إلى تزويد الطلبة بالمواد التعليمية مسبقا وإبراز أهم المفاهيم بصيغة وورد لمنح الطلاب المزيد من المرونة لتكبير وتصغير الخط بما يناسبهم. بالنسبة للمبدأ الثالث توفير وسائل متعددة للأداء والتعبير، فيجب استخدام أسئلة متنوعة للتقييم، مثلا أسئلة اختيار من متعددة، أسئلة ملء فراغ، أسئلة مقالية أو أسئلة شفهية. ويجب توفير خيارات للطلبة باختيار عدد من الأسئلة ولا يتم إجبارهم على إجابة أسئلة معينة.
إعطاء طبعا الطلبة الوقت الكافي في الاختبارات أو وقت إضافي للقيام بالاختبارات، وأن يقوم الطالب إعطائه الفرصة بعمل مشاريع فردية لإظهار معرفتهم عن المحتوى الدراسي، والسماح لهم باستخدام العديد، هناك العديد من الأدوات الإلكترونية المساعدة كالمصحح الإملائي، القاموس، إذا لم يكن يتعارض مع أهداف المقرر الدراسي. وختاما سألخص لكم أبرز التوصيات التي توصل إليها البحث حول التعليم عن بعد. طبعا أهم شيء من الضروري توفير التدريب المسبق لأعضاء الهيئة التدريسية والطلبة على كيفية استخدام منصات التعلم عن بعد، والتعرف على العديد من المزايا المتوفرة فيها. ضروري إرسال روابط المحاضرات عن بعد، أن يتم إرسال الروابط عبر الإيميل حتى يسهل على الطلبة الدخول للمحاضرات. طبعا استخدام خاصية تسجيل المحاضرات يعني هام جدا للطلبة حتى يستطيع الطالب الرجوع للمحاضرات والمعلومات، وأيضا تفعيل استخدام تكنولوجيا التعليم المختلفة لدعم تعلم الطلاب، توفير محتوى صوتي ومرئي للمحاضرة، وذلك لزيادة تركيز انتباه الطلبة وجذب انتباههم. وأخيرا تفعيل الصوت والفيديو وغرف المناقشة لتمكين المحاضر والطلاب من المشاركة في المحادثات الصفية. وشكرا جزيلا لكم لحسن الاستماع. الله يعطيك العافية أستاذة رحاب، بارك الله فيكم على هذه الجهود وعلى هذه الورقة المميزة حقيقة. الورقة بشكل عام التي تحدثت بها الأستاذة هناء والأستاذة رحاب تمحورت حول تحديات التعلم عبر الإنترنت للطلبة ذوي الإعاقة. تم طرح المشكلات المرتبطة بتعلم الأفراد أو الطلبة ذوي الإعاقة. ما يهمنا هنا في هذه المرحلة هو التركيز على التوصيات التي خرج بها البحث. وما رأيته خلال هذا العرض الرائع حقيقة هو تركيز البحث على إيجاد حلول عملية داخل البيئة الصفية، سواء تتعلق بطريقة عرض المادة التعليمية أو مع الأسرة أو أثناء عملية التقييم. ما خرج به البحث من توصيات وهو الذي نريد التركيز عليه، توفير منصات مناسبة للأشخاص ذوي الإعاقة أو للطلبة ذوي الإعاقة، إضافة إلى ذلك ما يتعلق ببعض الجوانب الإدارية التي ترتبط بإرسال الروابط، وقضية هامة جدا تسجيل المحاضرات، وخاصة إذا كانت المشكلات ترتبط بالقدرة على الفهم أو غيرها من القضايا، فبالتالي تسجيل المحاضرات يساعد هؤلاء الطلبة على إعادة هذه المحاضرات كيفما يشاءون. إضافة إلى ذلك قضية التنوع في العرض، بحيث لا تحتوي المحاضرات أو الحصص الدراسية على مواد صوتية فقط أو مواد بصرية فقط، وإنما أن تتنوع وتقدم جوانب متنوعة تناسب طرق التعلم المختلفة لدى الأفراد. كل الشكر والاحترام للأستاذة هناء وللأستاذة رحاب على هذا العرض الرائع. شكرا لكما. الدكتور صابر هل هو موجود؟ لأنه خلينا نخلي الأسئلة إلى النهاية. نعم دكتور مؤيد، دكتور صابر موجود معنا. الدكتور صابر موجود. إذن نرحب بالدكتور صابر معنا في هذه الورقة التي سيقدمها. الدكتور صابر عبد الغني عبد النبي، دكتوراه الفلسفة في التربية البدنية والرياضية، مدير مركز التميز للأفراد ذوي الإعاقة بجامعة حلوان، ومدرس منتدب كلية التربية الرياضية جامعة الأزهر. سيشرفنا الدكتور صابر بورقة بحثية بعنوان دور جامعة حلوان في دمج الطلبة ذوي الإعاقة ضمن إطار التصميم الشامل للتعلم، مركز التميز بجامعة حلوان نموذجا. يشارك في هذه الورقة الدكتور حسين محمد شاهين. تفضل دكتور صابر، الله يعطيك العافية. مساء الخير معالي الدكتور، متشكر جدا على المقدمة من حضرتك ديت.
جامعة حلوان بتتميز ب 20 كلية من مختلف الكليات، وتتميز فيها نظرية. جامعة حلوان كانت سباقا للجامعات المصرية بإنشاء مركز التميز للأفراد ذوي الإعاقة. المركز دوت بيهتم مستوى الجامعة بالطلاب في مختلف. دكتور صابر، يبدو لديك مشكلة في الاتصال بالإنترنت. دكتور صابر، دكتور صابر إذا بتتكرم، نحن لا نسمعك جيدا. الاتصال بالإنترنت لديك يبدو فيه مشكلة. دكتور مؤيد عشان الترجمة ما في صوت. الو احنا ما في صوت ظاهر من عند الدكتور صابر، لانه في عنده مشكله في الانترنت. دكتور تفضل. سامعني الان؟ تمام دكتور. دكتور، معالي الدكتور، معالي الرئيس. معك. الو. نعم دكتور. الو. نعم دكتور. كده كويس معالي الرئيس. تفضل دكتور، احنا سامعينك. بقول لحضرتك ان جامعه حلوان، شكرا معالي الدكتور. جامعه حلوان فيها 21 كليه من مختلف الكليات العمليه والنظريه، سواء كانت تربيه رياضيه او تربيه موسيقيه او تربيه فنيه، طب، صيدله، حقوق، حاسبات. احنا عندنا في الجامعه 465 طالب من مختلف الاعاقات الحركيه والسمعيه والبصريه والذهنيه وامراض الدم. جامعه حلوان كانت سباقه للجامعات المصريه بانشاء مركز التميز لذوي الاعاقه بجامعه حلوان. بيشارك في انشاء هذا المركز اشرف اللي هو حاليا المشرف على المجال بشؤون الاعاقه، كافه الخدمات للطلبه للتعليم الشامل. وده من خلال اول حاجه تم عقد بروتوكول مع احدى المؤسسات لوضع البرامج المقررات الدراسيه على على الكمبيوتر لتتيح للطلبه المعاقين بصريا بان هو يقدر يستمع الى المقررات الدراسيه. تم اتخاذ بعض القرارات اللي تتناسب مع المعاقين، زي ان تم اتخاذ قرار ان يكون كافه المحاضرات في الدور الارضي للوصول اليها. تم تكليف بعض الطلبه الترابط من خلال الدمج من المعاقين الطلبه الاسوياء ان هم يساعدوهم. اتخذ بعض القرارات التي تؤثر عليهم، زي الاقامه في المدن الجامعيه بالمجان، الاعفاء من المصروفات الدراسيه، الاعفاء لطلاب الدراسات العليا سواء كان دبلوم او ماجستير او دكتوراه. تم تنظيم بعض الرحلات الترفيهيه ليهم وبعض المعسكرات ليهم ولزواريهم. بالنسبه للناحيه الدراسيه وكيفيه والدراسه، بالنسبه للمعاقين ذهنيا تم اتخاذ قرار ان هم يبقى ليهم امتحانات خاصه وكنترول خاص تتناسب مع الاعاقه بتاعتهم. بالنسبه للمعاقين بصريا يا معالي الدكتور، تم زياده الوقت مخصص ليهم بمقدار، ومع توفير بعض اعضاء او قراءه الاسئله. وبالنسبه للمعاقين بصريا تم انشاء طباعه الكتب والمقررات الدراسيه ليهم بطريقه برايل اللي هي تتناسب معهم. وجاري استخدام بعض القرارات والعوامل التي توفر لهم التعليم الالكتروني. قامت الجامعه بتوفير العديد برضو من الرحلات والمنشآت اللي بتربط ما بين البيئه معاهم، زي التعرف على بعض دور المؤسسات، المعسكرات الترفيهيه سواء كانت في محافظات جمهوريه مصر العربيه المختلفه على مدار العام بالكامل. الو. معك دكتور صابر. معك دكتور. كان من خلال الاتحادات اللي بتقابل دكتور ان احنا بنتمنى عقد بروتوكولات مع احدى الدول للتبادل الطلابي لهذه الفئه، واللي بتحتاج رعايه كامله مننا كعرب.
شكرا معالي الدكتور، ومع حضرتك اي سؤال. الله يعطيك العافية دكتور. ورقة مختصرة إلى حد ما، ركزت على أبرز القضايا أو أبرز الجوانب الإيجابية في جامعة حلوان التي اعتبرها الدكتور صابر نموذجا في دمج الطلبة ذوي الإعاقة. حقيقة في جوانب مهمة ركز عليها الدكتور صابر، قضايا هامة جدا، ولكن أبرز هذه القضايا هي توفير الإقامة في المدن الجامعية في جامعة حلوان لهؤلاء الطلبة بالمجان، إضافة إلى أن محاضراتهم جميعا كانت في محاضرات الطلبة ذوي الإعاقة بشكل عام تكون في الطابق الأرضي. هذه جوانب هامة جدا، إضافة إلى توفير المواد أو المساقات الدراسية بطرق تخدم الطلبة المعاقين بصريا وغيرها من الجوانب. شكرا دكتور صابر على هذه الإضاءة حول إسهام جامعة حلوان في دعم الطلبة ذوي الإعاقة. نستمع الآن إذا كان هناك أي أسئلة من الإخوة الكرام المشاركين أو الحضور. هل هناك أستاذة رحاب، هل هناك أسئلة؟ نعم دكتور، في أسئلة. في سؤال للدكتور سالم، أن هناك وحدة داخل جامعة السلطان قابوس مخصصة لتقديم خدمات إرشادية لذوي الاحتياجات الخاصة، وهذا رائع وهو غير متوفر في أغلب الجامعات. هل من الممكن تطوير برنامج إرشادي إلكتروني؟ نعم. السؤال للأستاذ الغنبوصي سالم الغنبوصي فيما يتعلق بجامعة السلطان قابوس. دكتور سالم، لا تزال معنا دكتور سالم؟ نعم معكم. فضلك إعادة السؤال من فضلك. السؤال يدور حول ماذا؟ إعادة إيش؟ هل من الممكن تطوير برنامج إرشاد نفسي إلكتروني في جامعة طبعا السلطان قابوس؟ نعم، الجامعة الآن تعمل على هذه الخدمات الإلكترونية، وهناك دائما يعني تواصل إلكتروني ما بين عضو هيئة التدريس والطالب الجامعي في جامعة السلطان قابوس. طبعا هذا في حالة أنه يعني لديه القدرة على، يعني ليست معه إعاقة سمعية أو بصرية، ولكن إذا كان في الحالات الحركية فهو يعني الطالب يقدر يستطيع أن يتعامل مع التكنولوجيا بظروف أو بواسطة مرشدين يعني مساعدين. فهذه الخدمة موجودة في أعمال الطلاب وفي مركز الخدمات ذوي الإعاقة في كلية الآداب، يعني يتواصلوا مع المشرفين سواء إلكترونيا أو بالحضور إلى قاعات الإرشاد. نعم موجودة هذه الخدمة. الصوت دكتور، الصوت. دكتور دكتور مؤيد. أستاذة رحاب، هل هناك أسئلة أخرى؟ نعم، هناك سؤال ثاني للأستاذة هني والأستاذة رحاب. بما أن هناك أكثر من منصة تعليمية مستخدمة في جامعة قطر، هل عملت هناك مشكلة في الصوت؟ أرجو من الدكتور سالم إغلاق المايك. أوكي. الصوت واضح؟ مرة أخرى أستاذة ريم، مرة أخرى لو سمحتي. سؤال للأستاذة هنا والأستاذة رحاب، بما أن هناك أكثر من منصة تعليمية تم استخدامها في جامعة قطر، هل عملت دراسة أي منصة تعليمية كان الاستفادة منها أفضل؟ وهل هناك فروق بين ذوي الإعاقة في الاستفادة من تلك المنصات؟ نعم أستاذة هنا والأستاذة رحاب، السؤال. هل هناك منصة، وهل يمكن التطوير على هذه المنصة للاستفادة منها بشكل أفضل؟ أستاذة هنا والأستاذة رحاب موجودين. أجاوب من هنا لأنه هناك خلل تقني في اللابتوب عندي. نعم تفضلي. طبعا لم يكن هناك دراسة معينة، لم نقوم بعمل دراسة، ولكن اعتمدنا على ما يتم اتباعه واستخدامه في جامعة قطر، المنصات المستخدمة في جامعة قطر وما يتعامل معه الطلبة. فهناك أيضا يعني عدد من المنصات المختلفة في جامعة قطر للاستخدام. هناك البلاك بورد، في هناك الزوم والويبكس،
المايكروسوفت تيمز، فالعديد من المنصات الموجودة في جامعة قطر يستخدمها الطلاب. وهناك العديد من الإمكانيات، حلول التكنولوجيا المساعدة وإمكانيات الوصول الموجودة في هذه المنصات، والتي عملنا على يعني تجربتها مع الطلبة وتعريف الأعضاء الهيئة التدريسية كيفية تفعيلها وكيفية استخدامها لتقديم حلول للنفاذ الرقمي لجميع الطلبة. أيضا أستاذة هنا تريدين تضيفين شيء؟ أنا في بداية الأزمة قمنا بتجربة مختلف هذه المنصات، أو فمثلا كانت تقوم الأستاذة رحاب بتجربة هذه المنصات مع الطلاب الكفيفين مثلا، لنعرف ما هي البرامج الأنسب أو ما هي التقنيات الأحدث أو الأنسب لهم حسب نوع إعاقتهم. فكان كل نوع إعاقة يختلف البرنامج أو الخاصية المناسبة لهم. من المهم ذكر هذا الشيء يعني لجواب السؤال. نعم، شكرا لك. سؤال للدكتور صابر هو: هل من الممكن تطوير برامج تكنولوجية للمعاقين بصريا، وخاصة التعامل مع اللغات أو الخرائط الذهنية غير طريقة بريل يعني المشهورة؟ من أيمن الخولي، الدكتور أيمن الخولي يسأل هذا السؤال. أو هل فكرتم على سبيل المثال في جامعة حلوان دكتور صابر في هذا الأمر؟ دكتور صابر، والله هل أنت معنا؟ دكتور احنا بنحاول بنفكر دلوقتي دلوقتي مع حضرتك دكتور، مع حضرتك احنا بقول لحضرتك احنا دلوقتي تم اتفاقيه ما بيننا وبين احدى المؤسسات المجتمع المدني. نعم. يقدر يسمع المقرر العلمي بتاعه من خلالها، ودي بتتطلب مننا ان احنا ناخد قرار ان الساده اعضاء التدريس يجمعوا الماده العلميه على تتسلم لنا كورد. وابتدينا السنه دي كبدايه ان احنا نبتدي نستلم منهم عشان نغير الطريقه التقليديه ليهم. وده كان من خلال مؤتمر كانت عاملاه احدى المنظمات في مكتبه الاسكندريه، كان مؤتمر دولي احدى المنظمات من امريكا لتطوير هذه الفكره يعني. ودلوقتي بنحاول نتعاقد مع بنحاول نحط المواد دي ليهم على معمل الكمبيوتر. أشكرك دكتور صابر. الدكتور كجمهورية مصر العربية. أشكرك دكتور صابر. أشكرك دكتور صابر، شكرا لك. آخر نقطة أريد أن أضيفها إن الطلبة وهي يخشوا كلية من 3. دكتور صابر، لديك مشكلة في الاتصال بالإنترنت؟ دكتور صابر لو سمحت، لديك مشكلة في الاتصال بالإنترنت؟ مع حضرتك فعلا في مشكلة دلوقتي في الصوت يا دكتور. الو. لو هذا يكفي دكتور صابر، لقد أجبت عن السؤال، بارك الله فيك، كل الاحترام لك. نقطة بسيطة جدا وهي أثيرت أثناء دكتور متشكر. شكرا لك، شكرا دكتور. نقطة أثيرت أثناء تقديم الأستاذة هناء والأستاذة رحاب، وهي قضية أن التعلم الإلكتروني بالرغم من أنه عزل الطلبة وركز أكثر على التعلم الفردي، إلا أنه جعل الأسرة أقرب إلى أبنائهم المعاقين، وأعطت الآباء مزيدا من الفرص لتحمل مسؤولياتهم تجاه أبنائهم المعاقين. فبالتالي كان الدور الأكبر يقع على عاتق المعلمين أو المعلمين الخصوصيين أو المعلمين في المراكز الخاصة أو المدارس الخاصة بالطلبة ذوي الإعاقة أو ضمن المدارس التي تحقق شروط الدمج للطلبة ذوي الإعاقة. بينما عندما أصبح التعلم في البيوت جعل هذا الأمر جعل الآباء أقرب إلى أبنائهم، مما جعلهم يفهمونهم بشكل أفضل ويفهمون سماتهم وخصائصهم بشكل أفضل. في نهاية الجلسة لا يسعني إلا أن أشكر الإخوان الكرام الأساتذة الفضلاء الذين قدموا هذه الأوراق العلمية، الدكتور صابر، الدكتور سالم، والأستاذة هناء والأستاذة رحاب. كل الشكر والتقدير لكم جميعا، الله يعطيكم العافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا حضرتك على الجلسة يا دكتور. حياكم الله دكتور شكرا دكتور جميعا.
حياكم الله أستاذة، الله يبارك فيكم إن شاء الله. دكتور مؤيد كانت الترجمة واضحة؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. من سيمر في هذه الجلسة جاهزين؟ دكتورة حفيظة ودكتورة بس 5 دقائق دكتورة عفوا. لا فقط أريد أن أتأكد. نعم أريد أن أتأكد إن كانوا جاهزين أم لا فقط. عفوا دكتورة؟ فقط أردت أن أتأكد إن كانوا هم موجودين أم لا فقط للتأكد. شكرا دكتورة. نعم الجميع موجود. السلام عليكم. أنا دكتور سامي الغموصي معاكم بخصوص الجلسة التالية. حقيقة قد يكون الكاميرا لا تعمل معي، ليس معطى أي أذن بالدخول عن طريق الكاميرا أو الفيديو. فهل من مساعدة؟ دكتور سالم عفوا أنت ترأس جلسة أخرى. نعم لكن ما أستطيع أن أفتح الفيديو. يعني يقول لي we cannot display your video. Make sure your camera is started on your browse. هذه ممكن عاد أحتاج لها تفن يعني. هل من عندكم ولا من عندي؟ طيب بسم الله الرحمن الرحيم. أنا حقيقة لدي الجلسة الساعة 4 بتوقيت الدوحة، ومعي الدكتور صلاح الدين بن فضل. هل هو موجود؟ الأستاذة سارة محمد عبد الله. نعم. يظهر إنه في لخبطة في الجلسات. أنا فاتح على هذه من الساعة 4 إلى الساعة 5. خلينا نشوف دكتور سالم ودكتور مؤيد.
نعم، في نفس الرابط. مختلف لأن هناك جلسات متزامنة. طيب ممكن تبعثوا لي الرابط، لأني قد يكون أنا فاتح على الرابط اللي هو كان في ورقتي. نعم دكتور، سيتم إرساله الآن لكم مرة أخرى. لقد أرسل في الصباح عبر الإيميل، ولكن سيتم إرساله مرة أخرى. دكتورة نجوى، يمكنك البدء الآن، تفضلي. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ على بركة الله هذه الجلسة التي تبدأ على الساعة 4. الدكتورة حفيظة موجودة؟ نعم دكتورة موجودة. مرحبا بك دكتورة. إذا معنا الدكتورة حفيظة سليمان. أقدم نفسي أولا، دكتورة نجوى جوبالي، دكتورة في علوم التربية والتربية الخاصة من تونس. سأدير هذه الجلسة إن شاء الله بالتوفيق للجميع. إذا الدكتور أقدم المتدخلة، هي الدكتورة حفيظة سليمان البرشدية، دكتورة دراسات المعلومات من جامعة السلطان قابوس، مديرة مركز إبداعات رقمية للدراسات متعددة القطاعات، وسابقا مساعد مدير المرصد الاجتماعي. شاركت كأحد خبراء مؤشرات رؤية عمان 2040. نشرت العديد من الأبحاث في مجلات علمية محكمة، وشاركت في العديد من الأوراق البحثية في مؤتمرات دولية. حصلت على عدة جوائز، منها الجائزة الوطنية للبحث العلمي في مجال التعليم، وجائزة الشيخ فيصل بن قاسم الثاني للبحث التربوي لفئة المعلمين والقادة. عنوان بحث الدكتورة هو فاعلية البرامج القائمة على التصميم الشامل للتعلم في تحسين النتائج الأكاديمية والاجتماعية للطلبة متنوعي الاحتياجات بالصفوف من الروضة إلى الثاني عشر. دكتورة عندك 15 دقيقة، تفضلي. هل واضحة الشاشة دكتورة؟ نعم واضحة، شكرا، واضحة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بداية أتوجه بالشكر الجزيل على القائمين على المؤتمر العربي الأول للتصميم الشامل للتعلم على إتاحة هذه الفرصة لنا اليوم لتقديم هذه الورقة بعنوان فعالية البرامج القائمة على التصميم الشامل للتعلم في تحسين النتائج الأكاديمية والاجتماعية للطلبة متنوع الاحتياجات بالصفوف من الروضة إلى الثاني عشر. هذه الدراسة هي قائمة على تحليل الدراسات السابقة والخروج بخلاصة علمية تفيد الباحثين في هذا المجال بإذن الله. فمن خلال هذا العرض السريع سوف أتناول مقدمة نظرية سريعة عن التصميم الشامل للتعلم، ثم أتطرق إلى مشكلة الدراسة وأهدافها ومنهجيتها ونتائجها وتطبيقاتها، ونقدم بعض التوصيات والمقترحات بإذن الله. فبداية، ما هو مفهوم التصميم الشامل للتعلم؟ لن أخوض في هذه النقطة بشكل كبير، لأن الأوراق العلمية السابقة قد أطالت الحديث عن مفهوم التصميم الشامل للتعلم، ولكن في هذه الورقة أنا أركز على الإطار المثبت علميا لتوجيه التطبيقات التعليمية التي توفر المرونة في التعلم وفي طرق تقديم المعلومات وطرق استجابة الطلبة، وتقلل الحواجز المتعلقة بعمليات الشرح وتقديم المساندة الأكاديمية المناسبة للطلبة، وبشكل يرفع توقعات التحصيل للطلبة ذوي الإعاقة والطلبة محدودي الكفاءات. ويرتبط نموذج التصميم الشامل للتعلم بثلاث شبكات رئيسية في الدماغ، هي الشبكة الوجدانية المسؤولة عن دوافع التعلم، والشبكة الاستراتيجية التي تبحث في كيفية التعلم، والشبكة المعرفية التي تبحث في ماهية التعلم. وبالتالي فهذا النموذج ليس مصمما للطلبة ذوي الإعاقة فقط، وإنما يصلح لجميع البيئات التعليمية التي يوجد بها طلبة متفاوتين في القدرات. وإطار التصميم الشامل للتعلم يبنى على فرضية أن التعليم يمكن أن يكون في متناول مجموعة واسعة من المتعلمين إذا ما تم تصميم الدروس لتشتمل على وسائل متعددة في إيصال المعلومات ومعالجتها واستيعابها. ولذلك فهو يحتاج إلى تصميم بيئة تعليمية مرنة تقدم الاستباقية في الدعم للمتعلمين المتباينين في الاحتياجات. ويمكن للمعلم أن يتنبأ ببعض الطرق التي سيختلف بها الطلبة في معالجتهم للمعلومات من خلال تزويد كل درس من الدروس بمسارات متعددة توفر الدعم بشكل استباقي وتبني الجسور التي تأخذ في الاعتبار خصائص وسمات المتعلمين المتنوعة. وبالتالي تكمن أهمية التصميم الشامل للتعلم في أنه يراعي الفروق الفردية بشكل كبير،
وهو يوفر التكلفة والوقت والجهد، لأن المناهج الدراسية التي يتم تصميمها منذ البداية على تلبية احتياجات المتعلمين سوف توفر على المعلمين وعلى القائمين على المناهج الكثير من الوقت والتحديات. وأيضا بينت الكثير من الدراسات، نتائج الدراسات، أن التصميم الشامل للتعلم استطاع الارتقاء بالمستوى التعليمي الفعلي للمتعلمين. ويبنى التصميم الشامل للتعلم على 3 مبادئ رئيسية، هي توفير وسائل متعددة للمشاركة والتفاعل، وتوفير وسائل متعددة لتقديم وعرض المعلومات، وتوفير وسائل متعددة للأداء والتعبير. وتحت هذه المبادئ الرئيسية الثلاثة تندرج 9 مبادئ توجيهية، وتحت المبادئ التوجيهية ال9 هناك 31 نقطة تحقق تمثل الإرشادات العملية المطلوب من المعلم يعني توفيرها في الممارسات القائمة على التصميم الشامل للتعلم. طبعا لا يوجد لدينا الوقت لتفصيل هذه المبادئ بشكل كبير، فأتطرق الآن إلى مشكلة الدراسة، والتي بنيت على 3 مبررات رئيسية. المبرر الأول أنه رغم انتشار مفهوم التصميم الشامل للتعلم وتطبيقه عالميا، إلا أن هناك حداثة في خبرة الدول العربية في هذا المجال، فضلا عن ندرة تجارب الدول العربية في تطبيق برامج التصميم الشامل للتعلم في تعليم الطلبة ذوي الإعاقة الموجودين بمدارس التعليم العام. فغالبا ما يتم دمجهم بشكل جزئي في مدارس الدمج من خلال وضعهم في فصول منفصلة. أيضا المبرر الثاني أن هناك جدل كبير جدا يعني بين المعلمين في آرائهم حول عقبات تطبيق ممارسات التعليم الشامل للتعلم، ومدى تقبلهم لتطبيق هذه الإرشادات على طلبة التعليم العام، فضلا عن الطلبة ذوي الإعاقة. لذلك حاولت هذه الدراسة جدل حسم هذا الجدل عن طريق يعني الدراسات، تبيان الدراسات التي أثبتت أن التصميم الشامل للتعلم هو الأفضل لتعليم الطلبة المعاقين، لأنه يحقق أعلى درجة من المساواة في حق التعليم. بالتالي فإن هذه الدراسة من خلال مراجعتها للدراسات السابقة هدفت إلى 3 أهداف: ووصف أفضل التصاميم والطرق البحثية فعالية لقياس أثر البرامج القائمة على التصميم الشامل للتعلم، وثانياً تحديد كيفية تطبيق الباحثين لإطار التصميم الشامل للتعلم في بيئات التعليم المتنوعة، ثالثاً تقييم فعالية برامج التصميم الشامل للتعلم في تحقيق النتائج الأكاديمية والاجتماعية من خلال حساب حجم الأثر. منهجية الدراسة وإجراءاتها: اتبعت الدراسة المنهج النوعي واتبعت الخطوات التالية. أولاً تم اختيار الدراسات السابقة، حيث تم اختيارها من 5 قواعد بيانات ضمن منصة الإبسكو هوست بالنسبة للدراسات الأجنبية، ودار المنظومة بالنسبة للدراسات العربية. وقد أسفر هذا البحث عن 58 دراسة مؤهلة للمراجعة، إلا أنه تم انتقاء 16 دراسة فقط منها، وهي الدراسات التي انطبقت عليها المعايير ال6 التالية. أولاً أن تكون الدراسة قائمة على أساس نظري. المعيار الثاني أن تكون أجريت للتحقق من برنامج قائم على التصميم الشامل للتعلم. ثالثاً أن تكون الدراسة وصفت البرنامج المطبق ومكوناته الداخلية وإطار عمله بشكل واضح. أن توضح الدراسة النتائج الأكاديمية والاجتماعية للبرنامج المستخدم، وأن تكون الدراسة قد طبقت على بيئة من الطلبة متنوع القدرات بصفوف من الروضة إلى الثاني عشر، وأن تكون نشرت خلال الفترة من 2006 إلى 2021. الخطوة الثانية هي إجراءات الترميز. من أجل ذلك تم اتباع عدة خطوات. الخطوة الأولى هي تصميم استمارتي تفريغ للمحتويات والبيانات الموجودة في الدراسات السابقة، ثم بعد ذلك تم الاستعانة ببرنامج الأطلس TI9 للتحليل النوعي للبيانات في تسهيل عملية الترميز. وثالثاً تم حساب معامل ثبات الترميز، وقد أسفرت النتائج عن أن هذا المعامل قد بلغ 88.5%، وهو مستوى مقبول من ثبات الترميز. الخطوة الرابعة هي إجراءات تقييم فعالية برامج التصميم الشامل للتعلم، فيتم الاستعانة بمؤشر كوهن أو مربع إيتا لقياس حجم أثر هذه البرامج. نأتي الآن إلى أهم نقطة أو جزئية في هذه الورقة، وهي النتائج
الدراسة. نتائج السؤال الأول: ما أكثر التصاميم والطرق البحثية فعالية لقياس أثر البرامج القائمة على التصميم الشامل للتعلم في ضوء الدراسات السابقة؟ كما هو واضح لديكم الآن، تم تفريغ البيانات من الدراسات السابقة في الاستمارة بالشكل التالي. وضحت في العمود الأول الدراسة والمؤلف والسنة، ثم عينة الدراسة، ثم نوع التصميم، ثم نوع البرنامج القائم على التصميم الشامل للتعلم المستخدم، والمهارات التي استهدفها البرنامج. وفي العمود الأخير أهم نتائج الدراسة. وتم تطبيق هذه الاستمارة على الدراسات 16 جميعها. نأتي إلى خلاصة ما توصلنا إليه من نتائج السؤال الأول. تبين أن أكثر تصاميم البحثية المستخدمة في الدراسات السابقة كان التصميم الكمي، فقد تضمنت هذه المراجعة 9 دراسات كمية، منها 5 دراسات شبه تجريبية ودراستين تجريبيتين ودراسة ارتباطية ودراستين مسحيتين. في المرتبة الثانية جاء التصميم المختلط، والذي تضمن 5 دراسات، جمعت بين التصاميم أو الأدوات شبه التجريبية أو الدراسات شبه التجريبية واستخدام المقابلات أو مجموعات البؤرية المركزة أو تحليل المحتوى. في المرتبة الثالثة جاء التصميم النوعي، فقد تضمنت هذه المراجعة 3 دراسات نوعية فقط، وكانت معظمها عبارة عن دراسة حالة. الجدير بالذكر هنا أن العديد من الدراسات السابقة لم تقدم معلومات كافية ووافية عن برامج التصميم الشامل للتعلم، تفيد الباحثين لإجراء دراسات مستقبلية في هذا المجال. بالنسبة لنتائج السؤال الثاني: ما أهم تطبيقات التصميم الشامل للتعلم في ضوء الدراسات السابقة؟ كذلك تم تفريغ البيانات التي أخذت من الدراسات السابقة في هذه الاستمارة، موضحين الدراسة، مؤلفها والسنة، ثم مكونات برنامج التصميم الشامل للتعلم، وملخص عن البرنامج مع أمثلة تطبيقية لكيفية دمج المعلومات المتضمنة للبرنامج بمبادئ التصميم الشامل الثلاثة: التمثيل والتعبير والمشاركة. طبعا هذا بالنسبة لجميع الدراسات التي تضمنت برامج تجريبية أو شبه تجريبية. خلاصة نتائج السؤال الأول: وجدت أن معظم الدراسات طبقت مبادئ التصميم الشامل للتعلم، ولكن بطرق مختلفة. فبعض الدراسات وصفت استخدامها للمواد التعليمية المتوافقة مع مبادئ التصميم الشامل للتعلم، وكيف أنه تم مزامنتها مع وسائل التكنولوجيا الحديثة لتوسيع خيارات الطلبة. بينما ركزت دراسات أخرى على استخدام أساليب التعليمية القائمة على المبادئ التصميم الشامل للتعلم فقط. كذلك تضمنت هذه المراجعة 7 دراسات قدمت معلومات تفصيلية عن كيفية دمج برامجها مع مبادئ التصميم الشامل للتعلم بمبادئه الثلاث، في حين أن 6 دراسات لم تقدم للأسف معلومات كافية عن مكوناتها الداخلية وكيف تم تطبيق مبادئ التصميم الشامل للتعلم الثلاثة في تقديم المادة العلمية والوسائل التعليمية للبرنامج. السؤال الثالث: ما مدى فعالية البرامج؟ دقيقتين دكتورة. دقيقتين. ما مدى فعاليتها في تحسين النتائج الأكاديمية للطلبة؟ طبعا تم الاستعانة بالاستمارة الأولى، وبينت أن هناك تفاوت في حجم الأثر بالنسبة للدراسات السابقة فيما يتعلق بالنتائج الأكاديمية، إلا أنه بشكل عام بينت هذه النتائج أن هناك أثر كبير وإيجابي لبرامج التصميم الشامل للتعلم في تحسين النتائج الأكاديمية للطلبة. كذلك بينت دراسات النوعية مثل دراسة براودر أن هناك دراسة حالة أجريت على 3 طلبة كانوا يعانون من صعوبات في القراءة، إلا أنهم بعد تطبيق البرنامج تحسن مستواهم في رواية القصص بشكل ملحوظ بفضل الكتب التي كانت قائمة على مبادئ التصميم الشامل للتعلم. أما بالنسبة للنتائج الاجتماعية، فرغم أن هناك بعض النتائج الإيجابية إلا أن حجم أثرها كان صغير مقارنة بالنتائج الأكاديمية، وبالتالي فإن يمكن القول أن هذه النتائج تبشر بالخير في أثر استخدام التصميم الشامل للتعلم في تحسين نواتج الطلبة متنوع الاحتياجات من الصفوف من الروضة إلى الثاني عشر.
إلا أن المعلمين ما زالوا بحاجة إلى المزيد من التدريب واكتساب الخبرات في كيفية تكييف مناهجهم الدراسية مع مبادئ التصميم الشامل للتعلم. وبالتالي هذا أيضا يعكس وجود حاجة لجهود جماعية تشمل المعلمين بمختلف أنواعهم والباحثين والأساتذة في الجامعات لدمج إطار التعليم الشامل للتعلم في المناهج الدراسية المختلفة. وبالتالي خرجنا ببعض التوصيات للباحثين الذين يرغبون في تطبيق برامج التصميم الشامل للتعلم، أن عليهم جمع البيانات أثناء جمع البيانات الاحتفاظ ببيانات تفصيلية عن خصائص الديموغرافية للطلبة والمعلمين المشاركين في الدراسة، وربطها بنتائج الطلبة في التحصيل من أجل الحصول على نتائج وافية وشاملة عن نتائج البرنامج. كذلك تقديم معلومات كافية عن مكونات البرنامج الداخلية والتطبيقات المتعددة التي تمت فيه. وهناك أيضا حاجة لعمل بحوث إضافية تحدد كيف يمكن للأدوات الرقمية أن تساعد الطلبة في تطبيقات البرامج التصميم الشامل للتعلم. في النهاية أشكركم على حسن استماعكم، ونرحب بجميع مداخلاتكم أو استفساراتكم إن شاء الله. شكرا دكتورة حفيظة. في الحقيقة أعجبني الموضوع كثيرا، موضوع تعريف، إذ أنه يشتغل على الدراسات السابقة وهو ما هدف إليه من خلال تحليل الدراسات السابقة التي تناولت أثر البرامج القائمة على التصميم الشامل للتعلم على النتائج الأكاديمية والاجتماعية لطلبة المدارس من الصف ما قبل الروضة حتى الصف الثاني عشر. لاحظت أن الدراسات أي عينة البحث التي اشتغلت عليها قد تنوعت في المكان وتنوعت أيضا في الفترات الزمنية، مشكورة على ذلك. ونمر الآن إلى المداخلة الثانية. دكتورة ندى موجودة؟ نعم موجودة الدكتورة ندى. نعم دكتورة ندى السجان. أقدم الدكتورة هي الدكتورة ندى عبد الرحمن أحمد السجان، دكتورة الفلسفة في التربية الخاصة من جامعة الملك سعود بالرياض، مسار الإعاقات الفكرية والنمائية، متخصصة التقنيات المساعدة والذكاء الاصطناعي لتعليم ذوي الإعاقة وهي مدير الجودة والتطوير في مركز الملك سلمان لأبحاث إعاقة سابقا، ومدير لعدد من البرامج الوطنية في المركز، مهتمة بالابتكار والحلول التقنية في التعليم والأعمال. بحث الدكتورة بعنوان تكامل تقنيات الوسائط المتعددة مع التصميم الشامل للتعلم لتسهيل وصول الطلاب ذوي الإعاقة إلى المنهج العام. دكتورة ندى موجودة معنا؟ تسمعني؟ افتح الميكروفون دكتورة. العرض موجود على الشاشة دكتورة. ننتظر نسمع صوتك. دكتورة ندى؟ أستاذة ريم ممكن تساعد دكتورة ندى في دكتورة ندى تفضلي، المايك مفتوح. تفضلي دكتورة ندى. نعم هو مفتوح الآن، تفضل دكتورة. نريد أن نسمع صوتك دكتورة. نعم أو مفتوح ما خلاص خلينا نسمع صوتك دكتورة. نعم هل هناك إشكال دكتورة؟ ممكن تكتبي. طيب عفوا دكتورة نجوى، هل يمكن الانتقال للدكتورة سليمة وسنقوم بحل المشكلة التقنية مع دكتورة ندى؟ نعم. دكتورة ندى لا نسمعك. دكتورة سليمة لا أظن أنها موجودة أمامي الآن. دكتورة سليمة موجودة. مرحبا دكتورة سليمة. أهلا السلام عليكم. وعليكم السلام. أقدم الدكتورة سليمة. إذا الدكتورة سليمة العطوي أستاذة محاضرة بجامعة الجزائر 2، درست دكتوراه في الأورتوفونيا وعلم النفس، وقامت بتأثير العديد من مذكرات التخرج في كافة الأطوار، كما قامت بنشر عدة مقالات في مجلات وطنية ودولية محكمة، بالإضافة إلى المشاركة في ملتقيات ومؤتمرات وطنية ودولية. دكتورة سليمة تعرضي أمامنا البحث.
عندك البحث معروض عليك على الداتا شو، على الباوربوينت عفوا؟ نعم عندي. نعم عندي. ايه اعمل بارتاجيه دكتورة. اوكي. في انتظار عرض البحث. عنوان البحث هو تكامل تقنيات الوسائط فعالية استراتيجية ما وراء المعرفة في تنمية الفهم القرائي لدى تلاميذ السنة الرابعة من التعليم الابتدائي. هذا هو عنوان البحث. أنا بصدد عرضه الآن. إذن الدكتورة ستشتغل على استراتيجية تقوم على ما وراء المعرفة. الهدف منها هو تنمية الفهم القرائي. العينة التي اشتغلت عليها هي السنة الرابعة من التعليم الابتدائي. سنرى كيف اشتغلت في هذا البحث، ما هي أدوات البحث، وما هي النتائج التي تعرضت إليها الباحثة. أنا بصدد العرض الآن. لم يظهر على الشاشة. لم يظهر. لا بصدد الآن من المفروض أنه جاري أي تحميل. partager l'écran, fenêtre. خلاص بارتاجي. لا يبدأ. هل العرض واضح؟ لا لم يظهر بعد على الشاشة دكتورة. دكتورة حتى نربح الوقت ابدأي في تقديم العرض في انتظار يتم عرض الباوربوينت. يعني اقرأي وحاولي في نفس الوقت. خلاص بدأ يتم عرضه الآن، بدأ يظهر على الشاشة. اضغطي على العرض فقط. لا يوجد عرض. غير موجود. غير موجود، لم يظهر. هل يظهر العرض؟ لا لم يظهر العرض. لا يهم دكتورة، يمكنك أن تقدم العرض فقط يعني شفويا ونحن نتابع معك. الوقت دكتورة. قالت لك واسي الباوربوينت تاعك نورمال، تحضر الباوربوينت تاعك ما يشوفها معليش. ماهيش بارتاجي. قالت لك دكتورة صوتك مسموع للجميع دكتورة، يمكن أن تقومي صفية كذا. اسمع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في البداية نود أن نشكر كل القائمين على هذا المؤتمر. فالشكر يعني شكر جزيل لكل من ساهم في إنجاز هذا المؤتمر. موضوع مداخلتي هو فعالية استراتيجية ما وراء المعرفة في تنمية الفهم القرائي لدى تلاميذ السنة الرابعة من التعليم الابتدائي. فيما يتعلق بهذا الموضوع، فأصبح للفهم القرائي دورا هاما بالنسبة إلى الطفل وبالنسبة إلى المرحلة الابتدائية، ويتم التركيز حاليا في الفهم القرائي على استخدام الاستراتيجيات ما وراء المعرفية، وذلك نظرا للدور الكبير الذي تلعبه في تنمية المهارات العقلية العليا، وفي جعل التلميذ يمتلك الوسائل والإجراءات اللازمة للتحكم في عملية التعلم وتسييرها والتعامل مع المعلومات سواء الموجودة عنده أو التي سيحصل عليها في الموقف التعليمي الجديد. لذا ركزنا اهتمامنا في هذه الدراسة على دور الاستراتيجيات الموارئ معرفية في تحسين الفهم القرائي وتحديد مستويات الفهم القرائي التي تناسب تلاميذ السنة الرابعة من التعليم الابتدائي. قبل التعرض إلى مختلف هذه يعني نتائج الدراسة،
يجب التذكير أولاً أن الفهم القرائي يضم مستويات متعددة تندرج أو تتدرج من البسيط إلى المعقد، منها ما يكتسب في السنوات الأولى ومنها ما يحتاج إلى نضج معرفي يتم في سنوات الدراسة اللاحقة. وقد حددها بعضهم يعني بعض الباحثين إن لم نقل أكثرهم في مستويات تتمثل في المستوى الحرفي، المستوى الاستنتاجي، المستوى التقييمي، الإبداعي، والمستوى الناقد. أيضاً الهدف من تقسيم الفهم القرائي إلى مستويات متعددة يتمثل خاصة في تعليم القارئ التدريج من الفهم البسيط إلى الفهم المعقد، أي من المستويات الدنيا المتمثلة في المستوى الحرفي الذي يكون واضحا من خلال وجود الإجابة المباشرة في النص، إلى المستوى الأعلى المتمثل في المستوى الإبداعي الذي يحتاج إلى التفكير والاستدلال. للوصول إلى الفهم الجيد لابد من استخدام الاستراتيجيات المعرفية وكذا الاستراتيجيات ما وراء المعرفية التي تلعب دورا هاما في ذلك. يرجع تنوع الاستراتيجيات القرائية إلى ضرورة تعليم القارئ كيفية الوصول إلى المعنى من خلال عدة جوانب، أهمها ما يمتلكه الفرد من معارف داخلية خاصة به حول الموضوع الذي جاء بها النص، وكيف يمكنه أن يكون هو أي المتعلم بدوره فاعلاً ومؤثراً في طرق التعليم. لذا وهذا طبعاً راجع لأن المعلم لم يعد هو الموجه الوحيد للعملية التعليمية، وإنما أصبحت الطرق والاستراتيجيات تعطي دوراً هاماً للقارئ في تحديد ما يحتاجه من خلال اللجوء إلى الاستراتيجيات التي تساعده في ذلك. ولعل من أهم هذه الاستراتيجيات، أو ماذا نقصد أولاً بالاستراتيجية؟ الاستراتيجية نقصد بها أو أنها نشاط يتطلب مستوى معين من الوعي يتم تطبيقها لهدف معين، وهي مجموعة التحركات التي يقوم بها المعلم من خلال العرض، التنسيق، التدريس، التدريب والنقاش بهدف تحقيق أهداف تدريسية محددة مسبقاً. ما هي الاستراتيجيات أو من خلال استراتيجيات قلنا معرفية واستراتيجيات ما وراء معرفية؟ فالاستراتيجيات المعرفية تسهل حل المشكلة مثل المقارنة والتسطير على المعلومات ذات الصلة وإعادة صياغة النص. أما الاستراتيجيات ما وراء معرفية فتنظم الأنشطة المعرفية وخاصة التخطيط والتحكم. إذن يمثل استخدام الاستراتيجية ما وراء المعرفية أو أهم ما يمكن أن نتطرق إليه أو ما يعني يكون من خلال هذه الاستراتيجيات هي تحسين اكتساب المتعلمين لعمليات التعلم وتحملهم مسؤولية اختيار العمليات العقلية، زيادة قدرة الطلبة في تفحص كل ما يقرؤونه ونقده، أيضا التحكم فيما اكتسبوه من معارف وتوليد أفكار جديدة إبداعية. أيضا إن استعمال هذه الاستراتيجيات تتطلب قدرا من المعارف ما وراء المعرفية، فعلى التلميذ أن لا يعرف فقط الاستراتيجيات ولكن ينبغي عليه أن يعرف متى تكون مفيدة وكيف تطبق مختلف المهام. من أهم هذه الاستراتيجيات التي قمنا بدراستها وبالتطرق إليها هي استراتيجية بناء المعنى المعرفي. تعد هذه الاستراتيجية من استراتيجيات ما وراء المعرفة، وهي تتلخص خاصة في ماذا أعرف، ماذا أريد أن أتعلم، وماذا تعلمت. هذه الاستراتيجية تساهم في تنشيط الخبرة السابقة للمتعلم، وذلك من خلال بناء قوائم بما يعرفه القارئ قبل بدء عملية القراءة، ثم ما يرغب بمعرفته لدى قراءة النص، ثم ما توصل إليه من خلال هذه الاستراتيجية. خطوات الاستراتيجية إذا في مرحلة الإعلان عن الموضوع وأبعاده العامة، حيث يكتب عنوان الموضوع على السبورة. مرحلة عرض جدول العمل، وفيه يتم عرض جدول العمل، يقوم المعلم بذكر كل ما تقتضيه هذه الاستراتيجية وكيفية التعامل مع كل حقل من حقول الجدول، ثم يطلب من الطلبة ملء الجدول بالإجابة على السؤال الأول، وهي ماذا نعرف.
المرحلة الثانية من هذه الاستراتيجية هي مرحلة تحديد ما يراد تعلمه، بحيث يكتب المعلم كل الأسئلة التي تتعلق بالموضوع والتي يقوم التلاميذ بطرحها، وكذا من خلال ما اكتسبوه من خبرات في الحقل الأول. في الأخير تأتي المرحلة الثالثة وهي مرحلة التقويم، وهي مقارنة ما تعلموه فعلا بما كانوا يرغبون في تعلمه، مع ذكر الأسئلة التي لم يحصلوا عليها في الدرس على إجابة. تتم المرحلة هذه من خلال تأكيد ما يطلبه المعلم من الطلبة من التلاميذ، تلخيص أهم ما تعلموه من الموضوع، تحديد مجالات الاستفادة مما تعلموه، وتقديم عرض شفهي لما تعلموه. هذه أهم المراحل التي تمر بها هذه الاستراتيجية. فيما يتعلق بالمنهج المستخدم في هذه الدراسة، فقد قمنا باستخدام المنهج الشبه تجريبي لأنه الأنسب، إذ يستعمل لدراسة المواضيع التي لا يمكن التحكم في المواضيع المرتبطة به، وبناء على ذلك يقوم الباحث بذكر حدود ونقائص موضوعه خاصة. إذن أيضا فيما يتعلق بعينة الدراسة، اختيرت العينة من تلاميذ السنة الرابعة ابتدائي، تكونت من مجموعتين أساسيتين، مجموعة ضابطة عددها 55 تلميذ، ومجموعة تجريبية أيضا عددها 55 أيضا. تم اختيار العينة وفق متغيرات معينة، بحيث أنها كلها تدرس في القسم السنة الرابعة ابتدائي. هذا القسم اختير لأنه في هذه المرحلة يكون الطفل قد تعلم الأصوات والحروف الخاصة باللغة العربية، وأيضا قام بدراسة كل الدروس العلمية والأدبية. أيضا تم استبعاد كل الحالات التي تعاني من إعاقات كوجود تأخر ذهني أو اضطرابات حركية أو سمعية أو بصرية، بالإضافة إلى استبعاد كل الحالات التي أعادت السنة خلال مشوارها الدراسي من السنة الأولى إلى السنة الرابعة. سليمة عندك 3 دقائق. من السنة الأولى إلى السنة الرابعة. دكتورة سليمة. أدوات الدراسة قصد تحسين الفهم القرائي عند تلاميذ هذه المرحلة. قمنا باختبار الفهم القرائي بتطبيق استراتيجية بناء المعنى المعرفي، بالإضافة إلى الاعتماد على نصوص قرائية مختارة من المقرر الدراسي ومن خارج المقرر الدراسي. أساليب التقويم، قمنا باستخدام الرزنامة الإحصائية للعلوم الاجتماعية، وكما استعملنا أيضا النسب المئوية. أظهرت النتائج الإحصائية وجود فرق ذو دلالة إحصائية عند المستوى 0.01 بين متوسطي أداء تلاميذ المجموعة التجريبية وتلاميذ المجموعة الضابطة في اختبار الفهم القرائي، ويرجع هذا الفرق إلى استراتيجية التدريس المستعملة والمطبقة، مما يدل على أنها قد ساهمت في تحسين الفهم بصفة عامة، وهذا راجع إلى تفعيل خبرات القارئ السابقة المتعلقة بالنص المقروء. فالسؤال الأول الخاص بما يعرفه التلميذ عن موضوع ما يستدعي لديه معرفة تجعله يبحث في معارفه عن كل ما يتعلق بموضوع النص، وتكون هذه مفتاحا للدخول إلى التساؤلات التي فكر بها. أيضا أهم ما توصلنا إليه في هذه الاستراتيجية المطبقة أنها جذبت انتباه التلاميذ وأثارت دافعيتهم، لأنها أخرجتهم من الطريقة التقليدية التي تعتمد أساسا على المعلم إلى إتاحة الفرصة للمناقشة والتنافس بين التلاميذ، وجعلهم أكثر جدية وأكثر تحفيزا للعمل وطرح الأسئلة والإجابة عليها بأنفسهم، إذ حاول كل واحد إعطاء أكبر قدر من المعلومات. دقيقة دكتورة، دقيقة فقط بزيد. كما ساعدت على العمل الجماعي بين التلاميذ. وفي الأخير أهم الاقتراحات: ضرورة تعميم الاستراتيجيات المعرفية والمهارات المعرفية في التعليم وخاصة في القراءة، إعداد اختبارات لقياس مستويات الفهم القرائي، وتحديد التلاميذ الذين لديهم مشاكل على مستوى الفهم القرائي لمساعدتهم، وذلك بتطبيق الاستراتيجيات المناسبة لهم سواء المعرفية أو ما وراء المعرفية. شكرا على حسن المتابعة والإصغاء، كما نجدد تحياتنا لجميع الحضور. شكرا ولرئيسة رئيسة الجلسة. شكرا دكتورة سليمة، شكرا أنهيتي في الوقت المحدد لك. إذا نلاحظ هناك معطى آخر تم تناوله في هذه الجلسة سنتناوله فيما بعد بالتقييم وبالنقاش أيضا. نمر الآن إلى مداخلة الدكتورة ندى عبد الرحمن أحمد السجان،
هي دكتورة في الفلسفة في التربية الخاصة من جامعة الملك سعود بالرياض. جاهزة دكتورة؟ دكتورة ندى. دكتورة ندى. دكتورة أستاذة ريم موجودة دكتورة ندى معنا أظن. دكتورة نجوى، هناك بعض الأعطال التقنية عند الدكتورة ندى، ولكن هناك بعض الأسئلة للإجابة عليها. نعم، إذا موجهة للدكتورة حفيظة. عندك أسئلة أستاذة ريم؟ سجلت أسئلة للدكتورة حفيظة؟ نعم، هناك سؤال للدكتورة حفيظة عن نوعية البرامج التي درستها الباحثة، وكيف ربطت بين تنوع البرامج وتنوع العينة. دكتورة حفيظة موجودة؟ دكتورة حفيظة موجودة، افتحي الميكروفون. دكتورة حفيظة تفضلي. في انتظار الدكتورة حفيظة تلتحق بنا وتجيب عن هذا السؤال الذي هو في صميم بحثها. وجه سؤال للدكتورة سليمة من الجزائر. لم أفهم كيف ما هي أداة البحث التي استخدمتها لقياس تحسن مستوى الفهم القرائي. دكتورة سليمة معنا؟ دكتورة سليمة. نعم دكتورة سليمة تفضلي. لا نسمعك دكتورة سليمة، افتحي الميكروفون. قاعدين نسمعوا فيكم راهوش تحكيوا. تفضلي دكتورة سليمة. عفوا، لا أسمعكم، لا أسمع. رجاء كتابة الأسئلة وسأجيب على السؤال مباشرة. والآن تسمعني دكتورة سليمة؟ نعم. دكتورة حفيظة هل تسمعيننا؟ هناك سؤال موجه لك. دكتورة، هل يمكن أن أجيب عن الأسئلة الآن لأنه لدينا الآن وقت صلاة يتعلق هل يمكن تطبيق هذه الاستراتيجيات مع أطفال متلازمة داون؟ هل هذا السؤال موجه إلي؟ طبعا هذه الدراسة أقيمت على أطفال عاديين، وبالتالي يمكن تطبيق هذه الاستراتيجية، لكن بمراعاة شروط معينة، بحيث أن الأطفال المصابين بإعاقة داون لديهم مشكلة على المستوى المعرفي، وبالتالي لا نستطيع تطبيقها بصفة كاملة، إنما يمكن أن نختار بعض المراحل، خاصة في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. دكتورة سليمة تكلمت الآن. دكتورة تفضلي دكتورة حفيظة، تفضلي. ما هي الأسئلة الموجهة لي؟ دكتورة حفيظة ستعيد عليك الدكتورة الأستاذة ريم سؤال. أستاذة ريم، ما نوعية البرامج التي درستها الباحثة، وكيف ربطت بين تنوع البرامج وتنوع العينة؟ أيوة، أنا لاحظت هذا السؤال. أيوة موجود، طرحه الدكتور سالم الكحالي في الشات. الحقيقة ربما يعني حدث لبس يعني لدى الدكتور سالم أن الدراسة التي أجريتها ليست دراسة تجريبية. أنا أجريت مراجعة للدراسات السابقة، الدراسات التجريبية والشبه التجريبية وغيرها من أنواع الدراسات التي تناولت برامج التصميم الشامل للتعلم.
وحقيقة هذه البرامج تناولت مواد دراسية متعددة وتناولت مهارات متعددة، منها برامج تناولت مواد العلوم، وبرامج تناولت القراءة، وبرامج أخرى تناولت مواد العلمية. وهناك يعني تنوع في البرامج التي أو المواد الدراسية والمهارات التي تناولتها. أيضا في تنوع في العينة، فإن البرامج التي يعني برامج الدراسات التي تناولت عينات من صفوف الروضة وحتى الصف الثاني عشر. بالنسبة للدراسة هذه الحالية قامت فقط بمراجعة مدى التزام الباحثين بتطبيق مبادئ التصميم الشامل للتعلم والإطار الشامل للتعلم عند تصميمهم للبرامج التصميم الشامل للتعلم في مختلف المواد الدراسية، وخرجت بخلاصة وبعض الانتقادات. هذا ما قامت به الدراسة الحالية. أتمنى يكون الإجابة على السؤال واضحة للدكتور سالم. إن شاء الله يكون الإجابة واضحة للدكتور سالم. شكرا على إجابتك دكتورة حفيدة. هل هناك سؤال آخر أستاذة ريم؟ هل تمكن الدكتورة ندى من دخول الجلسة؟ دكتورة سليمة، هل من ملاحظة؟ نعم، هل تسمعونني؟ نعم نسمعك، تفضلي. لم أسمعكم، لم أكن في الاستماع. لا يوجد صوت لدي الآن، فقط أنا أستمع إليكم. دكتورة سليمة، أنا من طرحت عليك السؤال وقلت لم أفهم ما هي أداة البحث التي استخدمتها لقياس مستوى الفهم القرائي بين العينة الضابطة والعينة التجريبية؟ لم أسمع. رجاء كتابة السؤال لو سمحتي، رجاء كتابة السؤال كي أستطيع الإجابة، لأنني لا أسمع. كتبت السؤال أستاذة. شكرا. فيما يتعلق بالأداة المستخدمة، استخدمنا اختبار لقياس الفهم القرائي يقيس المستويات الأربعة المتعلقة بالفهم الحرفي، الفهم الاستنتاجي، الفهم التقييمي، والفهم الإبداعي. كان هنالك يعني قياس قبلي وكان هناك قياس بعدي. استعملنا مجموعة من النصوص في الاختبار. استعملنا نصين للاختبار القبلي والاختبار البعدي، وفي أثناء تطبيق الاستراتيجية كما ذكرت سابقا استخدمنا نصوص قرائية موجودة في المقرر الدراسي للسنة الرابعة، وأيضا نصوص أخرى من خارج المقرر الدراسي. دكتورة أستاذة ريم دكتورة نجوى، بالنيابة عن دكتورة ندى، لعدم استطاعتها الدخول لوجود خلل في الصوت ستعتذر عن تقديم محاضرتها. هناك بعض الأسئلة يمكن طرحها على الدكتورة حفيظة. دكتورة حفيظة موجودة؟ هل فعالية البرامج كانت على مستوى واحد في جميع المراحل؟ أستاذة ريم لحظة، لأن أظن أنها ذهبت للصلاة، لن ننتبه إذا كانت موجودة أم لا. دكتورة حفيظة موجودة؟ نعم دكتورة، إنها موجودة. تفضلي. دكتورة حفيظة، هل تسمعيننا؟ دكتورة حفيظة، أظن أنها ذهبت للصلاة. أستاذة ريم، ما هي الأسئلة للدكتورة حفيظة؟ هناك سؤال حول
فعالية البرامج هل كانت على مستوى واحد في جميع المراحل؟ وأيضا هناك سؤال عن كيف عالجت الدكتورة المتغيرات الدخيلة حسب تنوع العينة؟ نعم، السؤال الثاني هو في محله، لأن هناك متغيرات دخيلة ما نسميها لفاريابل بارازيت، لأن العينة متنوعة والفئة نعم دكتورة حفيظة، مرحبا بك. إذا ستعيد عليك الأستاذة ريم الأسئلة. تفضلي. بالنسبة للسؤال، ما هو السؤال عذرا؟ أستاذة ريم أرجوك ممكن تعيد السؤال للدكتورة ريم حفيظة؟ أوكي. في سؤال حول كيف عالجت الدكتورة المتغيرات الدخيلة حسب تنوع العينة، وأيضا هل فعالية البرامج كانت على مستوى واحد في جميع المراحل؟ تفضلي دكتورة. بالنسبة للسؤال، بدأ فعالية البرامج هذه على مستوى المراحل الدراسية للطلبة، تنوعت المستويات أو النتائج التي توصلت إليها هذه البرامج، وهذا واضح من حجم الأثر. فقد تفاوت حجم الأثر ما بين بالنسبة للنتائج الأكاديمية ما بين يعني الجيد إلى الضعيف، ولكنها كانت أقرب إلى القوة منها إلى الضعف، في حين أن البرامج النتائج الاجتماعية كانت أقل تأثيرا من النتائج الأكاديمية. فإذا هناك تنوع في مستوى فعالية البرامج المتعددة بالنسبة للمراحل المختلفة. بالنسبة لضبط المتغيرات الدخيلة، أنا دراستي ليست دراسة تجريبية حتى أضبط، يعني ليس فيها متغيرات دخيلة، هذه دراسة نوعية، هي تحليل للدراسات السابقة فقط. ربما يقصد السائل كيف استطاعت هذه البرامج التي درستها أنا في الدراسة الحالية أن تضبط المتغيرات الدخيلة، ربما قصده هكذا، أو أنه صار عنده لبس في فهم موضوع الدراسة الحالية. إذا كان موجود السائل، يعني أفضل أنه يعيد طرح السؤال. أظن أنه صار له لبس في بين عندما نقرأ فعالية البرامج القائمة على التصميم هنا، حقيقة العنوان لا يعكس محتوى الدراسة. أيوة، هو ظن أنها أن الذي قمت به دراسة تجريبية، ويطلب مني توضيح كيف ضبطت المتغيرات الدخيلة. نعم أظن ذلك هكذا، ولكن هو سوء فهم. هذه دراسة نوعية، هي تحليل للدراسات السابقة فقط، ليست دراسة تجريبية. نعم دكتورة حفيظة، نعم هو حقيقة له الحق في أن يلتبس عليه الأمر، لأن العنوان يبين أن هناك برنامج سيتم تجريبه، لكن المحتوى هو شيء آخر. لا، أنا موضحة إنها فعالية البرامج وليس برنامج، يعني أنا أتكلم عن جميع البرامج، أنا أقيم جميع البرامج وليس أتناول برنامج قائم بذاته في هذه الدراسة. على كل أنت دكتورة صاحبة الدراسة ولك وجهة نظرك تحترم في ذلك. شكرا لك دكتورة حفيظة. هل هناك سؤال آخر دكتورة أستاذة ريم؟ هناك أحد من الجمهور يسأل حول السماح بالحصول على المادة العلمية، وهناك أيضا سؤال: هل تم تطبيق الدراسة البحثية بشكل فعلي على الإعاقة السمعية والبصرية وكيفية التطبيق؟ نعم. لماذا هذا السؤال بالنسبة للمادة العلمية وبالنسبة لتطبيق هذه الدراسة على ذوي الإعاقة السمعية؟ أرجو من الحضور تحديد السؤال موجه إلى أي محاضر. أرجو من الحضور عند طرح الأسئلة يعني تحديد إلى من هو المحاضر المعني بهذا السؤال. للدكتورة حفيظة. دكتورة حفيظة، هناك من يسأل عن هل تم تطبيق الدراسة البحثية بشكل فعلي على الإعاقة السمعية والبصرية وكيفية التطبيق، وهل ممكن السماح للحصول على المادة العلمية؟
هنا أيضا يعني يبدو أنه أيضا لم يكن واضح لديهم أن هذا تحليل للدراسات السابقة فقط. أنا لم أتناول عينة من الطلبة وطبقت عليهم برنامج. أنا قيمت البرامج التي طبقت في الدراسات السابقة، وهناك بالفعل برامج منها طبقت على طلبة من ذوي الإعاقات السمعية وطلبة من ذوي الإعاقات البصرية ومن مختلف أنواع الإعاقات، وبينت أن هناك تحسن فعلا في النتائج الأكاديمية لهؤلاء الطلبة. بالنسبة لإتاحة المادة العلمية، إن شاء الله سيتم نشر الدراسة وإتاحتها لاحقا. شكرا دكتورة حفيظة. أستاذة ريم، هل هناك أسئلة أخرى؟ دكتورة. إذا شكرا للمتدخلين معنا في هذا التنوع في التدخل، بالرغم من أننا نعتبر خسرنا مداخلة أو مشاركة الدكتورة ندى عبد الرحمن أحمد السجان. إن شاء الله نطلع عليها في فرصة أخرى وفي لقاء علمي آخر. أشكر الجميع على هذا النقاش العلمي، ونلتقي في فرص علمية أخرى. مع السلامة. شكرا لكم. أحسنتي دكتورة. شكرا لك دكتورة نجوى، شكرا لجميع المحاضرين وجميع الحضور. بهذا نختم جلسات اليوم، وفي انتظاركم إن شاء الله غدا في الجلسات القادمة. وشكرا جزيلا لكم. يمكنكم الاطلاع على جدول البرنامج من خلال موقع المؤتمر. سيتم كتابة الرابط الآن للاطلاع على الجلسات القادمة بإذن الله. شكرا للجميع. شكرا للجميع. مع السلامة.